الصحون في هنا ترى في الريسايكل الصحون شو بنلعب في الريسايكل مو في التراش. في اثنين هنا شاف تراش وريسايكل. الصحون بنلعب ولا في الريسايكل. جزاك الله خير. كمبيوترك معك؟ لا جينا لا يجينا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله. نشكر لكم هذا الحضور الجيد، ونشكر الإخوان المنظمين لهذه الندوة، ونسأل الله أن ينفعنا بها. اليوم سبب وجودنا هنا لنفيد ونستفيد، فإن شاء الله المصلحة عامة للجميع. أول شيء أشكر إخواني المنظمين للندوة وأيضا المشاركين. فالإخوان المتحدثين الأساسيين راح يكون أنا عبد المريح، والأخ عبد العزيز البهدل، عفوا عبد الله البهدل، والأخ فهد السلمي، وأيضا فراس التاروتي. كذلك راح يشاركنا الأخ حمدان الزهراني، الأخ فارس كاتب، وأيضا عمر الشيباني عمر، وإيهاب يعتذر لظروفه، راح إن شاء الله نغطي دوره. اليوم راح نتكلم عن الرولز والريجوليشنز في دراسة الماستر والبي اتش دي في الجامعة. كذلك راح نتطرق لبعض المسؤوليات اللي على عاتق الطالب، وأيضا راح نتكلم بدقة عن الإعداد أو تحضير الماستر ثيسس، وأيضا الديزرتيشن الدكتوراه. راح يكون في متحدثين يتكلمون عن البروبوزال اكسبيرينس اللي صارت معاهم عشان تكون في الصورة وش تتوقع ايش بتجيك. أيضا راح يكون معنا فاكولتي من الديبارتمنت راح يقدم بعض الادفايس، وممكن أيضا يجيب على الأسئلة إذا عندكم أسئلة تخص الدراسة وما يتعلق بالأنظمة.
صوت سين سين. طيب نستكمل. ايضا فلتخصص الكمبيوتر ساينس هناك عده ريكويزيتس في الاندر جراد، وايضا عندك الريكوايرمنت جراد. فمن اهم الريكوايرمنت جراد اللي هو البرينج سيستم، الاتامتا، وايضا الالجوريثمز. احيانا ما يكتبون في ابلكيشن انه مطلوب منك، ولما تجي تتخرج تجد انه مطلوب منك وتضيع وقتك. لذلك من البدايه حاول تحدد انه ريكوايرمنت. احيانا يسوي لك ويف اذا موجود عندك في ترانسكريبت ونفس المفردات، يعني ما في اختلاف كثير. في ايضا التخصص الثاني، عفوا، كذلك عندك التخرج كمتطلب ثيسس والبروجكت والبورتفوليو. دايركتور الكمبيوتر ساينس الدكتور لويس، فاي شيء يخص التخصص هذا الماستر كمبيوتر ساينس يتواصل مع الدكتور لويس. بالنسبه للتخصص الثاني اللي هو ماستر كمبيوتر ساينس، الفوكس على الجيمز اند ميديا انتجريشن GMI. هذا الدايركتور للبروجرام الدكتور سموال، وله بريكوزيتس، وايضا نفس القضيه داتا ستراكشر اللي موجود والالجوريثمز من اهم البريكوزيتس غالبا في كل التخصصات. ايضا ريكوايرد كورسز داتا ديزاين اند اناليسيس الجوريثمز، وايضا اللي هو 3 دي جيمز، وكذلك اللي هو كمبيوتر جرافيك. هذه عمق او ماده الكور لتخصص الجي. بالنسبه للتخرج تقدر تتخرج بورتفوليو، وايضا مع بروجكت او ثيسس. فانت لك الخيار، بورتفوليو مع بروجكت او ثيسس. في ايضا الماستر انجينيرنج ساينس، ماستر انجينيرنج الفوكس الانفورميشن اشورنس. التخصص هذا ممتاز وحاصل على الامتياز في الانفورميشن اشورنس اديوكيشن. في مواد تغطي شهادات العالميه ضمن التخصص، وراح نذكرها ان شاء الله. له بريكويزيتس، وايضا في 5 required courses: كمبيوتر اركتكتشر، وهذا من كمبيوتر ساينس، كمبيوتر كوميونيكيشن، اوبريت سيستم، هذا جديد تقريبا من كذا سنه اضافوه. ما كان فيه كمبيوتر عفوا اوبريت سيستم، لكن اضافوا اوبريت سيستم سبورت فور سكيورتي، يعني الفوكس حق الكورس سكيورتي اوبريت سيستم. ايضا نتورك سكيورتي، وايضا كريبتوغرافي، هذه من المواد الريكوايرد كورسز. كذلك تقدر تتخرج بثيسس، بروجكت، بورتفوليو، والدايركتور للبرنامج اللي هو الدكتور تشاو. فاي سؤال عندك تتواصل مع الدكتور تشاو مباشرة. في ايضا ماستر في انجينيرنج الفوكس سوفت وير انجينيرنج. هذه ما تتبع له. نفس القضيه الريكويزيتس من اهم ريكويزيت داتا ستراكشر الجوريثمز، هذا لازم تكون موجوده عندك في الباتشلر، او ممكن اذا ما موجوده نهائيا ممكن يخلوك تاخذها نون جريد كورس، تسجلها مره ثانيه تدرسها بس ما تحسب لك كريدت. وايضا عندك اللي هو 5 required courses سوفت وير، كلها سوفت وير انجينيرنج، ريكوايرمنت ديزاين، مينتنس، مانجمنت، بروجكت مانجمنت، اند انشورنس. ونفس القضيه thesis project portfolio. طبعا راح يكون فيه تفصيل عن الثيسس. البروجكت تكلم فيه الاخ احمد الحارثي في السيمينار الماضي السبت الماضي، والبورتفوليو راح نذكره ان شاء الله خلال البرزنتيشن. الدايركتور الدكتور كريستين جاستس. جيد. الان الريكوايرمنتس
في كورس اسمه كانديديت فور ديجري 0 كريدت اور. هذا اذا خلصت الريكوايرمنت، خلصت كل الساعات، باقي عندك تكمل بروجكت، ما بدك تكمله عشان تكون ليجل تسجل كانديديت فور ديجري 0 كريدت اور. هذه تتيح لك انك تشتغل وتكون في الجامعه وليجلي موجود في امريكا. ايضا في هذا الاخوان بيتكلم عن الاور اكزام، راح اتكلم عنه بالتفصيل، بس متاكد انه ممكن في الديفنس نعم في الديفنس هو اسمه الديفنس، اسمه فاينل. ايه الفاينل اور اكزام اللي هو الديفنس. تقدر تاخذ اذا سويت ديفنس وما عديت لك محاوله، وطبعا هذا كله يعتمد على الكوميتي، يعتمد على الادفايزر، فما في شيء محدد انه قانون معين، ولكن ايضا المساله فيها اكسبكتيشن اكسبشنز، المساله فيها اخذ عضله، المساله فيها موافقه لجنه الى اخره. النظام هنا اذا تاخذه بعد 3 شهور من الفيلير، مش مباشر بعد اسبوع، عشان 3 شهور هذا يعني من باب انه واقعيا تحتاج هالفتره عشان كفر الريكوايرمنت او الطلب الكوميتي. تو اتمت هذا مبدئيا. ان اكسبشن زي ما قلت انه يعتمد على اللجنه، ممكن يكون في اشياء معينه، قد يكون المشكله مو فيك، قد يكون المشكله في التست ياخذ وقت طويل، قد يكون في اشكاليه في بعض الكومنت ما وصلت الى اخره، ففي اعذار ممكن تتيح لك انك تعيد الاختبار. زي ما انتم عارفين اوبن، يعني ممكن يكون في انفيتيشن، هذا يعني مو من باب انك تقول لا ما ابغى احد يدخل عندي، غالبا انه مفتوح، فاذا دخل عندك ناس ما تقدر تقول لهم اطلع برا، هذا من الرولز. طيب ماشي. هنا في حاجه مهمه، اذا انه خلال 3 سمسترات ورا بعض ما سجلت مواد كمبيوتر ساينس، قاعد تسجل مواد الكتف، هذا يعطيني انطباع ان ما عندك انترست في التخصص، ولذلك بناء عليه راح يسوي لك ترمينيشن من القسم. يعني انت الان ما تعتبر ضمن طلاب الكمبيوتر ساينس، تبغى ترجع مره ثانيه لازم تسوي ابلكيشن جديد وتعطيهم اسباب فعليه ليش ان انت ما سجلت، وتثبت لهم ان انت ايضا ستيل عندك انترست في دراسه الكمبيوتر ساينس. فهذه من الاشياء اللي طبعا غالبا ما تحصل عندنا، لكن جيد ان نعرفها. في نقطه مهمه وهذا تحصل عند كثير من الشباب وانا اولكم، اللي هو مساله ديسكشن للكور كورسز والكويزز والاشياء هذه. احيانا نعتمد على انفسنا ونتوقع انه ماشيين صح، نتفاجئ بالاخير ماشيين غلط. لذلك المصارحه، انا اقولها مصارحه مع الادفايزر مهمه، انه تذكر له ايش اللي ترغب فيه، احيانا يكون صح احيانا يكون غلط، بس انه حاول يعني ما الواحد يراوغ يحاول يعني انه يهرب من المسؤوليه، لا، حاول تكون صريح مع الادفايزر لانها في الاخير مصلحتك. جيد. اللي يبغى ياخذ مواد اندر جراد، زي ما قلت لك ما تحسب في الكريدت، لكن تقدر تاخذ اب تو 4 سي اس اللي هو كورسز، ولازم تكون من الليفل 4 وما فوق، يعني مش الليفل لو ليفل. الفول تايم، وهذا فيه كونفليكت الان، الفول تايم جرادويت ستودنتس يفترض يكملون الديجري في سنه الى سنه ونص. في الجيم اي يقول لك معك 6 سنوات، فما في شيء محدد، هذا من خلال الويب سايت، تجي على الويب سايت تجد ان في معلومات كثيره، لذلك يجب انك تروح للبروجرام دايركتور وتسال تاخذ معلومه، احيانا يكون خطا، احيانا يكون كثره معلومات ما يصير في ابديت، ف يعني لا تعتمد على الموقع ولا، لان في كونفليكت. الان في الجي ما يقول لك هنا، في الجي ما يقول لك 6 سنوات تقدر تكمل الديجري، الكمبيوتر ساينس يقول لك 2 ونص، ففي كونفليكت. لذلك انصح دائما انك تتكلم مع الدايركتور او مع الادفايزر يعني من البدايه، هذا الكلام للجميع،
زين ايضا من الانظمه، هذه من الانظمه مش ممكن مو مطبقه، لكن من الانظمه انه تحدد انت مسؤوليه القطاع وتحدد الادفايزر من اول سمستر. هذا يعتبره مسؤوليه، لان لا تتوقع انك قبلت انك تجي ويفترض يهيئونك، لكن هم ايضا يعتبرونك ادولت، وان انت المفروض قرات في الويب سايت، عرفت الامور هذه، جاهز. هذا ممكن الاندر جراد يسوي اورينتيشن، جراد لا، وضع مختلف، يعتبرون هذه مسؤوليه لانه هو لازم يتعرف على القوانين المقسمه الى ايضا البلان ستدي يفترض قبل ما تخلص 12 ساعه انك سويت بلان ستدي وقعتها وضيفت في ملف. هذا من الامور اللي احيانا بعض الشباب يغفل عنها، يمكن يستمر سنه الى سنه ونص ما عنده بلان ستدي، وهذا كثير من الشباب صارت لهم انه ما سووا بلان ستدي وقبل ما يتخرج قالوا في 3 كورسات ما اخذتها، معناته السمستر كامل زياده راح ياخذ. وفعلا في ناس تغير تخصص، اضطروا يغيرون تخصص، في ناس مددوا من باب انه لازم يكملون. هذه من الامور اللي يجب ذاك بلان ستدي زي الاجريمنت، اذا وقع على اضافه ملفك هذا مسؤوليه. ايضا بالنسبه للماستر عندك الكوميتي ممبر 2 فاكولتي ممبر، و بالنسبه لل الفاينل اورال اكزامشن او اكزامينيشن راح يكون عندك الثيسيس او نون ثيسيس ديفنس، اللي هو ثيسيس وبروجكت، هذا الثيسيس وايضا اندستريال بورتفوليو. هذا تذكر في خبرتك وراح نتكلم فيه بالتفصيل بعد قليل. نفس القضيه الجي بي اي 3، يعني من 10 يور جي بي اي above 3. اذا بتحول ساعات معاك 9 ساعات وايضا لازم تكون من جامعه recognized، طبعا لازم تمر على لجنه يوافقون عليها، مش اي ساعات ممكن او من اي جامعه ممكن تسوي ترانسفير. في جامعات انترناشونال ما سووا ترانسفير ابدا، في جامعات في امريكا سووا ترانسفير بعضها لا، يعني يعتمد على المفردات، يعتمد على مستوى الجامعه، يعتمد على الفوكس الخاص بالكورس، ممكن في تشابه اسماء بس مختلف. ايضا لازم تكون بي انا بوب درجه فيها، يكون في اقل من بي ماينس ما يقولون within 6 years تكون اخذتها، اكثر من 6 years ما تقدر تسوي لها ترانسفير. وزي ما قلت لنا انه نفس المحتوى ما تختلف كثير او تكون مقاربه، وفي لجنه راح تطلع عليه وراح توافق على موضوع يحول الساعات او لا. وبناء على ذلك راح تسوي اللي هو ديفلوبمنت للبلان ستدي، تعيدها وتوقعها من جديد وتضيفها في ملفك. جيد. بورتفوليو الله يجزاه خير اخونا ايهاب يعتذر، صار له ظرف ما استطاع يجي. سوى لنا اللي هو بعض الاسئله. اخونا ايهاب هو الوحيد تقريبا اللي نعرفه سوى بورتفوليو خلال السنوات الماضيه، وهذا اعطاه منحه درجه ماستر. لكن يتكلم عن مسألة كيف انه ممكن تتوقع انه ممكن يكون عندك يعني واحد مجرد يدرس بس ما عنده اي خبره عمليه اكاديميه او صناعيه. فبدون الخبره هذه اعتقد هذا يكون صعب جدا عليك. اذا ما عندك خبره فعليه زي وضع ايهاب درس سنين واشتغل في جامعته وفي الاي تي الى اخره، فعنده خبره يقدر من خلالها يقول انا استحق الماجستير وانا استحق you can claim your degree. لكن اذا ما عندك اي خبره، عمرك ما اشتغلت، يعني مجرد فقط تدرس، هذا ما اعتقد الا اذا انك عندك انترنشيب سويت شيء يعني ريكوجنايزد الى اخره، هذا ممكن نحكي اليوم. فهذا كان يقول انه تقريبا يعني 8 صفحات describe at least one of them او at most 4 projects اللي انت سويتها. غالبا ايضا ممكن تذكر بروجكتات اللي انت يعني involved في السكول. فمن ضمنها اللي الاوفر اول بروجكت اوبجكتيفز، التيم اذا في تيم، الرول اللي قمت فيه او دورك، كذلك اللي هو ميثودولوجي، وايضا اللايف سايكل ستيج اللي كنت يعني تقريبا يعني فعال فيها. كذلك project should be related to at least 2 of the courses من ضمن الكورسات اللي سويتها في الجامعه. فايضا بروجكتاتك
وهذا شيء مهم. يعني لما تسوي بروجكت الجامعه، تخيل انك سويت بروجكت ببلشبل وانت في الماستر، ترى ممكن هذا يشفع لك ما تحتاج تسوي ثيسس. هذه من الاشياء اللي يعني keep in mind. Example references such as books should be included. فهذه يعني يفترض انه يكون عندك تقريبا resources. يعني انا سويت سلسله بجيب resources. بالنسبه للتايمينج، يذكر انه بعد 6 ساعات، بعد اكمال 6 ساعات، وايضا for work related experience نفس القضيه، يفترض بعد 15 الى 18 ساعه تكون خلصتها. صحيح؟ اوكي، واضحه النقطه الاخيره. يعني فهمتها انه اذا ما عندك الاكسبيرينس الفعليه في الورك يعني او sufficient، ممكن بعد ما تكمل 18 ساعه تقريبا، يعني ايضا من اكمالك 18 ساعه تتيح لك انه تستحق الماجستير بناء حتى على الفرق عن الاولى. يبدو ان الاولى انه اذا عندك شيء significant ممكن يعطيك منحه ديجري، لان عملك اقوى من دراستك. يعني دراستك ما راح تميزك على عملك، لكن اذا عملك ما يميزك، دراستك ايضا راح تساعدك على تأهلك انك تتخرج. راح تسوي سبميت للبورتفوليو اللي هو بروجرام ادفايزر او الدايركتور، سوفت كوبي، وايضا كوبي الديبارتمنت ادمنستريتور او التشير. تحتاج ريفيو for 2 weeks to 4 weeks. وايضا اوكي، اذا الدايركتور واثق من انه هذه تقريبا اكسبيرينس جيده، راح يوافقها مباشره. اذروايز راح يكون عنده لجنه لهذا الشان. اعتقد ان فيه يعني تعديلات بسيطه في اتاحه انك تسوي سبميت مره ثانيه، واذا رفضوا معناته يعني ترجع للثيسس والبروجكت، او انه تعيده بس تجيب شيء significant، شيء يعني مرضي. وفي الاخير هو المسج اللي ياكد عليها ايهاب، اللي توك تو يور ادفايزر. في سؤال ثاني؟ بعض الأحيان صوت. بعض الدكاترة يكون عندهم بروجكتس هذه بفلوس، يعني الطالب اللي يشارك فيها ويعمل فلوس. معلش تعال، هذه نقطة مهمة. الأخ فراس له يسوي بروجكت للمحكمة في كاو سبرينجز، سو بروجكتس، وهذه البروجكتات يعني حتى لو ما سوى أنا أعتقد أنها تعطيه ديجري، لأن فهو بيتكلم إن شاء الله عنها. الفكرة شباب، في كثير من الدكاترة زي تشاو مثلا، دكتور تشاو أو حتى الدكتور زو، يجيهم طلبات من برا الجامعة، مشاريع طلابية لهدف التعاون بين الجامعة وجهات خارجية. طبعا هذه المشاركة يحاسب الطالب بالساعات، وما يشتغل أغلب الأحيان ما تشتغل لحالك، يعني تشتغل وذن التيم، يعني 3 أو 4 أشخاص. طبعا هذه فرصة أنت ضمن الكورسات اللي تشتغل فيها ممكن انك تشارك. اذا تشوف نفسك مثلا عندك قدره انك تشارك في جزئيه من هذا البروجكت وتشارك معاهم وتنتج في البروجكت، تاخذ عليه فلوس، يعني لان شغل راح تحاسبك عليه الجامعه، وفي نفس الوقت ممكن تستخدم البروتوفوليو، تتخرج يعني تتخلص من نقطه الماستر هذه. طبعا في ميزات كثيره بالنسبه لهذا الشيء، انه ممكن انه يعطيك خبره عمليه بما انك راح تتعامل مع ريل كاستمرز، وراح يعطيك خبره ايضا برمجيه، واذا في اشياء مثلا انت ما تعلمتها بتشوف الزملاء اللي معاك في البروجكت سووها، فبتسالهم كيف سويتوها وكيف. ففي ميزات كثيره. فانا انصح ان تنتبه للكلام اللي يقول الدكتور مثلا لما يقول عندنا بروجكت الفلاني من بيشارك. لا تستبعد البروجكت مباشره، اقرا البروجكت، شوف ايش التفاصيل. ممكن انت تقدر تشارك في جزئيه معينه، مثلا تصميم الداتابيز او تصميم الفانكشنز اللي تجيب الداتا مثلا، او تصمم في التاسيس حقه، او حتى البروجرامينج. يعني طبعا هذا ممكن يتيح لك التخرج، يعني اذا سويته وقدرت تطبق الشروط اللي هنا
تاخذ فلوس في نفس الوقت تتخرج. وعاده يعني هذا الشغل يكون ريكوجنايزبل من الديبارتمنت، يعني الديبارتمنت يعرف انك سويت شيء ودخلت فلوس للديبارتمنت، فهم يحبوا هذا الشيء طبعا. جزاك الله خير. هذه جيد ان حصلنا على مثال حي. لذلك نرجع ونقول اللي هو البروجكت لا تستهين فيه الكونتريبيوشن. احيانا بعض الدكاتره فعلا يقول يعلن ترى عندنا ريسيرش نحتاج كذا. هذا من الاشياء. قد يكون تدريس كذلك اذا متاح تدريس للماستر، ممكن الماستر الاندرجراد ممكن، يعني هذا قد يكون من الاشياء دي. ولذلك اللي وده يختصر وهذا ممكن يسال الادفايزر ايش ممكن اسوي، كيف ممكن اتخرج، ما ابغى اسوي تيس، ما ابغى اسوي، انا ما ابغى اضيع وقتي، ابغى شيء سريع وانهي اموري. هذه ممكن تتيح له المساله هذه. ممكن وانت خلال السمستر تشتغل قاعد تخلص ريكوايرمنت حق الديجري بالاضافه انك تاخذ كورسات. جيد. عندنا في الجامعه السيرتيفيكيتس، وهذه يعني على قولة عصفورين بحجر. في البدايه عندنا اللي هو السيرتيفيكيت انفورميشن اشورنس، وهذه خاصه الاخوان اللي في السكيورتي اعتقد من الامور اللي يجب ياخذونها الثلاث مواد الاولى، ولا ايه؟ الثلاث مواد الاولى كور. فانت اريد اخذها تقريبا باقي اخر ماده هذه تمنحك ايش؟ شهاده السكيورتي سي ام اس اس جيدة. هذه تنفعك يعني زي انا تخصص كمبيوتر ساينس، لكن ابغى عندي شيء للسكيورتي. ما اقدر اقول انا اسوي ولا اشتغل سكيورتي ولا كذا، لازم بروف. اضطرت شهاده من الجامعه لكنها كريدت باي سينس. اي سيرتيفايد كريدت الشهاده نفسها البرنامج معترف فيه من السي ام اس اس. نعم، هو البرنامج عموما الشهاده معتمد، نعم معترف فيها. جزاك الله خير على الوقت. فايضا نفس القضيه في عندنا السكيور سوفت وير سيستمز، عباره عن مجموعه مواد من السكيورتي ومجموعه مواد من السوفت وير انجينيرنج. فتقريبا اذا اخذت هذه كامله يبقى عليك مادتين تاخذ الثانيه. فممكن خلال البلان حقتك لما تصير بلان ستدي ممكن ايش تبنيها على الخطوات هذه. واحيانا تحتاج الامور هذه سوفت وير ريكوايرمنت، سوفت وير ديزاين، هذا اعتقد اشياء اساسيه اذا انت بتسوي امبلمنتيشن. سؤال، هل تحتاج معين من المواد؟ لا، باس بي بس يعني بي بس. باس. في سؤال، اذا اخذت بعض المواد في جامعه ثانيه، يعني ماجستير في جامعه ثانيه وما درست في جامعه، لا السؤال وجيه. لو اخذت المواد هذه في جامعه ثانيه، اذا مو معتمد في الجامعه ثانيه موجود البلاد، موجود في البلاد. لا، اذا كان اذا سويت ترانسفير، اذا سويت الترانسفير اذا سويت ترانسفير معناه تعتمدوها. اذا سويت ترانسفير بالكواليفاينج وين سوي هل يقبلونك؟ سؤال جيد. انت اذا سويت ترانسفير للدرجه للماده بس مش كثير لان بالكورس لا قبلوها يعني. ما دخل انت ما دخلت الترانسفير الظاهر اذا كانت معتمده الماده. يعني هم في الاورال عشان يسوون الكويت يقيمون الماده، تمام؟ حتى لو ما سويت ترانسفير صح يقيمون الماده. اذا كانت الماده مقيمه يعني في الجامعه اكريدت، يعني الجامعه كويسه وكذا يقبلون. ممتاز. انت خلصت علينا بس تاخذ ثانيه بعد. خلصت علينا ذيك اللي يقول. طيب سؤال. شامل المواد هذه يعني للسيرتيفيكيت. الاخ فارس يقول هل في اختبار شامل للكورسات اللي اخذتها عشان تاخذ سيرتيفيكيت؟ لا، مجرد ما تخلص الاربع مواد هذه، فرض السكيورتي خلصت المواد هذه يو كان كليم السيرتيفيكيت. ترسل للقسم انا خلصت المواد ابغى سيرتيفيكيت، وذن 2 ويكس تكون عندك ان شاء الله موقع جاهز. السيرتيفيكيت طلب ما تختار اوتوماتيكلي. ويفترض انها في سيستم تراكن، انت مجرد ما تخلصها يسوي له ايشو اوتوماتيكلي. ما اعتقد موجود، انا طلبتها عن نفسي، انا طلبتها. لذلك انت مجرد ما تخلص المواد هذه طلبها. وانا اكد على الموضوع هذا، مساله البلان سوفت وير انجينيرنج. لاحظ عفوا اللي هو سكيورتي، اغلب المواد هنا سكيورتي، يعني تقريبا مادتين ثنتين تعطيك شهادتين. جيده ممتازه جدا. طيب في فريكونت كويشن هذا صح؟
ask question. Yeah. طيب external advisor هذه سألنا فيها الديبارتمنت ترى خير عزيز اللي مسألة إنه يحصل على external advisor واللي سأله سالم. أنت سألت اللي هو خضران عفوا. سأل عن إن أنا أحصل على external advisor و co-advisor. طبعا ما في ما عندهم قضية إنه يكون في external advisor و co-advisor. أحيانا co-advisor إذا كان إيش joint partner وهذه لها بروسس. فمجرد ما تفكر في واحد external تأكد إنه من البداية إنه الجوينت هو يعرف إنه قبل كان الجوينت ولا لا. لكن تقريبا الديبارتمنت ما في عدد بسيط يعني الجوينت يعرفون مواقع. هذا الوحيد اللي أنا أعرفه من الجوينت. فلذلك تأكد الموضوع هذا. هي نقطة على التعليق عليه. إذا كان في مثلا شخص مثلا إذا كان شخص درس ماسترز في جامعة ثانية ومع دكتور ثاني ومع علاقة كويسة ما في أحد يمنعك إنك تشتغل معاه. هنا شيء رسمي بس يعني ما في فلوس. الدكتور هذا حقك اللي من برا ما راح يجيب فلوس ولا يكون مسجل رسمي. لكن لو حصلت دكتور هنا وقلت له أنا عندي هذا بحثي وهذا الدكتور اللي بشتغل معاه ممكن يجي اكسترنال شو اسمه في الكوميتي يجي كاكسترنال ممبر. يجي اكسترنال ممبر تشتغل معاه مع دكتورك ممتاز لكن ما راح يجي فلوس تشتغل معه ما عندك مشكله ما في شيء يعني يمنع من الشيء هذا. لكن رسميا ما تقدر تسجله الا كاكسترنال كوميتي او تسوي بروسيس الجوينت فاكولتي. الجوينت فاكولتي مو زي الفاكولتي العادي الدكتور في الجامعه يجيبوا اوراق يطلبون شهادات وكذا وما يعطونه طبعا فلوس بس انه يكون له منصب في الجامعه اسمه الجوينت فاكولتي يتيح له مثلا يسوي كوادفايزنج في بعض الميزات يعني ممكن انه في حاله انه يدرس اوتوماتيكلي يعني كانه يفتح ملف كدكتور عنده في الجامعه لكنه مو موظف بس ملف كانه وظيفه بس انه وظيفه شكليه فقط وظيفه شكليه تمام. بس ايش مصلحته هو؟ انا بدل الجوش هو بغض النظر عن سؤال جيد. هو ممكن ايش يستفيد؟ ممكن يستفيد انه بعض اذا كنت الجوينت تجي تدرس هنا يعني البروسيس حقك انك تجي تدرس ما يكون بروسيس معقد خلاص انت ملفك موجود عندنا ففلان فلاني معروف في الديبارتمنت تجي تدرس بسرعه تسوي مثلا تصير كودفايزر بسرعه ما يحتاج البروسيس الطويل. الاكسترنال كوميتي لازم يعني يبغى تسجيل لكن مو زي الجوينت يعني معامله طويله. المالي في الجزء اللي حق الدكتور او الشخص اللي يسوي هذا الشيء مو سهل ممكن هو يبحث عن وظيفه في الجامعه ابوها فهذه من ضمن الاشياء اللي يضيف في الجزء اللي تساعد على الحصول على وظيفه صحيح. اي هو زي ما قال ابو علي انه اذا الدكتور يبحث عن المنصب هذا الجوينت فقط يستفيد منه كخبره ويضيفه في السي في حقه انه والله انا اشتغلت في جامعه كولورادو سبرينج انا الان فاكولتي الجوينت فاكولتي ممبر. طبعا مو اي واحد يقدر يصير الجوينت فاكولتي ممبر لازم اوراق تروح للبروسيسنج يعني يجيب ملف كامل يعني يجيب ترانسكريبت حق الثانوي وحق الجامعه وكل شيء هو دكتور يجيب كل الاوراق كانه بيقدم على وظيفه يسوون باك جراوند تشيك كل شيء يعني كانها وظيفه رسميه بعدين يقول اوكي يو ار جوينت فاكولتي ما في فلوس ما في شيء بس ممكن انه يسهل عليه مشاركه في التدريس او الاشراف على الطلاب في المستقبل. طيب النقطة الثانية في ambiguity من ضمن الأسئلة إنه في غموض في بعض الأدفايزرية في غموض صار في بعض ما إحنا عارفين فما يقدرون يحددون توجه دكتور معين له رينج معين من الحرية إنه يعني شخصيته تدخل في قضية التعامل. بعضهم يقول والله أنا عندي دكتور بس ما سوى لي شيء تاركني. واحد يقول والله عندي دكتور بس مو راضي يعطيني فكرة أو مو راضي يساعدني أو تعامل غريب إلى آخره. فهذه كلها كفتنة إنه تعتمد على الفاكت ما نقدر نقول والله يعني لا إحنا بنحط رولز معينة وأنت لازم تكون كذا ما موجودة الأشياء. لكن هذه تعتمد عليك وشخصيتك وكيف تعاملك مع الدكتور. ممكن صارحة ممكن تفهمه ممكن تسأل عنه تحاول تعرف عنه
حتى تقدر يكون في نوع من الانسجام بينك وبين الدكتور. النقطة الثانية مسألة إنه في lack of rules enforcement، يعني ما في rules فجأة في rules. في rules موجودة في موقع ما طبقت فجأة طبقت. هذه الأشياء أكدنا عليها وقال إنه راح يكون في فرضاً من ضمن الأشياء اللي لما تطبق أشياء ما ندري عنها، يعني فجأة طبقت. فأضافوا إنه قضية إنه النوتيفيكيشن هذا راح يصير على مين؟ الدكتور والطالب. جيد. فايضا الادفايزر والطالب، لذلك الادفايزر راح يجي خبر راح يتواصل معك، انت ايضا راح يجيك خبر. لذلك هالاشياء ان شاء الله نعمل فيه تغيير، فهم يعني حريصين على قضيه التغيير ووعدنا بذلك. النقطه الاخرى تراكنج سيستم. هذا مسألته انه والله بعد 6 ساعات سؤال بسيط، من فينا سوى بلان ستدي في اول سمستر؟ كم تقريبا؟ 4% 5%؟ في ال 2 degrees. لا اتوقع البي بعد خلال السنه الاولى. خلال السنه الاولى. طيب خلينا ناخذ ماستر من اول، يعني انا بتكلم بحسب نفسي في الماستر من اول، يعني من اللي سوى بلان ستدي في اول سمستر. تقريبا ما في الا واحد. فعلا انا من الناس اللي يعني، وهذا هذا خطأ كبير. فلذلك راح يكون في تراك سيستم، انه لما ينتهي السمستر في فلان الى الان لا زال عليه فلاج انه ما سوى هذا، بيجي ايميل او هم بطريقتهم راح يكون عندهم تراكنج سيستم مسؤولين عنه، لكن وعدونا انه في من باب التفكير، من باب احيانا الزام ممكن هذا اللي اشياء ممكن يصير هولد عليك زي الهولد الفيزا هولد، وفي يصير هولد عليك اذا انت ما سويت بلان ستدي. لكن سوي بلان ستدي من باب انه انت تعرف توجهات الى اخره. وايضا يكون زي الاجريمنت بين الديبارتمنت. كثير من الشباب ما سووا بلان ستدي، عند التخرج الزموا في مواد. ليش؟ ما ليش؟ لو عنده بلان ستدي باذن الله تحميك، بس ما في بلان ستدي. تفضل يا فارس. جيد. الملحقيه، نعم الملحقيه السعوديه، يعني القضيه السعوديه يعني هو مثال انه تطلب بلان ستدي، ايضا في مشرفين ما يطلبون، وهذه صايره في لاك فورس يتحدث بالملحقيه، لكن في ناس على حسابهم، في ناس يعني برودكاست يعني اراوند ذا وورد، في الوضع مختلف. لذلك احنا نقول يعني الشيء بينك وبين بغض النظر عن السبونسر، بغض النظر عن العمل، البلان ستدي انا اعتقد انه من قبل ما تدرس المفروض تكون موجوده عندك. وفي ديبارتمنتس كثيره، وهنا في الجامعه من قبل ما تدخل الكورس تسجل، عفوا تسوي بلان ستدي، تبدا بالكور كوجنيتيف ثم اللي هو الكتف. تفضل. طبعا الشباب ما تخاف من البلان ستدي، اذا رغبت انك تغيرها تغير. يعني تعريف فراس انه البلان ستدي يعني تشينجبل، طبيعي. نعم تشينجبل، يعني احيانا انت تضع كورس بروجكت كورسز بس ما ينزل فتغير البلان ده، لكن اقل شيء بلان ستدي تحدد لك ايش مواد الكور. هذا مهم جدا. في شباب بالنسبه يعني في عندنا امثله انه غيرت التخصص تماما. ليش؟ خلاص على وشك تخرج يقول لك ادرس 3 مواد كور. هذا صعب جدا. ف اندبندنت ستدي هذا موضوع كبير يعني قضيه اندبندنت. لما تاخذ اندبندنت ستدي وش تتوقع انك اندبندنت ستدي ما لها رول معين. هذا اللي اخذناه مستشفى الديبارتمنت. تسمع في جامعات ثانيه اندبندنت ستدي انه اقرا لا تسوي شيء، ما في شيء. احيانا بعض الفاكولتي عندهم اندبندنت ستدي ما تسوي شيء. جيد. بعض الشباب عندهم الاندبندنت ستدي كانوا يشتغلون على مشروع اكسترنال بس انه مجرد مسجل اندبندنت ستدي. لذلك يعتمد على مين؟ فاكولتي. ففي فاكولتي يقول والله انا اندبندنت ستدي 3 ساعات في الاسبوع، ما بضيع وقتي على انه يسلمني شيء يوزلس ريبورت وبعدين بسوي الريبورت ما ابغى ريبورت ده قرا خير. لا انا ابغى شيء وقتي ثمين، ابغى شيء استفيد منه. يعني بعضهم يقول انا ابغى ريسيرش، هذا الاوبجيكتيف، ابغى ريسيرش يعني يرى وقته ثمين وايضا ممكن يكون من باب انه يطور يقول انا ابغى ريسيرش. تقول بعض يعني احيانا يقول لا انا صراحه، وهذا يعني من الامثله اللي صارت معي انه انا جاي اريا جديده والله يا اخي انا ودي اقرا فيها. فاذا وافق وافق، اذا ما وافق ترى ما في رولز تفرض عليه انه يعطيك ريدنج الا اذا انك تاخذ كورس على شكل اندبندنت ستدي. في كورسات تاخذ اندبندنت ستدي تحت مسمى اندبندنت ستدي، هذا ممكن، هذا مختلف. لكن اذا انك بتسوي ريسيرش او بتكفي او فعلا عندك بروجكت او الى اخره،
فيعتمد. انا اعرف ناس سوى اندبندنت ستدي وببلش منها بيبر، في ناس سوى اندبندنت ستدي واشتغل على مشروع خارجي بفلوس يقدر تحت اندبندنت ستدي. في ناس ريبورت يعني مجرد يعني سوى ريبورت واكسبيرمنت معينه بس انها ما تعتبر يعني سيجنفكت تكون ريسيرش، فمختلفه. نرجع ونأكد عليه انه شوف الفاكولتي اوبجكتيفز. ايضا زي ما قلنا ممكن يكون ريدنج امبلمنتيشن ريسيرش او كورس ميك اب، يعني اذا في كورس ما في حد درسه وانت بتتخرج وملزم تاخذه، نفترض انك فوتوغرافي بتتخرج بس ما نزل السمستر هذا، فممكن يعطونك تحميل من الستدي تاخذه مع واحد من الفاكولتي يعطيك اللي هو ريدنج وايضا تيست الى اخره. وش تسلم في النهايه؟ طبعا لازم شيء تسلم في النهايه، لان لما تعبي الفورم في اللي هو ديفلوبمنت فقد يكون سمبل ريبورت بناء على الاتفاق بينك وبين الفايزر، قد يكون تيست، هذا شيء ما ضفناه الان عندك على شكل كورس، وايضا قد يكون ريسيرش اللي هو ببلشبل وورك. طيب هنا ايضا اللي هو ريسيرش فاند. تفضل. اي اذا حد سؤال. الماستر اندبندنت ستدي 6 ساعات، الدكتوراه 9 ساعات. طيب بالنسبه للفند نفس القضيه، زي ما قلنا ما في فند يعني رولز للفند، يعني والله انا بسوي شيء بس اني ابغى فلوس. تاكد مع التايم. طيب اوكي، هذه من الاشياء المهمه يا اخوان. اذا انت ما سويت بلان ستدي خلال الفتره المحدده راح يسوي لك انترفيو، ليش ما سويتها؟ جيد يا اخوان؟ لقضيه الاندبندنت ستدي، ما سويت اندبندنت ستدي راح يسوي لك ايش؟ انترفيو، انا ليش ما يعني بيسالونك. ايضا ما اخترت ادفايزر نفس القضيه راح يسالونك. وعاده في اللي هو ميتنج يكون في جانوري وايضا ماي، هذا اللي يصير فيه انترفيو. الادمشن القادم، وهذا من الاشياء اللي حاولوا يعدلونها، الادمشن القادم بيكون خلال الادفايزر، يعني ما يكون عندك ادمشن في الجامعه الا من خلال الادفايزر. فاذا انت مخطط على دكتوراه حدد لك الادفايزر، يكون الادفايزر حقك هو اللي يعطيك الادمشن تكمل معاه في الجامعه. اذا صار عندك ادمشن وحبيت تغير الادفايزر اللي يعطاك الادمشن باسبول، لكن لازم يوافقون الاثنين، اللي انت مغيره واللي انت رايح له. هذه من الاشياء اللي يعني هذا بيتكلم عن الاخوان قضيه الكوميتي ممبر، يعني ايش يحتاجون في خلال الديتنس. في حاجه مهمه يا اخوان، قضيه توزيع الساعات بيتاكد عنها، اتكلم عنها ابو رياض جزاه الله خير. لكن في نقطه صراحه انا اول مره ادري عنها، يمكن تدرون، اللي هي قضيه انك تقدر تسجل ساعه واحده ديزرتيشن في السمستر فقط اذا حاب تشتغل تركيز. هذا الادفايزر يقدر يعطيك من ناحيه انه او يعطيك الفرصه انك تسجل ساعه واحده فقط اقل من الفول تايم. الفول تايم في اليو سي اس كم؟ 5 ساعات. وتسجل ساعه واحده يبلغ انترناشونال اوفيس الستاتس حقه ليجل، لانه شغال على ايش؟ ريسيرش له ساعات. لا هذا الهدف، يعني هذا الغايه من او الموضوع يعني. فهذا كيب ماين، يعني اذا انت احتجت لان خلصت الكورسات حاسس انك بتطول مواد تخلص في ساعات الديزرتيشن، وممكن تاخذ على شكل ساعه وتكلم الادفايزر يسوي لك البروسيس هذا ممتاز. حقيقه ما ادري عنه، اول مره ادري عنه من شويه نقاش مع جزاك الله خير. احد عنده سؤال؟ تفضل. هو الكورس المادة تقصد انه بالنسبه اقدر اخذ ماده مثلا معين؟ هو سؤاله انه اقدر اخذ ماده على شكل بالنسبه. نعم، نفترض انه والله انت خريج السمستر هذا والماده الفلانيه تنزل مش السنه الجايه في اللي بعدها، يعني مستحيل انك يعني ممكن تضطر تمدد او انك مضطر تغادر ما كملت الديجري. الان هذه مشكلته مو مشكله. طيب يعني يعطونك الاندبندنت ستدي، تاخذ الاندبندنت ستدي لكن الفوكس على الكورس هذا، ثم
يعينونك مع اللي هو مدرس معين خاص بالماده هذه، او ممكن مع الادفايزر نفسه اذا خلفيه الموضوع، ويعين لك كتاب وتست بطريقته. يعني كل له سيلبس، يعطيك السيلبس وفيها تست او فاينل بروجكت الريسيرش الى اخره، وبناء يعطيك الديجري زي السلكتد توبك في كذا انت بستدي بكذا. ويا سؤال نفسه الماده هذه راح تنزل الترانسكريبت نفس الاسم مثلا انا اخذت تستدي بدل الاوبريتنج سيستم، راح تنزل لي تستدي ولا الاوبريتنج سيستم؟ على حسب تسجيله، ممكن يسجلون عليك اندبندنت ستدي اوبريتنج سيستم زي السلكتد توبك. سلكتد توبك كذا كذا اسم هذا سلكتد توبك، لكن يقول لك سلكتد توبك كذا كذا، يعطيك اسم الفوكس حق السلكتد توبك. نفس القضيه اندبندنت ستدي اذا انت تسوي ريسيرش الى اخره هذا شيء، لكن اذا انت قاعد تاخذ ماده يعني يعطونك اللي اسم الماده في فلكسبيتي مع هل تستخدم تعدل مثلا في الاوبريتنج سيستم ومواد الكور؟ ايه راح تستخدم تعادل ايه تعتبر قصدك انها تكون ماده كور. ماده الكور ايه يحسبونها اكيد يحسبونها ان شاء الله. طيب اخبر يا جزاه الله خير عنده محور. نعم لا مش على حسب سنوات. السلام عليكم. اوكي. طيب حنتكلم اليوم عن البي اتش دي ديجري ريكوايرمنت او القوانين حقت الحصول على درجه الدكتوراه في الكمبيوتر ساينس وفي السكيورتي، واذا نسيت شيء ذكروني يعني. طيب حنتكلم عن الكورسز، ايش الكور كورسز والليكتيف كورسز، نتكلم عن الديزرتيشن وعن الاكزام، كل الاكزام حقت الديجري، والاختيار الادفايزر والكوميتي ممبرز، وبعد كده هو الانترنشيب وحاجه الببليكيشن. الكورسز بالنسبه للتو ديجريز احنا عندنا 4 كور كورسز للكمبيوتر ساينس وللسكيورتي. To wait the written exam you have to get like 3.75 في مجموع المعدل حق الاربع مواد عشان تحصل على الويفر. الالكتيف كورسز هي اختيار الطالب، احتمال انك تاخذ مواد تدعم الديجري حقتك او انها مساعده للريسيرش حقك، او ان تاخذ اندبندنت ستدي على اساس انه تبحث في موضوع الريسيرش. الترانسفير كورسز انه تحول مواد من جامعه ثانيه، انك دارس ماجستير في جامعه ثانيه تحولها للاكزام وتحولها للديجري. هذه فيها شويه يعني تحتاج توضيح. الطالب اللي ياخذ ماجستير ودرس مواد ماجستير في جامعه ثانيه لا يمكن انه يحول هذه المواد للديجري، فممكن يحولها للويف ريتن اكزام، ولكن ممنوع انه يحولها للديجري لانه اوريدي اخذ فيها ديجري في الماجستير. بس لو اخذ ماده زياده في الماجستير في جامعه ثانيه يقدر يحول هذه الماده بس للديجري. في تحويل نوعين، تحويل للديجري وتحويل للاختبار. بالنسبه للكواليفاينج ريتن اكزام الطالب عنده خيار، يا انه يختار انه ياخذ المواد اللي فيهم المعدل عشان يحصل على الويفر، او انه ياخذ الاختبار بدون ما يدرس المواد ويحصل على ينجح في الاختبار، او انه ياخذ الاثنين، ياخذ المواد وبعد كده اذا ما جاب المعدل يضطر انه ياخذ الريتن اكزام. الاول كيسز سواء في اخذت الاختبار ولا ما اخذته، طالب الدكتوراه لازم يحصل على تقريبا 24 كريدت اورز على اساس ان هي مطلوبه في الدكتوراه، سواء هذه ال 24 كلها كور ولا كلها الكتيف ولا في بعضها كور وبعضها الكتيف ولا بعضها اندبندنت ستدي، بس انه لازم في النهايه يكون عندك 24 كريدت اورز. لازم تخلص نص قبل الكورس
عدد ساعات معينة. والله قلت له ايش؟ ارنا. لا لا نعيد السؤال. السؤال يقول انه هل تاخذ تعدي المواد قبل البروبوزل ولا عندك امكانيه بعد البروبوزل؟ لا عادي يعني مو لازم مثلا الساعات انا بتكلم عن عندي الساعات الساعات العامه ولا الجديد؟ ساعات العام لا اتكلم عن كورس بس. لا ديزرتيشن لا في شرط. الديزرتيشن لازم تعدي ماكسيمم 15 كريدت اورز. هنتكلم فيها شوي. لك ماكسيمم ماكسيمم. لا لا ما باخذ شيء ذكي بس انه ما تعدي اكثر او انك ما تاخذ اكثر من 15 كريدت اورز قبل البروبوزل. هذا شرط مكتوب. ولكن بالنسبه للكورسز ابو عبد العزيز يقول لان الكورسات هذه 24 كريدت هذه بس المواد غير البيتش ديزرتيشن. هذا بس مواد بس 30 ساعه. طيب المواد لازم تخلصها لا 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 بس تقدر تسوي البروبوزل قبل ما تكون سويت ريت اكزام. لا لا الريتم لا، لكن ال 24 ساعه هذه تقدر بعد 10 ساعات بعد 5 ساعات عادي تاخذ. اهم شيء تخلص الريتم مرتبط الاختبار الكومبرنسيف مرتبط بالاورال والريتم كواليفايرز. خلص الكواليفايرز خش على هذا ما في شيء الا الكواليفايرز. لا بالنسبه للاختبارات لازم اوردر يعني ريتن اكزام اورال اكزام كومبرهنسيف اكزام. لكن للمواد الكورسز الاورال والريتم مو مرتبط. اي بس لا الاورال لازم تاخذ الاورال اكزام قبل الكومبرهنسيف. قبل الكومبرهنسيف اي لكن الاورال والريتن از اوكي. اي ممكن تاخذ الاورال قبل الريتن. بس تقدر تسوي قبل ما تخلص 24 ساعه اورال قبل ما تخلص. ايوه تقدر تاخذ الاورال وتقدر تاخذ الريتن قبل ما تخلص 24 ساعه. بس انه لانه 24 ساعه هي كمطلوب للديجري. في النهايه ما تقدر تحصل على الديجري لازم يكون عندك 24 كريدت اورز. يعني بعض الطلاب ياخذ الاختبار وما اخذ الكور كورسز وبعدين ياخذ الالكتيف بعد ما يعدي اختبارات المواد كلها. هي كواليفاينج. حتى لو ما اي ممكن طالب زي ما قلت لك يعني ممكن في احتمال طالب اختبر الاختبار الريتن وما درس الكور كورسز ياخذ اني الكتيف كورس في الديجري موجوده في الديبارتمنت ما عنده اي مشكله. بس الكواليفاينج لازم يعديه سواء بالاختبار او يعديه انه يحصل على يدرس المواد ويحصل على معدل 3.75. سؤال هذا سؤالي. عندي سؤال متى يجب ان الطالب ياخذ اختبار الاورال والريتن؟ هذه بعدين هتكلم فيها لانه في تفاصيل قدام شوي. طيب هذا بالنسبه للكورسز. بالنسبه للديسرتيشن اي طالب دكتوراه لازم يغلق او يخلص 30 ديسرتيشن في الحصول على الديجري. طبعا احنا قلنا عشان يصير فول تايم في صراحه صار في نيجوشيشن كبير على هذا الموضوع وفي نقاش. انا لما جيت اسجل ارسلت ترش قلت لها ايش الفول تايم حق الطالب هل هي زي المواد 6 ساعات ولا عندكم في اختلاف ساعه واحده تكفي؟ فقالت لي خليني اتوقع انها 6 بس خليني اتاكد. راحت رسلت ايميل للجرادويت ستادي رجعوا لها ايميل قال فول تايم 6 كريدت اورز. ريسنتلي جانا ايميل من انترناشونال اوفيس يقول انه 5 ساعات صح؟ ففيه وفي تعديل حق ابويا. ايوه وفي تضارب يعني. فانا اقول انه ما دام الفرق انه ساعه واحده الفرق اتوقع انه نسجل 6 ساعات وتكون في السيف سايد. لانه لو انك سجلت اقل من الكور من الفول تايم واكتشفوا انها خطا يسووا لك ترمينيت الفيزا ويا تريد ذا كنتري رايت اوي. فانت بتبغى تسوي ريسك على ساعه واحده يعني. بس في استثناء نظريات توسعها. هي الساعه واحده لازم الدكتور يسوي خطاب ويرسل الانترناشونال اوفيس فلونج ستوري يعني. فيها يا لا اخر اوبشن. انا اعرف واحد ووتر سجل ساعه وحسب التايم ستودنت فراح اكثر من زي فواحد ساعه بس فول تايم ستودنت وما عليك اي مشاكل. هو يعتمد على الانترناشونال. هي يعتمد على انترناشونال اوفيس. اذا توصل السياره هنا خاصين لكن وانت طب هذا التناقض حق الانترناشونال اوفيس والتناقض حق الجرادويت ستادي. انا اشوف انه في يعني ممكن يقول هذا كلام صح
ممكن يقول هذا كلام صح، فتروح في قضيه انت غني عنها لان الفرق ساعه واحده بس، يعني سنه دقيقه. طيب بالنسبه لسؤالك يا فارس، انه الطالب ما ياخذ اكثر من 15 ساعه في الديسرتيشن قبل ما ياخذ الكومبرهنسيف اكزام اللي هو البروبوزل. بالنسبه لعدد الساعات، في طلاب يجي لهم حالات انه يسجل كل ترم نفرض 6 ساعات ويلاقي نفسه انه خلص كل الشغل وبقي له تقريبا 15 ساعه عشان انه يحصل على الديجري. فتكلمنا احنا مع الدكاتره وقالوا انه في اخر سمستر الطالب يحق له يسجل up to 15 credit hours، طبعا البروف حق الادفايزر. ف يعني في possibility ان الطالب يعني يبدي يسجل عدد ممكن اكثر من 6 ساعات في اخر سمستر. في تناقض، بس تكلمنا احنا مع تيري وقال اخر سمستر يقدر الطالب يسجل 15. حتى بالاجتماع هذا اللي اجتمعنا مع القسم سالنا السؤال هذا الساعات، فقالوا الى 20 ساعه نقدر. فوق 20 ساعه فاتوقع الامور طيب، لان هي المشكله ايش؟ مو مشكله من القسم، المشكله من الستيت. لان الستيت يقول، لان تعرف الجامعه مراقب كل الامور الماليه من الستيت، فالدكتور يجيه فلوس 20 ساعه من طالب في سمستر واحد. هي المشكله من الستيت لانه في مراقبه على تسجيل الساعات، فاذا كان الدكتور سجل عنده طالب ل 20 ساعه كريدت اورز، النظام يقول انه الدكتور يقابل طالبه 20 ساعه في الاسبوع. ف 20 ساعه في الاسبوع، ايش الدكتور اللي يقابل طالب 20 ساعه في الاسبوع؟ امبوسيبل. فهي المشكله من الستيت، لكن هم فليكسبل الى 15 18 يقول اوكي، فوق ال 20 فوق يعني لان هم يقدرون، يعني بيني وبينكم في حركات بلفتونا يعني عندك 20 ساعه يقول خلاص سجل السمستر اللي راح، سجل 10 السمستر اللي راح، مخلص السمستر يسجلون لك 10 السمستر اللي راح، و10 السمستر هذا فقط عشان يلفون على حركه الستيت. بس الكلام هذا ما في شيء مكتوب، يعني كل كلام المكتوب الرول الجراديويت ستدي طلعوا رول انه 15 ساعه ماكسيموم في السمستر. مينيموم ساعه. لا المينيموم بعد البروبوزل 7 ساعات. بعد البروبوزل؟ مينيموم؟ لا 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 لا. اللي انا قريتها. لكن تقدر، يعني في حالات كثيره ما سجلت، يعني ما ادري اذا كان في رول انا ما قريتها، لكنه كاكزامبلز انا عندي اكزامبلز ما. انت ركزت على الماكسيموم بس ما انت المينيموم، بس انا متاكد 7 ساعات. لانه لو تقعد، انا بقول لك ليش. انه بعد البروبوزل تقدر تجلس 2 3 سنوات. كيف تسجل 7 ساعات؟ كيف تسجل 7 ساعات؟ اي سان فرانسيسكو من 2002 وكان ما تقدر يعني 7 ساعات. عشان كذا يقول لك لا تخلص مواد، لانه اذا كانت عندك مواد ما يحتاج تسجل 7 ساعات، اذا كنت مخلص كل الريكوايرمنتس الكورس وما عندك شيء غير الديزرتيشن فشرط عليك انك تسجل 7 ساعات. هذه وين صراحه دبل تشيك، لانه حتى في اللقاء احنا تكلمت عن نقطه ممتازه. كان عندنا نفس المشكله، لا ما في قوانين، فتحنا الجراديويت سكول شويه مع الساعات واكتشفت ان مينيموم 7 ساعات لازم تسجل. اجل قسمنا مو داير عن الاساس. ليش؟ لانه تكلمنا سبيسيفيكلي في الاجتماع عن الموضوع هذا، فقال لنا تيري انه اوكي يو كان جاست ريجستر 1 اور، جاست 1 اور واعطيك لتر، والدكتور يعطيك لتر للانترناشونال اوفيس بس 1 اور. لاني انا سالته عن ايش؟ في شيء ثاني اسمه كانديديت اوف ديجري. افترض انه خلصت ساعاتك كلها، هذا كل البي اتش دي اورز خلصتها 30، لانه تدفع فلوس، ترى هذه البي اتش دي اورز فلوس. فبعد ما تخلص 30 ساعه وانت ما خلصت الريسيرش حقك، ايش تسوي؟ كيف تقعد ليجل؟ في ايضا شيء اسمه كانديديت اوف ديجري، تسجلها 1 اور ويعطونك لتر تسجل للانترناشونال اوفيس عشان يستلم. كم ساعه؟ ساعه واحده ولا؟ ضربت تسجل ساعه واحده. كل ساعه. ساعه واحده ولتر كانديديت ديجري اسمها موجوده، ترى لو تدخل اي سمستر بعد البي اتش دي ماستر وبي اتش دي ثيسس مكتوب كانديديت اوف ديجري للماستر وللبي اتش دي. هاي الفيديو نفسه سواه بس تقريبا يدفعوا اقل التويشن اقل مره اقل، لانه انا مثلا السمستر هذا فور اكزامبل $10,000 التويشن حقتي على 10 ساعات.
فتبتدي تسجل ساعات. في ناس اللي يدفعون الفلوس يدفع ليش؟ لانه هو الريكوايرمنت 30 ساعه، فهي حتى ماليا فيها مشكله. طيب كمل. يلا الكورسات تسجل زياده عن الكورسات، خلصت كورسات تسجل كورسات زياده. ما اتوقع ما اتوقع في مشكله. حتى المحققين لو تاخذ في الإديوكيشن لا المحققية حاجة يكون ممكن الحقيقه هذه الحقيقه موضوع ثاني نتكلم عنه. الحقيقه على كيفهم. هي الحكومه هنا. طيب بالنسبه للادب تكلمنا عن عدد الكورسات والكريدت اول. بالنسبه للكورسات بالنسبه للديسرتيشن الكواليفاينج ريتن اكزام طبعا نتكلم عن القوانين والشرح يتكلموا عن الاختبار نفسه. في الكمبيوتر ساينس عندنا 4 مواد اللي هي الجوريثمز اوبريتنج سيستم اوتوماتا اركيتكتشر. بالنسبه للسكيورتي عندنا نتوركينج سكيورتي كريبتوغرافي هوملاند سكيورتي. طبعا عشان تحصل على الويفر زي ما قلنا تجيب معدل 3.75 اور اباف في هذه الاربع مواد. ممكن تسوي ترانسفير لواحده او ثنتين او ثلاث من جامعه ثانيه في الماجستير. طبعا لازم تكون الجامعه مقبوله عندهم لسه القسم بالجامعات المقبوله. qualifying as an exam is 2 tries بالنسبه للستودنت. بس يقول انه ممكن الطالب او الادفايزر حق الطالب يقدر يطلب 1 more try او محاوله اخرى للطالب. فاتوقع انه الريتن اكزام عدد اختبارات فيها فلكسبيتي كثير اب تو 4 تقريبا. بس انه لازم يكون الطالب في بروف سيلف مثلا في الريسيرش يعني عنده جود ستاندنج يخلي الدكتور يكتب له لتر ولا سترينج لتر للقسم على اساس انه يقبلون انه ياخذ اكثر من محاوله. بالنسبه للاختبار اذا مثلا اختبار اول محاوله وعديت مادتين ومادتين لا سمح الله رسبت فيهم
لا هم يقولوا ها لا البطارية لا تحط هنا. اوكي نعتذر عن انقطاع البث. again الكواليفاينج اورال اكزام هو برزنتيشن اورال برزنتيشن عن سيرفي او ريبورت عن السيرفي فور يور بلاند ريسيرش او في الايديا او في التوبك اللي بتشتغل فيه. فبالنسبه للاورال او بالنسبه للريبورت لازم يكون عندك تقريبا 10 بيبرز اور مور في الريسيرش حقك، يكون البيبر تكون significant في الريسيرش، يعني افضل 10 بيبر موجوده في الريسيرش حقك. ف تسوي عليهم ريبورت. طبعا الريبورت يكون يحتوي على تقريبا 3 أو 4 نقاط مهمه، اللي هي تسوي سمري او تتكلم عن كونتريبيوشن حق كل بيبر. بعد كده ايش هو الادفانتج حقت البيبر او الديسادفانتج حقت البيبر، وهاو this paper is related to your future research. هذه النقاط لازم تكون موجوده قبل او مكتوبه في الريبورت. طبعا كل ادفايزر عنده الفيو حقته، كل يعني بعض الدكاتره يختلفون في بعض الدكاتره يقول ابغى publish paper في الموضوع، بعض الطلاب يقول لا بعض الدكاتره ابغى ريبورت بس تقريبا 8 pages 10 pages. اهم شيء عندي الكواليتي، ما يهمني الكوانتيتي. الاختبار طبعا له شروط. اخر اختبار له شروط، انه بالنسبه للطلاب اللي عندهم سكولرشيب من الديبارتمنت لازم في السنه الاولى. بالنسبه للطلاب اللي عندهم سكولرشيب او يعني ما عندهم سكولرشيب من الديبارتمنت، خلينا نقول عندهم لازم يكون خلال السنتين. فبعد السنتين او خلال السنتين اذا ما اخذته لازم تسوي طلب اكستنشن، انك تبغى اكستنشن 1 مور يير للاختبار لاخر الاختبار. هذا الاكستنشن لازم يكون موافق عليه الدكتور، على اساس انه البروجرام كوميتي اللي هو الادفايزر حق الديجري بالنسبه للسكريبت اللي هو الدكتور شارو، بالنسبه للكمبيوتر ساينس اللي هو الدكتور. فبعد كده الدكتور يوافق عليها وتصير في ملفك، وبعد كده عندك اكستنشن 1 يير تاخذ. سويت الاختبار لازم تسوي بابلش بالكونفرنس ولا جورنال. فالكونفرنس لازم يكون الاكسبتنس ريت حقه اقل من 40%. وهي سوى في الاختبار. بالنسبه للاخر هذا السيف تايم صراحه، اذا بتسوي اللي هو خلال دراستك تقدر تبلش، فمجرد ما تبلش تاكد من الريت الاكسبتنس ريت 40% واقل. مجرد ما يكون لو 39% تطلب الكونفرنس اللي هو سيرتيفيكيت انك تسوي ببلش برزنتيشن، اذا تسوي برزنتيشن وتوفر الاشياء هذه اللي هو السيرتيفيكيت والريشيو، وايضا البيبر نفسها تسال ليش تقول انا ببلش واسوي طبعا تسوي فورم وبروسس الاخر بعدين ترسل ايميل وتضيف الملف تكمل وتخبر الادفايزر الاخر. هذه اللي هو بالنسبه للريت حق هذا انت ترسل ايميل للكونفرنس، هل القصد يقبلون الايميل بس؟ يعتمد نعم، يعتمد الريشيو، يعتمد بعض الكونفرنسات تعمل على الريشيو في الويب سايت. بعضهم ما يعملون، لكن ممكن تطلب منهم اللي هو لتر مسج او ايميل وهم يرسلون لك ويضعون الريفرنس تحت انه اي سؤال. تفضل. هل الجامعه عندها قائمه بالكونفرنسز اللي هي اكسبتد والماجازينز؟ ما عندها، لا بس اهم شيء الريت. نعم الريت وغالبا هذا يعتمد بينك وبين مدرسك الادفايزر، نفس مدرس الكورس اذا انت ببلش الكورس او الادفايزر اذا انت ببلش مع الادفايزر اللي بتستدين اول. فلكن اهم شيء عندهم ليش الريت. يلا طيب بالنسبه للاختبار ان جنرال
الشباب ياخذوه في اسرع وقت ممكن، لانه ما اتوقع ان احنا حاطين الموضوع يعني هيبه كبيره، ولا هو كانه برزنتيشن في ماده حقيقيه، يعني 10 بيبر وكونتربيوشن وادفانتج وديسادفانتج و3 كوميتي ممبرز. اتوقع انه هناك كثير، وغالبا الامور يعني اتوقع عرض الطلبه اخذ الامور بشيء يعني ما كان كثير. الكاميرا اكزام اللي يسمونه البروبوزل، طبعا هو هتسوي ريبورت او بروبوزل كامل حق الثيسس. طبعا يسمونه هو النيك نيم انه كونتراكت بينك وبين الكوميتي ممبرز، انك انت عندك 3 او 4 كونتريبيوشن تكتب. طبعا البروبوزل له ديزاين معين تكتبه، و في البروبوزل انا انصح الطلاب انه مثلا عندك 3 ولا 4 كونتريبيوشن، انصح انه الفيرست كونتريبيوشن تكون ببلش او على الاقل سبميتد تو ذا كونفرنس، لانك لو نشرت او انك سويت شغل وسويت سبمشن انت تكسب حاجتين. تكسب انه الكوميتي ممبر يثقون انك انت قادر انك تسوي هذا الشغل اللي قاعد تسوي له بروبوزل، وانا قاعد اسوي الشغل هذا، هم يثقون فيك انك انت سويت الشغل الاول واثبت بالببليكيشن او النشر. الشيء الثاني دافع لك انت كطالب انك انت نشرت تدخل الاختبار بمعلومات يعني مرتفعه، وتقدر تناقشهم في الكونتربيوشن الثاني. يعني مو شرط انه انت عندك نظر انه 3 كونتربيوشن، مو شرط انه 3 كونتربيوشن تكون مشتغل فيهم بس يعني بالتفصيل ومطلع النتائج، لا، ممكن الفيرست كونتربيوشن يكون جاهز، سكند ولا ثيرد ولا فورث يكون جست انه مسوي ديسكربشن، مسوي الجوريثمز للشغل وكاتب عنه. اتوقع انه كفايه انك تقدر تسوي البروبوزل. طبعا هذا الاختبار وين ترايل باس اور فيل. طبعا غالبا الكوميتي ممبر انهم يشيلوا بعض النقاط الموجوده في البروبوزل، او انهم يعدلوا عليها، او انهم يضيفوا عليها، والاضافه غالبا تكون ماينر اذا كان الدكتور يعني متمكن وعارف كيف ان هذا البروبوزل يكون يعني في تعديلات قليله وكثيره من ناحيه الكوميتي ممبر. افتر بعد ما تعدي هذا الاختبار او تخلص هذا الاختبار، يتحول الستاتس حقك في الجراديويت ستدي من PhD ستودنت الى PhD كانديديت، يعني طالب مرشح ينال الدرجه. طبعا اخر اختبار في الديجري اللي هو الديزرتيشن ديفنس. البروبوزل اللي انت اعطيته للكوميتي في الاختبار تسوي تكتب التست حقتك كامله وتسوي لها اورال برزنتيشن تقريبا هاف ان اور ولا 40 مينت عن هذا الديزرتيشن. طبعا مكتوب ان الديزرتيشن تقدر اذا الطالب مثلا او ان الكوميتي راى ان الطالب لازم ياخذ مره ثانيه، عنده خيارات انه في ماينر كوركشن ولا ميجر كوركشن، ولا في ميجر كوركشن وذ انذر ديفنس، ولا ميجر كوركشن without ديفنس. فعندهم حسب الديزرتيشن وحسب الطالب وحسب الراي الكوميتي في اللجنه. طبعا في الكومبرهنسيف في الديزرتيشن اذا كان الكوميتي طبعا الكوميتي 5 ممبرز فور، اذا كان درجه الطالب باس اقل من 4 الطالب لازم معاه وظيفه خبره في الاختبار. هنتكلم عليه في السلايد الجاي ان شاء الله. طبعا هذا هو الادفايزر كوميتي ممبرز. بالنسبه للاورال كواليفاينج اكزام 3 كوميتي ممبرز انكلودد الادفايزر من الديبارتمنت. بالنسبه للكومبرهنسيف 5 كوميتي ممبرز. فبالنسبه للفايف انكلودد طبعا الادفايزر، عندك خيار انه اثنين منهم يكونوا خارج القسم، وشروط القسم تكون اتليست واحد من الكوميتي ممبر يكون من خارج القسم، سواء من قسم ثاني في الجامعه او من جامعه ثانيه او من شركات ثانيه. وانا انصح بالنسبه للطلاب حقون السكيورتي لان عندهم انترنشيب، فالافضل انه يجيب دكتور في شغال في شركه على اساس انه هذا الدكتور ممكن يسوي له سترونج ريكومنديشن، يسوي الانترنشيب في الشركه حقت الدكتور هذا. هذه افضل طريقه ان الطالب يقدر يسوي انترنشيب في الشركه من خلال الكوميتي ممبرز. طبعا بالنسبه للسمر انترنشيب والببليكيشن ما في شروط في الديجري. تفضل. هذه شروط ما في شروط. ايش هو؟ الامتحان الخارجي تجيب السي في حقته او يرسل لك السي في حقته او ترسل الادفايزر يتكلم مع القسم وياخذ الابروف، ولازم يكون عندك PhD.
طبعا هذا شيء اساسي، بس انه بالنسبه للموافقه لازم الدكتور ياخذ رسيب بس يرسلها للقسم، والقسم يكون الموافقه او الرفض حسب، بس غالبا يوافق، خصوصا اذا كان مع بي اتش دي ديجري. السمر انترنشيب والببليكيشن، الببليكيشن ما في شروط من كل الديجري، كمبيوتر ساينس ولا سكيورتي ما في شروط ان الطالب لازم يتخرج بهذه الببليكيشن معينه. بس سمعنا الفتره الاخيره انه يكون قانون جديد ان الطالب لازم يكون عنده ببليكيشن، بس لسه ما اعتقد. حتى القانون بس تكتب على طلاب. اوكي، حتى قانون هذا كويس، يلا خلاص انتهينا من هذه القضيه. بالنسبه للانترنشيب انه ما في يعني طالب الدكتوراه ما تشرط عليه انه لازم يسوي ببليكيشن، ما يجي ما ببليكيشن او انه ينشر بيبر، ينشر بحث. يسال عن القانون الجديد. القانون الجديد ان الطالب لازم يتخرج اذا كان كمبيوتر ساينس ديجري ولا سكيورتي لازم اتليست كم بيبر؟ عندهم تو بيبر؟ تو بيبرز لازم يكون ببلش. انا قبل اسبوع كان عندي والله بيسهل الامور. انا ما كنت متاكد صراحه، بس اجتماعنا هذا تناقشنا معهم قالوا وضع بينهم وين جواب ما في شيء سبيسيفيك، يعني ما في شيء سبيسيفيك وين جواب، يعني هو من الضغط الطالب وين جواب او تو. والله جواب صراحه صعب. هذا يعني مستحيل يكون وين جواب وين كان، لكن شيء انه مو افكتيف على الطلاب الموجودين. بس العلم مش الان مش قادمين السمستر الجاي الموجودين في القسم ما يشملهم هذا القرار. اللي بيجي قانون جديد. اي عهد. اوكي باستثناء عهد. بالنسبه للانترنشيب بس طلاب السكيورتي مطلوب عليهم يا انه يسوي انترنشيب خلال السمر في احد الشركات او انه يسوي ببليكيشن تو بيبر الاكسبتنس ريت حقهم 15% اور مور. عفوا شوف الاخوه لما تكلموا مع القسم عن الانترشيب على نقطه تسوي امتحان سكيورتي. ايوه نسيت النقطه ذكرتني. فبالنسبه للانترشيب عندك 3 شروط لازم تحقق واحده منهم، يا انك تسوي انترشيب في احد الشركات او تسوي ببليكيشن تو بيبرز الاكسبتنس ريت يكون 50% اور مور اور ليس. الشيء الثالث انك تاخذ الاختبار حق السكيورتي سي اي اس بي. شهاده اسمها سي اي اس بي، لكنها كلها اصعب. هذه اصعب. الاسهل انا كتبت لكم الاسهل الانترنشيب الاختبار سي اس بي بسيط، هو اختبار عن 9 عيال السكيورتي وتحتاج خبره عمليه مو اكاديميه، واختبار مدته 6 ساعات متواصله، نسبه الرسوب اكثر من 50%. طيب اتوقع انه خلصنا. اي كويشنز؟ في نقطه ثانيه هي بالنسبه للانترشيب. ايش تجربتكم مع الانترشيب؟ يعني ايش العوائق اللي كانت؟ العوائق انه اغلب الشركات تطلب كليرنس من الطلاب، واحنا انترناشونال ما عندنا لازم. فهذا زي ما قلت لك الطريقه الوحيده انك تجيب دكتور في الكوميتي حقك هو يسوي لك ريكومنديشن وما يبي يوقف الكرينس هذا، لانه يعرف الريسيرش. اتوقع انه ممكن هذا بس كويس. بس السكيورتي كمبيوتر ساينس ما عندهم اي شروط الشركه الانترنشيب. والله هذا جود كويشن، ما ادري عن شروط القسم، بس انه في امريكا كويس. والله جود بوينت. شركه مقاولات ولا اي شيء. ايش هو الاورال كواليفاينج اكزام؟ عندك محاولتين، اتوقع انه اتوقع محاوله واحده كفايه. اي لا صدقني كفايه. الطالب اللي يقدر انه يقرا البيبر ويفهم الكونتريبيو اكسبانشن اتوقع انه يعني هذه اسئله وش ايش هو الموضوع؟ هل هو ريليتد بالموضوع ولا لا؟ اتوقع ان الشباب يتكلموا عن هذا. ايش الفرق الاساسي بين البي ستودنت والبي سي كانديديت؟ البي سي ستودنت انك انت يعني طالب دكتوراه، يعني ممكن يمشوك ولا لا؟ اذا ممكن يمشوك ولا لا؟ اذا الامور ما مشيت في الاورال تمسك الباقي. لكن كانديديت لا، انت مرشح لمين الدرجه الا اذا في اكسبشن حصل انك انت حفظت ديزرتيشن كذا، او يعني انت اذا سويت ديزرتيشن زي مثلا اعطيتهم في البروبوزل يعني العقد اللي بينك وبينهم يو بروف الديزرتيشن يو ار سيف سايد ونو ون كان توك. ما حد يقول لك اذا ما سويت شغله فلانيه ما هي ممكن تكتب
البروبوزل لازم تغطيه بالتفصيل يعني. فاذا غطيت البروبوزل بالتفصيل ولا عليك احد. كانت مش مسؤولية ايش تفرق عندها. اعتقد في فرق من ناحية زي انترناشونال اوفيس لما تكون مش ستودنت ولا تكون مش كانديديت. لا السنه ما عندك ما عندها جامعات على عندك فرق مثلا خلاص ما عندك اهم شيء موارد ساعات وتسجل شيء. لا كانديديت فقط الانسان ما هي سؤال هيك هيك ما نقدر يعني لازم تسوي لانه مو لازم. قلت لك في خيارات، يا انك تسوي الانترنشيب او انك تسوي الببليكيشن تو بيبر على السيرفيس بيز يكون 50% اور لس. وانا اتوقع انه طالب انه تو ببليكيشن 50% اتوقع انه مو ولا صعب. يا الاختبار حق اللي هو اصعب من الدكتوراه يعني. فانت اختار الطريقه دي. في سؤال ثاني يا شباب؟ تفضل. بالنسبه للاكسترنال اذا كان من خارج كولورادو سبرينجز تكاليف السفر والاقامه ممكن سكايب. سكايب اوكي. والله جود كويشن. تفكيرك فاينانشال مره. ها شباب عندنا اسئله؟ طيب نشوف الناس في الفيديو. تفضل. شكرا. يعني صار يعني صار السلام عليكم. أول شيء أبغى أعرف كم عدد الطلاب دكتوراه؟ طيب عدد الماستر اللي حيختبروا كواليفاينج لسه ما سووا اللي حيختبروا ما سووا اختبار بسوي. اوكي كم عدد طلاب الماستر اللي حيقدم دكتوراه ان شاء الله؟ طيب ممتاز. طيب انا على اساس بدي اتاكد طلاب دكتوراه يساعدوني اي اسئله اي شيء. طيب نقاط سريعه احنا جلسنا استاذ عمر على اساس نقاط مهمه من خبرتنا في الكواليفاينج اكزام، وحطينا بعض النقاط انه ايش تسوي قبل الاختبار او ايش افضل طريقه للتحضير، وبعدين ايش اللي حيكون موجود في الاختبار لك، وبعدين ايش هم اصلا من طالب الدكتوراه. طبعا عندك اكثر من خيار نسويه في الاختبار في مجال الرياض، اللي هو انك تاخذ القواعد في 3.75 او انك تاخذ الكواليفاينج اكزام تسويه. ففي خيارات اللي هي اول ما تبدا الدكتوراه انك تبدا ريسيرش على طول، او انك تركز على المواد هذه على اساس انك تجيب الدرجه. فمن بعض خبره الشباب يقولوا انك تدور على ادفايزر على طول اول ما تبدا، وتبدا في الريسيرش على طول افضل لك. ما يعني فيها اكثر من راي، يعني انك تركز على المواد او تركز على الريسيرش. هذه تعتمد على الطالب ايش هو يرتاح معه. طبعا الافضل انك يعني اكيد دكتوراه طلاب الدكتوراه هنا كذا يقول انه تركز على الكور الالكتيف كورسز، ما يحتاج انك تاخذها يعني حتى لو اخذتها بعد البروبوزل ما عندك مشكله. فاهم شيء تركز على انك يكون عندك ادفايزر ويكون راضي على ادائك في الريسيرش. ليش؟ لو انك اخطأت في الاورال او في الكواليفاينج اكزام الريتن او الاورال يقدر يدعمك بمحاوله ثانيه. طبعا شيء مهم انه اوكي
هل اركز على الكور كورسز وما اسوي شيء ثاني؟ لا، ركز على الكور كورسز وفي نفس الوقت ركز على الريسيرش. تمام؟ فالليكتيف كم عدد الالكتيف كورسز؟ أربعة. أوكي، شيل منها ثلاثة اندبندنت ستدي، حيكون عندك تقريبا 2. واحدة. فهي الواحدة هذه تاخذ أي وقت، يعني مو لازم تاخذها في البداية. فأول ما تبدأ برنامجك حاول إنك تركز على الدكتوراه وتركز على الكور كورسز. طبعا زي ما قلت لكم إنه حاول إنك تنجز شيء في الدكتوراه أو في الريسيرش على أساس إنك تعمل سبميت لكم بيبر على الأقل، في نفس الوقت الدكتور يكون راضي عن الموضوع. طيب إيش أفضل طريقة إنك تعمل preparation للكواليفاينج إكزام؟ أول شيء لازم تجمع الماتيريالز اللي حتذاكر منها. الماتيريالز تلاقي السيلبس موجودة في الموقع تبع الجسم. السيلبس عادة هل useful ولا useless؟ هيكون useful إذا اكتشفت إنه والله بعض الشباتر ما هي موجودة. طبعا والأهم من كذا إنك تشيل السيلبس تتابع الدكتور اللي حيحط الأسئلة. طبعا هذه نقطة ثانية ومهمة، إنه لازم تعرف مين اللي حيحط الأسئلة. هل هذا الدكتور اللي موجود في السمستر هذا بيدرس المواد، أو إنه دكتور موجود في القسم؟ هذه أتكلم عنها عمر، إنه اكتشفنا بعض التريك اللي تصير في القسم. تجمع كل الهوم وركات التابعة للمادة، وهذا أهم شيء، لأن الدكتور حيجيب من الهوم وركات تبعه، أو إنه يكون الويكلي ديسكشن في هوملاند، صح؟ وبرضه الإكزامز، إذا قدرت تجمع الإكزامز الموجودة للمادة فهي اللي تعطيك إيش الدكتور يوظف الطالب. طبعا في بعض السامبلز الموجودة في الديبارتمنت هي تعطيك ايديا على طريقة الإكزام، فممكن إنها تفيد. نتكلم عن نقطة اللي حيحط الأسئلة. طبعا هي بعض الدكاترة الأسئلة هم نفس الدكتور اللي يدرس المادة، بس نفس الترم اللي فيه الاختبار، نفس الترم يعني. بس في بعضهم زي مثلا عندنا احنا الهوملاند هي باعتبارها في سكول ثاني في فترة الفيرس. طبعا اللي يمثل الاختبار هو التفكيري، فحيكون يعني ممكن تفكيره يختلف تماما عن تفكير الأستاذ اللي درس كذا، خصوصا في وضع طريقة الأسئلة. نفس الشيء الوجهات ايوه هذا كان مين يحط الأسئلة حقت المادة معينة، لكن فجأة حطها قبل بأسبوع. قبل بأسبوع اكتشفنا إنه حيحط الأسئلة اللي كان يدرس المادة في نفس الترم. فممكن السيلبس يختلف من دكتور لدكتور، فهذه إنه حتى القسم ما يعطيك إجابة مين اللي حيحط الأسئلة. لو جاء الاختبار وكذا، دائما الاختبار يكون في نهاية كل ترم، يعني ترم ويا يكون في بداية 100 أو ديسمبر، ولازم تأخذ الاختبار طبعا في لين أول 3 سنوات من بداية الدراسة. لازم خلال 3 سنوات تختبر إذا ما عديت إذا ما سويت. لكن ما أنصحكم تستنوا إلى نهاية 3 سنوات، يعني كل ما استعجلت في إنك تخلص الكواليفاينج إكزام الريتن والأورال بدري، كل ما كان في صالحك أنت على أساس تركز على شغلك أكثر. بنفس الوقت طبعا لازم تسوي سكجول، يعني ليش تحضر في الاختبار يعني قبل الاختبار بفترة كذا شهر يعني كذا تسوي سكجول للأربع مواد هذه، على أساس تحدد لكل مادة وقت معين باش تحاول تغطي الماتيريال حق المواد الأربعة. هي من خبرة، هل تخليها في سمستر واحد البلان تبعك
تركز انك تخلص الاربع مواد في السمستر، او انك تخليها مثلا على مدى سنه كامله وتقسمها. انا حاعطيكم فكره بسيطه بس عن طريقه عمل افضل طريقه، او اللي مشيت معايا بعد ما غلطت طبعا في المره الاولى. حط طبعا جدول، انا والشيباني كلنا نحط تقريبا 4 إلى 6 ساعات يوميا دراسه في السمستر. لكن السمستر كامل ما يكفيك ال4 مواد. تمام؟ ليش؟ لانك انت تدرس الماده الاولى، تمام؟ بعدها تدرس الماده الثانيه، تمام؟ اذا دخلت على الماده الثالثه حتلاقي نفسك ضيعت الاولى، تمام؟ فتراجع الاولى وفي نفس الوقت تدرس في الثالثه. تدرس تراجع الثانيه، تركز على الرابع، تبدا تدرس في الرابع. الاخير قبل الاختبار تدرس الثالث والرابع. انا للاسف ما قدرت اكمل الرابع اللي هي كانت الاتامته، فما قدرت اعطيها حقها في الوقت. طبعا هذه المفروض انها تكون اكثر من 4 شهور. فعندك هنا الاكزام لازم تكون مستحضر جميع ال4 مواد في نفس الوقت. حفظه زي حفظ اي مواد ثانيه، لانه انت لازم يعني تستحضر المواد هذه كلها في خلال 4 ساعات. فبرضه خلال الدراسه لازم تتعود انك تحل المشاكل بسرعه. يعني عندك مشكله تحاول تعمل تايمنج لنفسك انك تخلصها في 10 دقائق، ساعه، نص ساعه. النقطه الاخيره هي الاهم، اخر سلايد هذا. حنتكلم اوكي هم ايش يبغوا يشوف فيك؟ هل يبغوا يتاكدوا والله انك انت عندك البيزكس تبع المواد، او هل انت ادفانسد في المواد هذه؟ هي لا، هي بتوين. انه لازم يكون عندك اعلى من الريكوايرمنت العاديه. لو طالب عنده البيزكس ممكن يعدي وممكن ما يعدي، لكن اذا كان عندك اعلى من البيزكس تعرف تحل المشاكل الرئيسيه في الماده. طبعا انت لما تذاكر برضه تحاول تشوف كل شابتر ايش الاسئله الاساسيه، المين كويستشنز اللي كل العالم بيسالوا عنها، او تلاقيها في اكثر من دكتور شرحها او عمل لها تركيز. هي هذه الاسئله اللي حتجيك. يعني لا تخافوا، ما حيكون شيء صعب، لكن انت بس اهم شيء تعرف كيف تذاكر. في نفس الوقت ما تعطي اكبر من حجم من الاختبار انك تعطي اكثر من 6 ساعات في اليوم وتذاكر كل شيء من الجد للجد على الأقل. تقصد العمل ايوه، لانه اذا ركزت على كل شيء في الماده يعني ما لازم تعرف الدكتور ايش يبغى. الدكتور اذا كان بيدرس في نفس الماده ممكن تحضر معه بعض هذا المواد، بعض المحاضرات، على اساس تعرف كيف طريقه شرح وكيف طريقه واجبات. هذه مره مهمه. طبعا الاسئله في انواع، بعضها يكون صعب وبعضها يكون سهل وبعضها السب كويشنز. طبعا السب كويشنز هذا احلى شيء، تمام؟ لا طريقه. لما يكون عندك 3 أو 4 اسئله يكون سؤال سب كويشنز في فقرات، تمام؟ السؤال الثاني حيكون فيه مشكله، السؤال الثالث فيه مشكله. لو حليت السؤال الثاني والثالث واحد منهم كان خطا اخذت 50%، تمام؟ خرجت من الاختبار ب 50% ما عديت. لكن لما تركز على السب كويشنز وتجيب مثلا فقرتين صح وتجيب السؤال المشكله حليتها صح، اخذت 70%، عديت الاختبار. ليش؟ لان المطلوب منك في كل ماده 60%. 60% ما هي صعبه، لكن لازم تعرف انه عندك 3 4 مشاكل، ركز على واحده حليتها صح، هذا 50%. روح للسب كويشنز، حاول تحل فقرتين او 3. عندك طبعا اي احد يحاول لما يحضر الاختبار يعني يتكلم مع الدكتور لا اساس كيف يحضر الاختبار، يعني يعطيه يعني نصائح مفيده، يعني يقول على اشياء معينه وكذا. في نفس الوقت يعني
ان هم 4 مواد طبعا 5 كورسز، ومده الاختبار 4 ساعات، يعني محددين ساعه لكل اختبار. يعني في حاله مثلا المره الاولى عديت في 2 أو 3 بقيت واحده مثلا، فالاعاده حتكون ساعه واحده فقط، ما تاخذ 4 ساعات. او لو انك وصلت 200 حتكون عندك ساعتين فقط. هذه الفكره. بالنسبه للكويشن كانت البروبلم البروبلم كانت جزئيه ولا صح؟ ممكن يساعدني اسوي حل الكويشن؟ لا، هو ايش الاختبار؟ الاختبار احيانا في العاده هو حتى يعطيك 3 اسئله في بروبلم. كل بروبلم يعني فيها يعني يعني فيها فقرات، كل سؤال فيه فقرات. فمطلوب انك تحل 2 من 3 2 وتحل. فلو حليت انت بروبلم مع الفقرات حقتها كامله هذه 50%. حليت بعدين البروبلم كامله كتبتها، حليت منها مثلا فقره 2، فهذه تعطيك درجه النجاح. هذا اللي يصير. انا سمعت السؤال المفروض صح كله خطا. لا على حسب الدكتور. لا، صح على كل فقره، مو فقرات. لا لو كان مشكله على حسب تصحيح الدكتور. اذا كان والله شاف انك انت جاوبت نص الاجابه يعطيك نص الدرجه. لكن انا طبيت في هذا. ايوه يا عندي سؤال. ما مثلا ساعه او كلها يعني ساعه، كل ماده ساعه. لا بس انت تقسم او هو يعطوك 4 ساعات، انت قسم وقتك. هذا ورد يعطوك بدايه. ايوه هي انت شطارتك في كيف طريقه تقسيمك الوقت. يعني انت لازم تكون حاطط ساعه قدامك. انا شفت شيء جايب ساعه كبيره كذا حاطط قدامك على اساس تبغى تعرف انه بعد كل ساعه ما تعطي الماده اكثر من حجمها، لانه لو اخذت ساعه ونص هذا حيأثر على الماده الثانيه من وقت الماده الثانيه. لا في شيء ورقه وقلم ومحاي عندي في دراسه. الله نقطة مهمة أنا أشوف هي إن إذا وصلت لمادة معينة ما تحتاج تحقيق، ما تحتاج اي قلت على اساس انه لو بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الجزئية هذه راح أتكلم عن بعض النصائح اللي أخذتها من باب التجربة. It's a piece of advice based on my experience that I have. Maybe it's not perfect, but I'm trying to tell you. But it's what I think it's good for you people, and I hope that it will be helpful for you when you are doing your master degree and maybe your PhD also. So the first thing that I will talk about is how to build a good reputation when you are doing your master or PhD. So the first point we will talk about is how to maintain a reputation in the department or the university, and how to keep up and how to show up in the university, because that's very important, and I will try to explain why. So there are 3 stages of a student sitting, a PhD or master's student sitting in class. The first behavior or the first reputation that you could have is what it's a bad reputation, and you don't want to have that bad reputation, like by not doing your homeworks or sitting without doing anything, getting bad grades. Definitely for a master or PhD student, you don't want to have this reputation. And the opposite of this is you are having a very good grades, you are doing your homeworks, you are interactive within the class. That's a good status for the reputation. But unfortunately, most of us, when we start doing our master degree, we fit in this category, which is the professor doesn't know you. He just see you sitting there, maybe you are quiet. You are getting good marks, but
not really interested to the advisor or the professor that you are taking class with. So this is not good, definitely. This is good, but this is also somehow not good. You have to show up. So the first thing is to try to move from this status when you start to master PhD. You have to move from this status to this status. So you have first to know your professor. How is he thinking? What is his expectation? What does he like about students? It's not about good grades. People can get good grades by doing their answering the questions in the exam, but for example, they will not be able to do presentations. They will not be able to communicate in a scientific way. They will not be able to write up a paper. So keep in mind that in master and PhD, good grades, it's not everything. It's a good thing, but it's not everything. And there are some professors that they didn't get good grades, but they are great in research. So it depends on how you are. So try to be active also. Try to be known within the department. Don't constrict yourself within a class. There are some projects that's going on in the department. There are some presentations, activities. These are good way to start and build up a communication with your professors. You need that when you select your advisor, when you select your committee members. So how to get the attention? You have to get the attention. You have to ask questions when you are sitting in the classroom. You have to, it's like saying to your professors, hey, I'm here. I want to be a good student. I want to graduate. So you have to show up. You have to be interactive. You have to ask. You have to be asked. Don't look bored and sitting there looking at the laptop doing nothing. This is not good for your reputation. Try to start something. Try to think about new ideas and don't be afraid to tell others about it. Small ideas can lead to a good project. Can lead to a very good accomplishment at the end. Also, when you are working as a team, try to be leader. Don't be like at the side. Don't be like quiet. Try to be at the lead. Even if you are not the top leader there, but at least try to make something. This is good for your personality, but by the way, because the PhD student, at the end, he's targeting the academic position. He will be a professor, so you need these features or these things in your personality. Also, it's not just talking. Maybe we can talk, I can talk too much, but action, you have to do something. You have to do projects, you have to do something physical, not just talking. So this was just my, because we are out of time, so I have 15 minutes, so I will jump now to how to start your master thesis. This is based on my experience, so I think it's good, but you might adopt it and you can ask me if you are not feeling good about it. So I'll talk about 4 points: how to start, how to generate research ideas, how to select the appropriate supervisor for you, how to select your committee members. So first thing, when you get to your master or your PhD, don't expect that things will get easy for you. You have to build up skills. Without these skills, it's very difficult to do research in computer science and computer security. These are initial. When you are starting selecting your elective courses, try to select courses that will give you skills. So skills like programming is crucial. You have to write programs. You have to write programs. You have to write programs. Try to master one programming language for productivity, for fast productivity, like Java or .NET. You have to master that. You have to be powerful. At the end of when you do your research, most probably you don't have time to learn these skills. So while you are taking the classes, if you are not feeling that good about Java or .NET or something, try to sit down and take some online courses or something, or try to write down some programs. Also, mastering some sort of database management. Most of the projects need databases at the end, so they can be MySQL or MySQL Server or Oracle. So
there are a lot of projects that need you to design a database and store some data there. Data mining, for example, you don't have to master everything, but at least you know how to communicate with the database. Also, you need to know how to extract your data, because research is about gathering data at the beginning. So you need to know how to process text file, how to process HTML file, because you can't see it, you can't find the data on the HTML page, and you want to extract the data to your, for example, database. You need to have that skill. Also, try to read something about XML. XML now, most of the data is stored in XML these days, so it's crucial for you to do a project to know how to deal with these things. Also, I think most of us know how to deal with Excel and CSS. So that's a great, these are initial skills that you need to take, because when you do your comparisons in the experiments, you are comparing numbers, and you have to deal with spreadsheets for sure. Also, the writing skills and the reading skills, speaking skills also, how to do presentations. These are skills you will get them by practicing, not just trying to read. You have to practice. Don't be shy at the beginning. All of us, when we began, we were like hesitation, we cannot do this. No, don't be shy. Try to start. You will get better by time. So now, how I can start my research? There are two scenarios. The first scenario, you are already interested in the topic, but you may have the experience and you may not have the experience. So if you have the experience, go ahead and try to find out the best professors for you and select that course that you want to go on and do the research. If you don't have the experience, you have to get that experience somehow by implementing something. The second scenario, when you are not really interested in anything yet, so focus on courses, try to select, take a variety of courses, several courses in different areas. So pay attention to the presentation that's going on that classes, and try to attend presentation within the department. They will get you involved in something. And then see also what your friends they are doing with their master and PhD. Some of them start their research. See what they are doing. Maybe you will find something related to their work or something. Also, you can talk to professors. They might give you some advices there. So, how to generate research ideas? This is a general approach. So you can specify a general topic. It's wide. Pick a small part. Try to implement it first. Remember, we are talking now about master. How can we do a master project? So you don't have a master. You don't have to write your own algorithm. You start with an pre-existing algorithm. You implement it, and then you see if there is another implementation. Try to compare which is better. If you can enhance that algorithm, these algorithms, and you think that you can write down an algorithm that's better than these algorithms, you will have a thesis. If you feel that, okay, I cannot enhance these algorithms, you can, for example, if you are doing your master, you can convert that to a project, and you can graduate by converting from a thesis to a project, or you can select another topic. Now, how can I select my advisor? Selecting advisor is like marriage. it's like getting married. you have to like your advisor. Honestly, you will spend a lot of time talking with him. He will be angry sometimes. He will be happy sometimes. It's a human relationship in the first place. You have to understand him. Why he's saying that to me? What is his point? Why he's talking like this? This is very important. If you cannot understand your advisor, you are in trouble. You have to understand him. Also, you have to have the same interests. For example, if you are excited about network, don't select somebody who's working in NLP, for example. You have to share the interest with your advisor, because he will help you. He has a background about it. Also,
try to, if you need support, some of us need support. So try to select the one that will have more time for you. You need more support. Because honestly, there are the advisor, some of them will have more time than the others, so they will be more supportive for you. Some of them have like 20 students, like they have 20 master students. So that's, you will share his time with 20 other people. So this is a point that you must keep in mind. Also, you might have no choice, so select the best available for you and don't look at it like, I will not manage to do that. No. Try to understand them and try to avoid these problems in your team. So, how to select your committee? I have 1 minute, 2 minutes, okay. This is, you have to, when you are selecting your advisors, make a list. Before you go to your advisor, make a candidate for you. Order them. Like, okay, these professors know me, I take classes with them, I can communicate with them. Then talk with your advisor, because you have, the committee must have some sort of agreements. Don't select, like, there are some, we are human, so we might not agree with each other. So you want your committee to be at the same page, because people can get some arguments between them. So this is a very good point here when you want your thesis to go smooth. Also, don't take an advisor that a committee member that your advisor, for example, hesitation, or he said to you, this doctor is not within this area. Because he knows that, okay, this doctor is good in this area, but maybe not listening in this area. So be careful about that. Also, before you select them officially, go and talk with them personally. My name is Firas, for example. I do this and this. I would like you to be a part of my community. I have taken classes with you. Yoni, can you please be a committee member? This is very, very important. He will give you some thoughts about. That's it. We are almost out of time. So thank you so much, and I wish you a good luck in your life. Thank you. Thank you. It's our honor to have Dr. Zhu represent the Department of Computer Science. He's the chairman of the Department of Computer Science. He's world recognized in research and has a lot of publications. So he's going to share with us his experience. He's going to give us his valuable advice and comments regarding studying computer science, master PhD, also publication, and he'll be more than happy to answer our questions. So let's start from Dr. Zhu. Oh, okay. All right. First of all, it's my honor to be here. Truly, I was really impressed by the agenda, by the topics this club organized. And so, first of all, as a department chair, I want to thank you. And really, I think there are a lot of good initiatives in this meeting. Okay. So, my name is Xiaobo. I think many of you know. Or you can call me Joe. And this is, what I got last night. So I still keep this one. I have been traveling a lot in this world. And just this semester, I already had 40 international travels. And to Asia, to Europe, and to just okay. So to many places. But I haven't been in Middle East. And that's really the place I want to go. And I think there are many opportunities, for the PhD study. And not only is about this department research now is, the reputation is getting better and better. And we also have a growing department. We have faculty from different areas now. And just 3 years ago, I headed a research from 3 very talented professors, and including 2 National Science Foundation career awards. Oh, I should have said 1, because 1 hasn't got it, but I think that he has a chance to get it.
And we are also searching for new faculty. And then this year we have a computer vision faculty coming. And the next year likely we are going to have a mobile wireless system and maybe security as well. Okay, so and also I think there are a lot of opportunities for you as well. We have a large community here right now, and this diversity will bring a lot of values to this department and to this campus. Okay. So it's not just critically right, but also practical. And I have many friends indeed, and later on I will also say I want to change my image in this community. I guess I have a name of tough, and maybe to some people, but I do have friends. One friend and I is a university professor, just endowed chair professor at University of Illinois at Urban Champion. He was from Egypt. And I have another friend, and now he is associate professor at University of Michigan at Dearborn. Dearborn has the largest Middle Eastern community in this country. And he is associate professor there, and I got a National Science Foundation award a couple of years ago. I think he was also from. And also, I just reviewed, not just in this year and the last year, I reviewed a 3 promotion case for a university called Al-Ghada in Jordan. And 1 full professor promotion and 2 associate professor promotion. And the president sent their package to me, asking for my opinion. Should this person be promoted to full professor or not? Should this person be promoted to associate professor with tenure or not? So I think now certainly I can tell you for I think for 1 case it was not strong, and for the other 2 cases I did just suggest recommend for promotion. And also I have 2 professors now, friends now are working in Qatar. The couple, both from North Carolina State, and they are on sabbatical, and this year they are visiting endowed professor in University in Qatar. And so I have been hearing a lot of good things, and also in terms of research coming up there. And those of them are working in, 1 in cloud computing, 1 in network security. So I may visit that place soon, I guess. So so that is, first of all, as a chair of the department, I want to say thank you, and also I'm really honored to participate. Then second, then is speaking as a professor in computer science, rather as a chair of the department. Okay. So now I'm heading the distributed sustainable and cloud computing lab, and I have been in university for 11 years. So my research mainly is sponsored by National Science Foundation of the United States, and also Air Force Research. Now, as I said earlier, I think I have a name of tough. Yes, I am. And on me, so yes, I also am. Picky. Indeed, I am. Why? Because I want my students to succeed. Okay, so last year I graduated 3 PhDs. 1 PhD now is with Microsoft as a manager and a researcher. 1 PhD quit her job at Oracle, because she found better opportunities after obtaining PhD with me in doing research in internet service and the cloud. And she now is with a company with stock option, and she's also doing postdoc with me. And another PhD I graduated last year, joined the University of Texas, San Antonio as a tenure track assistant professor, which is very rare. Because in this country now, if you want to be a tenure track assistant professor, you have to be really, really good. And he joined at Carnegie Tier 1 Research University. Okay, now he's already a PhD advisor with 3 PhD students there. So I guess some of you knew him, or more or less. His name is Gordon Lama. He was from Nepal and joined my group. I think 6 years ago or 7 years ago. It took him more than 5 years to be a fresh PhD and to be a professor. So it is really a hard journey, and if you read his PhD dissertation, autonomic performance and power control in virtualized data centers, in the preface piece, it's a really difficult journey, but it really pays off. And so he now his research is already funded by Rackspace, and he has 3 PhD students in University of Texas. In the final round of interview, I think last year UT San Antonio hired 2 assistant professors from more than 200 PhDs from the world, most of them from the United States. In the last round, they interviewed 6, including PhD from University of California, Berkeley. And I think you know it's Berkeley. Okay, but our PhD is able to beat Berkeley PhD. But it is hard, really hard. So
now, so I wasn't sure last year. So I kept at least 1 year of my research funding from National Foundation. I told Paul, go to the job market. I think now you are ready. After 6 years of working with me, I'm quite sure you're ready. But it's fine. Try it. If you delegate it, I will give you at least 1 more year to try. So I'm very tough to my students, but I'm also very kind to my students. So both. Okay, so I have a name of tough. So I want to, really to show my true image to this community. And because in the past, I think not many students from this community approached me. I think 1 or 2, a couple of them. So I think I maybe declined at least 1 or 2. And so far, I have a research group with 8 PhD students. Okay. So I already graduated 3, and the 2 indeed they can graduate anytime. Yan Fei, he has been with me 4 years. He already has 8 significant papers, including 5 as the first paper, as first author, including IEEE transaction on parallel research system, best paper award of the USENIX International Conference on Photonic Computing. He got the NSF Travel Award twice and the USENIX Travel Award 1 time. Why he is still with me? Because he wants to be a professor. He told me, I want to be a professor. Then I said, you are still not ready, based on my experience and my, standard. I know he has a real good shot, but not ready. In terms of writing, originality of research, still has at least 1 or 2 years to go. So I'm sending him to Argonne National Lab in Chicago, and I, certainly have a couple of friends working in different national labs and industry. So he will be there doing intern for half a year, and I hope he can expand his research in scientific computing in cloud rather than our traditional internet service in cloud. Okay, so our national lab has a lot of this actually high performance computing projects. So I think that, and Yan Fei, he also obtained this year's Outstanding PhD Student Award of the department. In the last 5 years, 4 of the recipients of the Department Outstanding PhD students came from my research group. So I'm very proud of that. So that is the outcome of being tough and supportive, I have to say both. So Porter was from Nepal, Srisha was from India initially, and Dennis is American. So that's my first 3 PhDs. Okay. Now I still have 8 PhD students. So including from India, from China, from the United States, but none from Middle East. So I really want to have at least 1. Right? But I think in the past I didn't decline 1 or 2, pre-farm students from 1 of you or 2 of you. So I tell you the reason, okay? Because I already have a large group. So I am also quite selective in getting students. Not only because I care about the student background, research, the foundation, the research interest, but also I care how much time I really can devote to it. Getting a PhD student to my group is not okay, give you a research topic and then work on it. No. For any PhD student, I have a commitment. I may fail a student, but at least after a lot of tries and a lot of help. So that's why I do not easily say, oh yes, I just come to my research lab. No. Once I make a commitment, that is serious. So I want help my student to succeed. Meanwhile, I am very demanding. So that's why because I already have 8, just like as you do any network bandwidth thing, the bandwidth is limited. When we only have 24 hours a day. If I work 12 hours, I only have 12 hours. So for any PhD student, I have to make sure I will allocate enough time working with the student. It's not rather asking you to register the credit hours with me so that I can get some benefits from the department evaluation or what. So this is, I believe a lot of professors in this department all devote a lot of time working with me. So I'm very glad that you are working with our department professors. Okay. So I'm just thinking as myself why in the past year I didn't, but I really want to have a PhD. Okay. So and plus now Yan Fei and Ben and Dao Zhao both are really in ready shape to graduate. The only reason I keep both is because they both told me they want to be either a professor or working in a research lab, like IBM lab, other national lab, or something. So that's why they asked, I will provide enough opportunity and time for them. So
particularly, now in this job market, if you want to be a professor, it's really tough. You have to really publish not only many papers, but all those papers are really good advances. Okay. So now speaking my research, I'm more working on a couple of areas. So initially I was from computer network, mainly it's computer network system. That is my core. But now, of course, expanding to distributed computing, internet computing, of course, cloud computing, and also I work on sustainable computing, power control, distributed sustainable data centers, and also scalable internet service architectures. And at the end, I say computer network security. That's another reason that I think one student approached me last year, so talking about network security, because so far my research hasn't been funded by National Science Foundation in security area, so I don't dare to say I'm a really great researcher in network security, although my students do publish a lot of good, I think not a lot, quite a few good papers in security. And so I think I have heard from your presentation, topics and all those things are important. So that's why also we have to find topic interesting to both the student and the advisor. Okay, so now third, then I think I want to speak as a scholar in general rather than a professor recruiting students to the group. Okay, so this is then I want to share with you, because I also got a PhD degree years ago, and it is a difficult journey. Okay, so many of you indeed knew I got a PhD from China. Okay? So then it took me a couple of years as visiting assistant professor, also all kind of postdoc. So it is really, and building a research career is hard. One thing I like very much about today's event is when you have this agenda, the title is not how to get a graduate degree from UC6. The title is how to do successful scientific research, which is great. Okay. Now, certainly, you all want to get a degree, but getting a degree is not just getting a degree; it is how to do successful research. So that's why I said I'm impressed. And I like this event and by what you are saying. And also, I can tell you are trying to help each other by providing a lot of detailed information to new students, and that's why I like it. I'm really impressed by this event. So, okay. So now, in terms of research, so speaking about successful research, I think that depends. Although I don't think everybody here want to do PhD. Right? So there are a lot of I think there's significant difference between doing some research and development. In general, I think doing research is to find either discover new knowledge and or apply some knowledge to advance the development. So that's why I am quite selective in getting students, because I think there is fundamental difference between doing PhD research and doing a general master research. I think that in general, doing research and development, getting master, that is the expectation of the master. Try to use some even not great ideas. Try to apply some knowledge to move the state of art a little bit forward. Okay, and I think that is enough in the master. But for a PhD, I think this journey is much longer, and expectation is also much longer. Okay, that's my general philosophy. Okay. So I think now what are really important to us in life? That's something we have to think very often. You are young, so I'm a little bit older or older than most of you. So what are the important things? Right. So because this degree can make us getting paid higher, that is a goal, which is fine, of course. Do we really have interest in doing original and demanding research? Do we really have guts to face failures? When I say failures, I mean when the paper gets rejected and rejected and rejected. Do we have the persistency? Hard working absolutely is necessary, but hard working will not necessarily
give you what you want. Okay. So now certainly we are not saying the world-renowned research, right? So we are saying good research. So, but we have to ask ourselves how much interest and how much effort, how much I want to pay. This is one thing you have to ask yourself. And the second, then also we have to know what are our strengths. I don't think, and every person, I think, every person is unique. Good in, excellent in some aspects, not necessarily as excellent in every aspect, right? So we are all, including myself, I don't think I'm that smart. So I think different area of research require different of kind of strengths. For example, if you really want to work on networking, I think you should be good in mathematical modeling. So because we have to quantitatively measure the performance. Now, coding is really relatively not that critical for certain area of research because we don't have this big test bed to do this kind of network protocol design. We are not a Microsoft unless we do have connection or our advisors are able to send us an intern to work in Microsoft or Google Research. Then we do have opportunity to touch those cutting-edge test beds to do real-world experiments. Otherwise, sometimes we can do simulation or animation. Okay, MATLAB, numerical tools can give us some results, but it is those quantitative modeling and analysis that will make the most important contribution of the research. Another area for them is cloud computing or computer system. Then programming is so important because without coding, debugging, digging deep, you cannot draw any conclusions. People in the community always will doubt. Oh yeah, some ideas. I can't believe it. Unless you show that it works. Okay? Show it works. Have it developed in a real test bed, in a real system, be it open source or middleware approach like in VMware. Something concrete you got to show me. Okay. So then this is, but in terms of approach, not necessarily this must be the optimal approach. Okay, we can show it's better than some other approach and a kind of new problem. So I think also in general, I think there are a couple of ways to really get our work published in good venue. I think in general people think, okay, when we do research, either there is a new problem, no one has explored it before, then anything I do is new, because the problem is new, right? Or the problem is well known, but I can find a better approach to it and show better results. Or some kind of hybrid in between. The problem is kind of new, and the approach I'm not sure if it is that great, or but it kind of works because now this time you have to convince the community that what you are doing is new. So sometimes people say, hey, what's the big difference between computer science and physics or some other area? People say, yeah, because in this area, problems have been, or math, problems have been there for 300 years. And then people try either to solve it or try to do it better. But in computer science, you guys always try to create new problems. And then no matter they exist or not exist, or maybe some problem will never exist. So that's somewhat because of the industry, right? So they always do new things, new hardware, and then then I want to have one, new software. Because of new software, new demanding, we have to upgrade the hardware. So that's also one of the reasons the computer, CS or computer engineering industry is so powerful. And also in research community now today, few universities dare to say, for example, in cloud computing, all universities are doing cutting-edge research in the world. No, of course, maybe MIT, Carnegie Mellon, but they'll have a lot of joint projects. Because you think about this, if the Google, Microsoft, they can invest billions of dollars in one area, they can do cutting-edge research, right? So, now this is a little bit too broad and too general. So now, certainly coming back to I think to PhD or graduate research in UCC. I think that for master research, I really think that this forum
from those students and what I have been hearing are really very helpful in how to choose advisor, how to have good reputation or have good image to the advisor, and organize the public, have the committee, and try to work on that. So I think for master degree program, I really don't have any concern. Okay, I think most of you or everybody should be able to complete it based on your hard working is enough. Now for PhD, hard working not necessarily is enough, but it is a must be. Otherwise, if the atmosphere won't work. Okay. So I think you're right. So think about what is the topic you like most. It's not just here, hey, my classmates or my friends, they're all doing security, then I want to do security. No, that answer is wrong, right? So, oh yeah, because security is a buzzword, everyone talking about security. Kind of true, because we want to work in an active research area, and which also needs more opportunities, right? So either finding jobs or getting research work published. So there are more conference journals in this area. But as I said earlier, you got to know what it is your skills and your interest. Do you like programming? Are you really good in maths? Right? All these things are important. And which one you are likely to conquer if you are not good in both? You got to find some niche area, right? And now speaking the research topics, yes, I think that every aspect has opportunity for you to do good research. But it is true that we have also recognized what the world is needing, the change in this computer or industry. Okay. So just using HP as an example, I think 2 years ago, back in May 2012, HP had a major reorganization, laid off 10% of the work of employees worldwide. So the reorganization saved HP in billions US dollars. And they are going to invest these billions of US dollars in 3 areas: cloud, big data, and speed. Now, these 3 areas are important. But however, you have to think, hey, what is big data? So everything is big data because internet information explosion, a lot of applications generate tons of data, social network, and so on. Then cloud. What is cloud? What really is cloud? Just like the name of cloud, kind of vacuum. So what are specific issues or areas in the cloud? Okay. So one way I really suggest, in general, I suggest to my students, because of course I know pretty well what are the best venues in this big data in cloud computing security. So choosing an advisor is important. Choosing the area of research is also important. But it is not based on who is easier to work with, who is nicer. Who truly is nicer depends when at the end you can do with the degree, rather than who you can get it easy with at the beginning. At the finish line, then that helps the difference. So now, I think at the agenda you also have the publication and so on. So having known your own interests, your strengths, the faculty you think you can work with, or you want to work with as testing, right? see how it goes, right? So then you have really worked on the concrete thing, getting the PhD or exam. I never talk about a written exam because I think that's default. Okay, so I don't talk about the written exam, but it is all things you have to work on. For the oral exam, so years ago we had 8 topics in written qualifying. I was one of the persons who strongly argued to reduce the number of written qualifiers. We were able to reduce from 8 to 4. And if you pass some topics, you don't have to retake the whole exam. You can just focus on those you didn't do well. But we did add one exam for the oral exam. We want to test, are you able to come up with some kind of literature survey, try to use your own words to classify the current research, try to narrow down, kind of pass, although not concrete, but this is the area I think I know something I want to work on. So that's for the oral exam. Right? So now, once to then it's the comprehensive exam, that's a proposal. Publications.
then eventually publications, right? So it's you having a degree from UCCS. I don't believe it will do real big thing to you when you either stay in the United States or when you go back to the countries you came from, if you are seeking for academic jobs. Now, if you are seeking for industry jobs, I cannot tell how important that are back into the countries you came from. But I think unless you are doing research job in the industry, otherwise it's really about development. Sometimes I tell my group PhD students, or when I interview the students who apply to join my research group, every year I got a lot of applicants worldwide. One question is, what do you want to be after you get this degree? I sometimes tell my students, if your goal is to go to industry to do good development and money, whatever, you not necessarily need a PhD. But having a PhD could be helpful in some situations. But it depends how research can play rather than this degree certificate, particularly in computer science. In some other areas, maybe math, if you want to be a teacher in somewhere, I think this certificate is important. But in computer science, it is about your research capability if you want to do research, right? Okay. So now back into research and publications. Now, I think many of you know that the department now has a new policy. Now, the new policy together with this new credit hour requirement, we are reducing the number of classwork for PhD degree here. But the computer science department make it specific. You got to have at least one selected paper. There are tons of conferences, tons of places you can get this paper published. Okay. Now, depends on what is the standard. I think there's really no absolute criteria, which is, but in common sense, most of the research, how to say this? So how you know this conference is good or not? Or when you submit a paper to this journal, journals computer science care, but not as much as leading in a major annual conference. But there are tons of conferences. Some conference you can get a paper published just if you are willing to pay the registration. And some conference, has a little bit of review process and the selection. And but in general, if you are willing to pay those 700 registration fees, you will get. Even so-called the selective conference, we in our department using 40% or 35% selection rate, which is more or less can say, okay, at least this conference is not just for money. So there are some academic rigor and review criteria. Now here is my thinking. So if you can go to Microsoft, there is a website. Microsoft does list top 100 in general computer science conference based on the citation, based on the years, based on the review process. On Wikipedia, you can also enter computer science conference. You can find 9 major areas, including operating system, architecture, computer vision, machine learning, and all those areas. It lists all those well-established conferences there. And not necessarily strictly, first one is the best, but in general, yes, it's quite accurate. At least I quite agree with that. Okay, in each area there. Now, as I said, depends what you want to accomplish. I don't think everybody wants to be a professor because in this world, I mean, at least in the United States, it's hard to be faculty member after that. But even you go back to the Libya, Saudi Arabia, where you come from, I think it is good to have good papers always, because as I told you. I reviewed the 3 promotion tenure packages for a university in Georgia. They are sending their papers, that big whole thing, to the people they think were established in this world, asking for their opinion. This has been a common thing in the United States. Always we send your package to external review. We don't just have internal review. Okay? We always send it. Now it depends where you send to. Sometimes you send to those top schools, maybe or very good school like Northern Carolina State, Ohio State, okay, because we really cannot think we are peer to MIT, right? So anyway,
I think it is important for you not only publish, but also focus where you create papers. So, so read, those lists from Wikipedia, from Microsoft. Also consult with your advisor. If you are working in storage, most people know Storage Fest is the best conference in storage, which is Usenix conference. Usenix usually has best conference for computer systems. ACM usually has the best or has better quality than most IEEE conference. But IEEE does have some good conference in certain area, and a very good conference in IEEE too. So should we try the best conference at the beginning? You should have guts at least sometime in your life. Now, and also I cannot speak to any other professor. In my group, I don't. I do not recommend that my PhD student go to the best conference, real best conference. There is each area, like in operating system, there is only 1 or 2 best conference. Each year in this world, there are only total 50 papers. That's it. That's a real top conference. How many people? I mean, otherwise, if you say if I have top 1,000, then you still can say top conference, right? Depends what the criteria you have. But why I don't recommend that my student go to real top conference? Different professors have different standard of what are best conference. Okay. As I said, in my viewpoint, in my life, I haven't been reached the real best conference yet. Although I already received the National Science Foundation Career Award. This is this country's most prestigious award to young faculty. But I still haven't reached the real tier 1. Because in the operating system, there are only 2 conferences. ACM Symposium on Operating System Principle and the Usenix Operating System Design Implementation. Each is every 2 years, and each only has 30 papers. So basically, top 30 each year. So I haven't reached that. Okay. Now, in communication, in networking, there is SYNCON, right? So each year there are only 30 papers. That's the best. And also SYNCRAPH in graphics. That's good. I think it is why I cannot speak to any other professor. Not only speak as my person, represent myself. If I haven't been able to reach that level, at least I want to encourage my student to try, because I hope my student will be better than me. But at the very first paper, we have to try a good venue. But how you know this paper has a? Some people say, oh, if you don't submit, it's already a rejection. Yes, but there are also a lot of good conferences. So this is a kind of thing you have to work with the advisor. Okay, find a real good start point. Okay, find a real good start. So it is easy to say, yes, submit a paper. But how much a professor or advisor can help you? That is very important. I sponsored 6 trips for Holland. He worked with me, has 8 major, I should say tier 2 at least, conference papers. He gave a presentation in 6 of 8. The other 2 he couldn't go because one was in Taiwan, one was in Canada. Right after he got an offer from San Antonio, he didn't want to risk the visa issue, going abroad and coming back once he already have the job offer. And I also have sponsored 6 trips to Yanfei, even international trips. And also, the first 2 papers are always revised with my students, word by word, sentence by sentence. Because to reach that major event is hard. So your standard should be high, your first paper. Okay, I didn't take my words wrong that, Joe said, don't try the best conference. No, I didn't say. I say there are a lot of real good conferences. You should know where your research quality is. Why? How? Ask yourself. When you do a research in this certain area, be web security, cloud security, storage, or machine learning, or computer graphics, whatever area you are working on, where you read the papers. What are the majority of papers you have read? Where they got published? Do you know how your work compared to their work? You have to know that. If the most paper you are reading from those tier 2 conference, which is good, all right, okay. Then if you think, oh yes, because now I have good understanding what these kind of papers are,
and how I can think my research compared to their research. Then you pretty much know where you can try. If you have never read the paper from FAST, I mean storage, okay, single time, that's the networking, okay, using like ATC or SOSP, you have no idea how big, how tough, how original those works are. Then submitting to there what you want to gain. Of course, you still get reviews, which is great. Those people often give you great ideas or critiques, which is fine, you know, so that you can test water, know what's your position. Okay, so I do encourage you to try the best conference, at least one time or two times. So the water is really best. It's person by person. Okay, so in my standard, it is really best. Okay. So I think that is really important. Also, try to be in the group meetings. I don't know what other people do. Every Friday morning, 8:30 or 9 o'clock to 11 or to 10:30 is my research group meeting. Okay, I do this unless I check. So I have senior PhD students presenting. Also, I ask new PhD students present as well, even it is difficult. At least that is a real good starting point. You can learn from your lab mates what they have been delivering. And also try to know what they have accomplished, then think about what you can move one step ahead. Okay. So these are really important. Okay. So I think I can keep speaking forever, it seems like. So I think I have a goal here, but before I finish, when I stay at UCCS, I hope I can at least graduate one student from Middle East and sending him or sending her back to Middle East as a professor. And also help him to do a good career, rather than just say, oh, now getting a PhD degree for 6 years. And also, the second one is harder. Having one more as a professor in the United States, that is hard. So far, I have been able to do one. And this department so far has been only in Tier 1 research university. Getting a teaching school is not hard, to be honest. If you are good in English, have some papers, you know, can teach, no programming, so I think that are okay. So I have been serving as program chair, general chair for more than a dozen IEEE international conference. So really these connections, I think it is important that you know what a conference will, you should identify a couple of venues in your area. This will be your major battlefield when you compete for getting your scholarly work, research, scientific research work published. You must know what they are. You can find those statistics about their selection rate any year and read a paper from them, then you know, okay, how good my research compared to them. Then that's really important. Otherwise, you don't know how deep the water is. Okay, in this research. Okay, so I think that's all. Now, a couple of minutes for question and answers. Can you talk about the requirement, the new requirement that the department for the students publishing the first requirement for each student? Current department require is at least one. At least one, okay, don't take the words because we don't want to put a number there. Because they have been exactly, and also depends on where you get published, right? So, and some people even, and which I more or less agree that sometimes we really don't need to have this number there. It's because we already have a committee, right? But we put this requirement there. On one hand, is to make it clear to all students what will be the minimum expectation. Also, how you are going to write a bigger dissertation, 200 pages. This is a PhD dissertation. Not that you can get something from a book. Most of them, words by words, sentence by sentence, figures by figures, table by tables, will be your research results. And how having some good paper published will make it much easier. I usually ask my students to have a really good one because I even haven't reached that goal. Great.
in general, I think if you have 2 or 3 better 3 papers, you really can have a dissertation in shape, multiple aspects, right? So chapter by chapter. At least you have 3 chapters. Then plus introduction, plus conclusion, plus state of the art, you have 6 chapters now, right? So I think but we recognize the difference between different venues, applications. So we didn't want to put a specific number. We only say that it's a minimal at least 1. So then that is, you know. But as I said, coming back, getting a PhD is important. But what are you going to do with this PhD? If you want to use this PhD and research going back to an academic life, do you think? I mean, depends on really where is this one, right? If you're single column, single graph, one is really great. Otherwise, what does this one do with it? Right. Okay, so we have a question regarding as a viewer. Yes. What's their expectation? I mean, as a viewer, what's his expectation? Okay. How do you meet Very good question. You know, it is really hard to. It can always be debatable. What are the criteria? What are real good conference hard? So back to your question. This is really the peer review thing in the other way. If I am the reviewer or program committee member, then I in general would expect this paper should meet my average expectation of my average research. That is the baseline, right? If I think that this paper is just like my class project report, rather than my will I get published, then I usually become more negative about this. This is one general perception. Now, but the more strictly review criteria cannot say, oh, because I'm a professor in Northern Carolina State, then if this paper is coming from UCCS, I'm going to deny that because UCCS is not here to Northern Carolina. That's absolutely wrong. Now, in principle, we review the paper based on the scientific methods. What problem you try to address? Is this problem important, or is a fake problem? Okay. Now, is this approach original, or it is redundant, or kind of very minimal incremental, or something everybody knows? Then how significant the outcomes are? And in principle, we do research because we want to push the literature one step ahead, right? Even this is a very minor step. So I think that's a general expectation of the review process. But individually, it can sometimes be even random. Some people really are picky. Because they think that this is a real good conference, I just cannot convince this paper is deserved to have a show in this event. I'm not convinced that this paper is top 100 work in this year's organization in this world, or top 100 in Qualcomm in this world. I'm not convinced. Then they will try to say no, right? That is another thing. And the third is what I learned from a distinguished professor. He the chair of the Ohio State and ACM fellow, HB fellow. So this is I talked to him. I think he made a good point. He in an event he had a similar question to in a research PhD kind of meeting. He told his students, in this conference, you have to know who are TBC members, program committee members. That's the conference like USENIX annual technical conference in system. Okay, not only they're from MIT, Berkeley, Northern Carolina State, or what's. So this pretty much can give you the kind of idea. What are program committee members, where they came from? This is the standard that they are looking for in this conference. Doesn't mean, because this program committee, they are all from Ohio State or above, then I shouldn't try. No, that's wrong. Okay. Second, read the most year's paper published in this conference. Find out what are the majority of the audience publishing there. If the majority of the audience publishing there also are from those elite university, research university, then that is also their standard that this work has to be peer to them. Okay, so that professor said, okay, if my student always publish in a venue that most papers were published or authored by those research universities like Ohio State, Purdue, Michigan State, Arizona State,
then my research or my student research now in general is peer to those PhDs in those universities. That is absolutely good point. That's my feeling. I agree with that. And important continuously publish in those venues. That Ohio State, Northern Carolina State, even higher school like UIUC, UT Austin, those kind of computer science. Rarely, sometimes Berkeley. Then his research can be seen as a PhD peer to PhD from Berkeley, UCLA, or Purdue. That's a really good point. So you should know where are the majority. I think there's an event. I think one of you got a paper in a conference in Stanford in a couple of weeks, right? So I'm in security. I'm not very sure, but I think that should seem to me it's a reasonable good conference. Because in security you do have IEEE privacy security, Usenix security, and ACM computer communication security. This top 3 conference, period, no doubt. So these are 3 always the best. Then you also have a number of conferences like Dependable System Network, DSN, NDSS, intrusion detection, and a couple of 5, 6 really good conferences too. That conference is not there, but it is building the career and the reputation. So pay attention to who are the committee members, who are the program chairs. So can we have people with background experience? Sometimes you cannot recognize the conference. You list some conferences that other people list conferences. Can we have these like on our website or like through the email? I really don't think there is a universal kind of agreement on but in general, I believe there are. Okay. So as I said, go to Wikipedia, enter a list of computer science conference. You will see 9 major areas and maybe 18 smaller areas. Each area you do have a list of conference. And for example, the conference I'm general chair this year. I was the program chair 3 years ago. This year is the 23rd IEEE International Conference on Computer Communication Networks. I was the program chair when it was in Hawaii, and then general chair when it was in Munich. And this year is in Shanghai. I'm general chair. This conference has I see this as 2 or 3rd tier conference, and its selection rate every year is below 30%. And the track chair usually come from Michigan State, those kind of school. Rarely come from MIT. So so another, as I said, go to Microsoft and the computer science conference ranking. You will really know what a conference is. Third, work with the advisor. Now it is easy to know SyncGraph is the best in graphics, SyncCom is the best in networking, FAST is the best in storage, SOCC is the best in cloud computing, but haven't been able to see any of this paper coming out of this department yet. I hope people, I said I will open champagne if our professor did a venue over there, and I'm going to pay for that personally. It's a really great celebration because it really will be brilliant. But we don't have to get there to get a PhD. And as I said, in my life, I haven't got anyone like that, but I'm still a professor, right? And I still get a National Science Foundation Award. So it's really, we should try best, know where we are, try to do better. That's if you choose the scientific research as your career. Do I have a question? Yes. Sometimes you see like a conference, it's unknown. So I mean, can we depend only on the research rate for evaluating the conference? So to be honest, selection rate is one aspect, but not absolute aspect. Two conferences can have same selection rate, but one is over there, one is over here. But a selection rate at least give you some sense. Oh, this conference is not getting paper published just for registration fee, because we all know we need the money to run an event, and some conference maybe even not are for profit. At least you go for non-for-profit conference, right? Go for some selective conference. Go to general, as I said, Usenix for computer system security, ACM, and IEEE, right? There are also some other conference, IFIP, but often joined with ACM or IEEE. Okay. Now, there are conferences, as you said, there are conferences which have been 20 years, 30 years, 40 years. We all know
great. This conference, what they are, well established, right? So that's why I continuously encourage, even demand my students to go there. But there are some new conferences which are also great. So, for example, cloud computing. The best conference now is called ACM Symposium on Cloud Computing, which was founded just 5 years ago. So the reputation when it was just founded is not that known. How you judge it, if this is good or bad, or this has a potential conference? First of all, as I said, in general, if you come from Usenix or ACM, this conference in general, the quality is assured. Because ACM and Usenix have very high standard in approving conferences. So there is really no junk conference at all from ACM. Only conference from out of ACM, I think is okay, not that good. It's called ACM Conference Symposium on Applied Computing, if you have ever heard of it. Other than that, so far I'm convinced ACM conference are in general very good. IEEE, because it's much bigger, so it's harder, but they are great conference in IEEE. But at least there are some standard, minimum standard in terms of. Now back into the real new conference, this is my opinion. Find out who are organizers. If the organizers in general, if they are MIT, Berkeley, Stanford professors, okay, then kind of we can, oh yeah, these are good folks organizing. Then look at who are PPC members, I say, program committee members, where they came from. If the majority of PC members are Google Research, Microsoft Research, then those Carnegie Tier 1 Research School or at least Ohio State or Purdue, then in general you can say this conference should be good. Selection rate, as I said, can be misleading. But so that's why it's really harder to come up with a universal standard. So that's why so much in this in academia, people rely on peer reviews or external reviews. If they told me, just for an analogy, they say in our university, we often look at the publications, where they get published, and the funding, and in many research school, research funding, for example, from National Science Foundation, NIH, which are nationally peer reviewed. Then people say, oh, your research is good. But they tell me, in Yale University or in Harvard, when their assistant professor goes up for tenure, permanent tenure or promotion, they don't look at how much money you brought in. Okay, what they do is they will. This is, I'm not sure if 100% true or not. Okay, they tell me, okay, though this year I have an assistant professor coming up for tenure. Then I will just send an email out to some Nobel Prize winners and member of United States Academy of Science or ACM fellows, at least ACM fellows, to ask them, hey, in your viewpoint, what are the 10 or 20 most talented, most successful young scholars in this world? Then I will get 5 to 10 lists back. If your name doesn't show up at once, then your case is dead. So that's general case, general perception, how people. So, but I think it's good to work with your advisor to have their opinion, but also you have to know, in this field, what are really good conference. I think it's not that hard to eventually figure out. As I said, read the best venue, find out what are your research compared to their research. This is the one, right? And also look at those conference, who are organizers, who are NPC members. Any more questions? Yes? Why some teaching members in the department doesn't focus on research on their courses? They focus on homeworks and exams to evaluate graduate students. Okay, so I think sometimes it's harder for you to teach, and often, I shouldn't say sometimes, in general, classroom is not to teach research. Classroom in general is to teach knowledge or foundations. So that's why we are reducing the number of coursework, number of classes that you have to do in your PhD. Also, we have some class which are class listed with undergraduates.
So for those class, we are talking about the principles, computer architecture, networking, those general foundations. But research, if you say a class is more customized or geared towards research, usually those classes are seminars. I think Dr. Jarrao is offering a data center cloud computing last semester, and he's also teaching this semester, I think. That class is very research oriented. Reading those papers from well-established conference, try to foster discussions, or hopefully coming up with some kind of new idea. But you don't know if this new idea or not. I mean, if you easily can come up with a new idea, usually this idea is not new. I can tell you. Okay, so it is. I think it's. I don't think that it's a problem with our curriculum because most, as I said, most classes are teach foundations and the homework because that's in initial stage. Dissertation. That's why in my group it is those weekly meetings, weekly paper presentation, and reading. Every time I push them, that are really for research. That's why in coming years you may see only 2 or 3 classes required for PhD students or dissertation. But I do hope you guys do good dissertation with your advisor so that you can get your work published and have a good career. Any other questions? I have another question. Some schools require PhD students to get a seminar class, 1 hour credit, and they provide information about your work. Yes, so what to do research on their qualifying questions. So why the school doesn't do that? We did have a discussion of this, and I personally agree with some other faculty's point. This should be the PhD advisor, or the group discussion, or this kind of forum that I can address. I don't think we need a 3 credit or even 1 credit hour for a couple of months to teach how in those general concepts. But it is harder now to come up with this curriculum. I think some schools, they do have these research seminars in specific areas. But I'm not very sure how many of them really have this 1 credit for forum. Oh, talking about what? Talking about it like what you already got through today's meeting, or something. So that's why we feel it's harder to come up with such a curriculum. But also we recognize the importance of having this information sharing with students. So I think that is more can be done in individual research groups with advisor. And that is more or less advisor's supervision because it's about research. Advisor has 30 hours, and here 45 hours can get 1 class left. In another, in order to support and encourage advisors, professors, supervised students, we do give course offload to advisors. If you have 45 accumulated thesis dissertation hours, you get 1 course offload. So for a PhD student, how many hours? 30 hours. So in other words, 1.5 PhD dissertations can equal to 1 class teaching for whole semester for 20 students. So you should bug your advisor for questions. Okay, you should ask your advisor to help you. You should ask them to help you revise your paper, particularly the first paper, word by word, and sentence by sentence, whatever they are willing to do. Right? So get much from your advisor. Okay, I think this is clear, right? So 1.5 PhD dissertation now is treated as teaching a 30 students class for a whole semester in our new workload policy, because we want to encourage our professors to supervise students, also meanwhile support students. But you have to gain that from the advisor. Of course, you have to work hard for that too, right? Otherwise, advisor, no, I think that every week you should submit some reports, right? Something. Any other? Yeah. It's a good idea to have orientation days
1 day or partly 20 days? That is a good thing. I will put this down. Yes, I think 1 day, or I think we did it one time last May. We had some, Pauline was there, right? I think Srisha and also Achana, was there. So I think that is a really good point. So like 1 day or half-day orientation event such as this, I really like this. Okay. So this is a club, right? It's not a formal club. And do you have faculty advisor as a club? Does this club have a faculty advisor or kind of associated? It's associated with the Saudi Cultural Mission. Oh, okay. No. In terms of those sponsorship, you can, that is all right. What I'm only saying is, do you have any advisor, faculty advisor? Yes. Okay. Okay. That's really great. Okay. So if you think I can, or another professor can be like Harry, can be helpful to this, including myself, I'm very happy to be a part of this. I think this is a really good example to this department and to this campus. How 30 students come up with such a great, event, really helpful with each other, tell them what to do in terms of I will use this agenda coming back to the department and say, hey, this club comes up so that they can know more about our graduate programs. So we really should look at this seriously and come up with an event that everyone can benefit. So, okay, so I think that is a good one. I will put it on my agenda. Okay? Yes. Is more of a request. I would like to have access to all the dissertations and published papers produced by faculty members and students. So now that is now first of all, it's doable. Why? Because those proposal is not public. Your proposal contains a lot of unpublished new ideas, right? So some students, they don't want to share because that's their proposed work, but not done yet. But by rule, all dissertations are public. Okay, and all their published paper, all are public, but not necessarily free. Therefore, there are two things. In order to get all PhD dissertation, there are two ways you can do. Go to library. You can find a copy. Hard copy. So you have to copy by yourself. You are not going to get the whole e-copy. Talk to the advisors. Okay. But I guess maybe we are not going to have all these dissertations posted at our website. I think Edward has been managing our website, which is a good thing, with some reports. So let me check with him on this. Okay. But in terms of papers, there are copyright issues. Okay. So it's not just we can download all these papers. But in practice, from any UCCS computers, you can download all papers from ACM and IEEE. So I think better work this out with advisor. I think there is a website in the department. That's what I'm saying. I think Edward has been maintaining that. You can access from yes. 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 It has the all it doesn't have everything, but it has some oral, I think oral reports, oral exam reports, and some. Yes. That's I think is the website I have been. Yeah. That's yes. What question you have? Yeah, I'm asking some talking about advisors and faculty members. Some faculty members think that students should start doing research after taking all the course, all the courses, and some others encourage students to start from the first day. Right. So what do you think about it? I think I cannot demand the professor what they want to do because all this supervision is mutual understanding and mutual agreement. So if either you don't want to work with this professor or you want to work with this professor, right? Then whatever you can agree on, then whatever they are. Okay. So, but my personal opinion is I think a PhD student should start working on research the first day. Okay, the first day. But how much time to devote to this paper reading literature, doing original research, even some experimentation, try to get results out, then that takes time. If I just, for example, if you are the first semester PhD student,
And particularly if you're paying yourself and I'm not paying you. So if the first semester or I say, yeah, read the paper, yes, I will ask that. That's my expectation. But if I say, oh yeah, first year get a paper published, if I say that thing, then I'm wrong. Because I haven't really worked with you, coming up with some good ideas, advise you, teach you how to do research, and then get this paper join the publish, rather than, oh, you get that's my expectation, you try to get paper published. No, that's the wrong thing. Okay, so often the first paper often is have my idea, even hold my idea. Then, but I just put the students in the first place, the first author. So because it's good to students when they try to find a job, right? So, but that doesn't mean really all my students are that great. It all takes so long. Gordon is of course a great student, and Yan Fei, they're all great. But a lot of effort they put on table, but also I put on table. I mean, advisor. Now, taking class is important. I think on one hand, some advisors may think, okay, if you don't have the important fundamentals, particularly as you came from overseas, we don't know if those fundamental class, the curriculum or training are really similar like ours. Sometimes people say, yeah, it's good that you demonstrate. Like I think you said you have good reputation in the class, so that you have someone say, hey, this is a good student. I asked that guy to join my group, and he said he maybe next time. So I think it's good that you can also did very well in the final exam. I was really impressed. But I think it's good that you get engaged the first day. Particularly, try to have a research group, join a group that has regular meetings, real regular meetings, and presented by advisors or presented by senior PhD students, particularly those people who are already published. Then you know what they are doing and what will be the expectation for you. Right? What do you? Sometimes you even can start with a paper as a co-author by doing some supporting research. So I think coming back to your question, I think both important. The one is having a good foundation. It is important, right? So that's why some advisors say, yeah, take some classes first. This is why I have a question. If I go to the classes first, it takes like 24 hours for classes, then start my research. Is that will affect the time I need for graduation? Absolutely. I think that the researcher shouldn't start the first day. But what exactly you research it, and that it depends. And how much time you develop on research, that also depends, right? So I know many of you also have families, and many of you also live in Denver. So this commute itself takes time, right? So so I think at the first semester, my advice to my students always focus on a couple of core classes. You have to demonstrate your strengths and also English, right? Be engaged in this community. So I encourage my students don't speak Chinese in the lab. Even I do have 3 or 4 students there. So even if it's difficult when you talk about some coding, those kind of things, it's just hard for you to put it in the English words. But I think you should try to speak English as much as you can, and also do good coursework. But meanwhile, you have to devote some time every week reading papers. So, but how much balance, then that is the student call, right? Given your situation, family, I think most of you don't work. Some students also work, but many of you are, we are really lucky, fortunate. I mean, having such tremendous support from the government, we're providing your tuition, and also some stipend, I believe, for learning at least for 3 years. I think that's what I know in the United States. So I think this is a really great opportunity, and also support to you. So, but you got to balance all this come out. But I think the first day, when I say first day, of course, I mean first day you, let's say first month, get into at least the group meeting with the research. All right, you guys. All right. That's appreciation for. Okay, can I have the picture? Sure, of course. Come close. Make sure. What is this? So
تعالوا اللي بيصورون يا شباب مكان جوياس. Let's wait a minute. So, but make sure you was in any pictures. Otherwise, I'm not going to take pictures. You make sure of that. Sure. Thank you. Okay, thank you. So, get my cards. Okay, it's break time now. We're gonna have lunch, and also we're gonna have open discussion. So if you have any question, you can talk to Dr. Joe individually, and this is gonna be happy to answer. شباب تعالوا يلا شباب عشان الوقت عشان الصلاة. يا شباب استريحوا ولا يمكن على بعض حسين وعبد الرحمن قاعد وين يا عبد الرحمن خل واحد تعال فراس ماشي بدري ابو علي يعطيك العافيه صورة الأول مشكلة هذا شيء بسيط للنادي طبعا تستاهل اكثر شوي طيب وعقبال سمعت
لا نقول هذا هو الاصل هذا اليوم
مبروك يا عم.
وضعي هنا في اللينك بعدين على الجروب اللي قلت عليه So I cannot speak. So you are here. Oh, you can speak. Yeah. So I'm 50% of that. It's only fair. I didn't hear yours. You don't want to contradict each other. It's broadcasting. It's not like post live. Yeah. So you're up very early. Okay, guys. Attention, please. Okay, we have Dr. Terry Bolt. So he will give us. I think most of you know Terry is a professor of computer science in the school, and he will give us a 15-minute talk about scientific research. So hi, I'm Terry. So the first thing about research you should know is when you're giving a research talk, you should dress up in a jacket and tie, which I fail to do. You should dress however you want to. There's a question about your research. But the most important thing about your research in the end run is related to dressing up. It's about respect. Okay? And the important thing about your work is not just what you do, and even if you can get it published, but what kind of respect you can get for yourself and for your institution from that research. That's the real goal of research, is to help society. And if you're not helping people, you won't get much respect. And so think about how is that going to happen. So for those of you who don't know, I started my career actually as a graduate student. Then I spent 8 years on the faculty at Columbia University in New York City. And when I started, I actually had a very different idea about research. And over the years, I learned some very important things. That's what I'm going to try and share with you, because I don't think I've including this in this part of the talk. So when I started, I was focused on very much on research and just what could I publish. And it was just publish, publish, publish. And one year, I was in my second year on the faculty, I was giving a talk in Europe, and I realized that the work I had done was the most significant work I had done in the area of information-based complexity, the area I was working in at the time. And I also recognized that there were only 15 people in the world who cared, and they're all in the room. And I'm thinking, something's wrong about this. I should be worrying about how much I'm helping society, not just whether or not I keep publishing this stuff. And I recognized I was among the world's best at what I was doing, which is part of what your PhD is. Right? You're the world's expert in at least this sliver. But that's really not a long-term career goal. That's not why you should be getting your PhD and why you should be doing research. You should be doing research to help society. In your part, most people go back home, and you should be trying to think about, how will my research benefit KSA? How will I help the people in the long term? Okay? It's not just short-term publishing. On the other hand, research is not just help people. I can work at the soup kitchen and help people, but that might not be the best use of the talents I have in terms of helping people. So you got to walk that balance. How can I make it matter? And how can I do the best that I can? So when you're doing that research, the first thing you have to worry about is it going to help people for you to do something that's already been done? Probably not. It's already known. It's already been done. Okay? If you do it better than that,
that helps people. Right? So you have to think about what's been out there. So one of the important things about doing research is doing your research in the sense of reading and staying up in the literature. Okay? I'm very busy. I've not enough time to do the things I'd like to do. I still read 50 to 100 papers a year, at least. Sometimes I will do more than that because I'm doing them for reviewing, and I don't quite count papers that never see the light of day as reading, even though I read them. If they're not published, they're not going to matter. But I probably read 50 to 100 published papers a year to keep up. And I have ever since I started. In fact, when I started as a graduate student, I was probably reading 200 to 300 papers a year. Okay? Why? Most of those papers aren't that relevant. But you don't know that they're not relevant until you've read them and analyzed them. So when you go to read a paper, if I'm going to read 300 papers a year, that's a paper a day. How many of you can finish a paper a day? Okay, so we have a problem here. So when I say read, the next question is how long do I spend reading those papers? Okay, for some of those papers, I will read a research paper the first time in under 15 minutes. Okay, now, I'm not normal. I have a reading problem. I'm actually dyslexic. I don't read well. But I can still look through the paper. And when I'm reading it for 15 minutes, you can be sure most of the words that were on those pages never entered my head. Okay? I'm looking at the abstract, I'm looking at the math, looking at the figures, looking at the conclusions, and the first question is trying to decide, is this paper something that is going to help me with the problem I'm trying to solve, or is this paper important enough that I should read it even though I currently have no use for it? Those are two reasons to read a paper. And I would say of the 300 papers I was reading when I just got my PhD, 2/3 of them at least didn't meet those two criteria. But I'd read the paper in 15 minutes and have some idea about what it was, and then I'd put it to the side and say, no, that one's not good. I was still looking for new problems and new things to do. So if you're looking for a new thing and you choose one idea and say, this is my idea, and that idea fails, you're in trouble. If you have 15 directions that you're going out in, and then you keep pursuing them all a little bit until you nail down this one is the right area for research. That's the direction you want to go. All that other paperwork, all those papers you read, even though they're not your research anymore, are an important part of your research. So in the sense that you're trying to figure out what problems to work on, what techniques to use. Okay? You need to be very well aware of all the other things that are out there and how to build on them. Okay? And you might not use it this year. You might not use it next year. You might use it 5 years from now. You may never use it. You're not going to know. But you shouldn't be looking at papers saying, this isn't relevant to me. Because until you've read it, at least for 15 minutes, you really don't know how relevant or irrelevant it's going to be in terms of where you're going. A lot of research is taking two ideas, one from here and one from here, and when you bring them together, you get a new idea, okay, something that no one else has done. So that's part of your job in research, is to be tilling the fields, looking for new ideas to pop up. Once you find those ideas, then you can plant the seed of new research and begin moving forward and doing that. And when I started, that part I knew. I understood that from my advisors. But what I didn't understand is at the same time how to look for what problems would have an impact in society, and also a little bit what problems would help me grow my career. And this is something that I have intentionally ignored from time to time, looking at a problem saying, no one cares about this problem yet. Okay? So I don't always work on hot problems. Most of my research has been, 2/3 of my research at least, has been in more the fringe areas of vision. When I started doing physics-based vision, when I did just after my PhD, almost nobody else was doing it. Now it's my most cited paper. When I started this stuff with biocryptographic stuff, and something to do with Attila, there were a few papers, but there weren't many. Now it's my third most cited paper. And so sometimes you're looking into the future, trying to think, where will the world be 5 years now, 10 years from now? That's stuff that I started in biocryptographics. I started in 2001, 2002. End of 2001, I didn't really start working on it until 2002. It took me 4 years before I had a paper in that area. Okay? That's the second lesson about research. Sometimes it takes perseverance. And in those 4 years, it's not like I did nothing. I read every paper that came out that was related to that work. I read a bunch of other things because I saw the privacy security problem with regular biometrics as a problem. And I tried at least a dozen different ways to solve that problem, all of which failed.
all of which taught me what doesn't work and why. So it's not a failure if I can learn from it. But it's not necessarily a positive research experience when you try this. I spend 4 months, implement stuff, run some experiments, and it's not better than the state of the art. If it's not better than the state of the art, it really isn't publishable. You have to be better than what the world already knows in at least one important dimension. I don't have to be more accurate then if I'm a lot faster than them. That's a different dimension. I can choose the dimensionalities of my research, but I have to be better in some dimension. And it took me 4 years to find some way to be better than was already known in that space and feel I made a problem. And now it's been a research area for me for a decade. So it's an ongoing thing. So part of research is also investing in the long term, both reading all those papers and attacking what I thought was an important problem was investing in the future. On the other hand, you can't just invent and hope that 4 years from now something works out. You all have 3 years to get your PhD in. Right? You have to choose some problems. So when you go to look at your problems, think of it as a little bit like choosing a portfolio or how you might plant a garden. You don't want to depend on just one crop. You want to diversify. So when you're doing your research, don't say, this is my one and only problem. Because if you don't solve that problem, you don't have much of anything. But if you work on 3 problems, one is your primary, one is your secondary, and maybe they're all interrelated, so you can relate them all to one good story. But if one of them fails, you're not completely doomed. And you might choose one problem that is a sort of lower level bar. You know you can do this. It's just not as exciting as if I can solve this problem. Don't not chase the dream of the big problem, but don't count on solving just the big problem. So your portfolio, your research portfolio, should have a couple of things that you're pursuing at the same time. The things you're solving now are good, but what are you working on that a year from now will be your research? That's again where that reading comes in. You're building up your portfolio of stuff I can work on next year. And you actually never know when one of those papers is going to turn out to be like, oh, if I combine this and that, now I have something new and interesting and exciting. So it's difficult. When I first started, I wanted to just focus on what should I be doing to make myself publishable in this one area. It took me a while to recognize that irrelevant reading, and for those of you who know me, I don't do much that seems irrelevant to me. It took me a while to learn that lesson of what seemed irrelevant at the time was actually very relevant long term. And I have to keep doing that stuff to keep my research going. So when you look at a research problem, ask yourself, is this a problem I can solve now, 5 years from now, 10 years from now? Of course, that's a really hard problem because if you're not able to solve it now, then you can sort of answer the question, I know how to solve it. But if I don't know how to solve it, how do I answer, can I solve it in 5 years, 2 years, 10 years? How do I begin to answer that question? Is there any ideas? How do you think you would answer that question? So when you decide to do something new, how do you judge how hard is it? You can never know. You can never know for sure, but what you can do is you can look to see who's done something near here. What's the closest thing to what it is I'm trying to do, and how hard was that? How long did that take? Okay? If you think about a research problem, it's going to build a new chip that takes guys at Intel or Atmel, or teams of 200 people, a year and a half, and that's what's necessary for you to show your research. That's not a problem you're going to solve in your lifetime on your own. Like, it's 200 man years or person years worth of effort. So you can still get some scope for what are related problems, and what does it take to solve those. That's the most you can do, but that's how you have to do it. You can't say, I don't know, therefore I'm not going to try. You can't let it, but you also don't want to chase something that's going to take you 50 years and you don't know. You can spend an hour a week on it for a while, for a long time, and then say, oh, now I have a plan. Okay. But plans of attack often fail, so you want to judge them by what are the related problems and what's going on. So the last thing that I learned about doing research throughout my career, after I started trying to do applied research, as I said, I got tired of doing things that were what now gets termed pure academic. I could publish it, people would read the papers, but not many people, and not many people would care. And so I started to have to look about how do I measure my own success in my research. Okay? How many of you have published a paper? Okay? How many of you know or have even checked how many people have cited those papers? Okay, so you have to learn how to start applying metrics to your own research.
Okay, the metrics when you first begin are not really exciting, but some of you might already have a citation. Maybe you don't. Okay, but you should know what's going on, what work is being cited. Maybe more importantly, in the fields you're looking at as you're doing your research, how many of you know how to check how many citations you have or a paper has? Okay, so you need to learn how to do that. Right? The cheapest, easiest tool, Google Scholar, is reasonably good, and it's a good place to start. You can go to Google Scholar, search, and find out how many citations a paper has. But that's an important tool that it took me a little while to learn, because back in the Stone Ages, we didn't actually have the internets. And finding out how many papers were citing a paper was really hard back before there were PCs. This is actually when I got my PhD. The IBM PC had just come out around then. I got in '86. So it was a lot harder. Today it's a lot easier, but I still find it surprising how many people don't know how to check on the number of citations a paper has, the quality of a conference or a journal. Does everyone know what a citation index is? Okay. So every journal, are you going to talk about this? Okay, I'll let you go. But it took me a while to learn the last piece of this, which was not just to know what my citations are, but I grew up on a farm, so I had very weird ideas. I went to a school where the scientists, many of them, including a Nobel laureate who I had for one class, had the attitude that the pursuit of science is pure. At least that's the way I heard it. I don't actually remember what they said, but I was hearing I shouldn't be trying to sell myself. I shouldn't be about business. I shouldn't care about money. Okay? It took me a long time to recognize that all three of those are wrong for good science. The last lesson for me that is still very hard, because it's not in my nature to sell myself or to sell my work, but it is very important for your research. As I started off, your research doesn't really matter unless it helps people, and it can't help people if they don't know about it. So one of your jobs in research is to get that word out, to make sure people do know about your work. Okay? And if you're looking in an area and you know who are the leaders in the field, how do you get them to know about your work? You have to think about that. You have to be willing to do the hard things of reaching out to people you barely know or don't know at all, whose names might have been on a textbook you used or on a paper you read, so therefore they seem a little bigger than you. And be willing to reach out and ask these people, I've got this paper, would you be willing to comment on it, ask them questions about their papers, begin a relationship with good people as a way of building up your own research reputation. Okay? And you can start with your PhD student. The biggest names in the field are either going to be willing to talk to you and help you, and you'd be surprised how many of them will, or they won't. But it isn't going to change instantly. Right? It's going to be building as you build up your career. You'll find one or two of them who might be willing to help you. People might be willing to serve in your PhD committee. For those of you who are in the PhD program already, right, you can have an external committee member. I like to try and get most of my students, but not all, to have committee members who are really good people at other universities. And the reason I do that is I could have some other random faculty on our campus be on the committee, but they won't help build this person's reputation. Even one other faculty in their field at some other university knowing about them gives them more credibility, but also gives them another piece in the network that might connect them to other people. And once more people know about your work, your reputation begins to grow, and that's an important part of your research. You don't have an impact until people are citing your work or using your work. You have to figure out how to make that happen. And even though sales and rejection are very hard, and it's very hard to hear the word no a lot, you should get used to it. It is the most important learning lesson you would get in research is most of your stuff will be rejected. Plan on it. Don't get upset when your paper gets rejected. Figure out, what do I learn from this? How do I turn it around and go out? Okay? Even if it was rejected because the reviewers did not understand it, it was your fault. Because it's your job to write a paper or to write your proposals so that they do understand it. And if they're not understanding it, it's not always their fault. Maybe they didn't even read it. Believe me, I've had reviews where I get furious and they haven't read my paper, and I can tell they haven't read the paper because they ask me questions directly answered in the paper. But that still was somehow I failed. The paper was too boring. The paper was too condensed. I didn't make the things that were important highlighted enough. Whatever. I have to figure out how to do that.
And sometimes it is random luck. Well, random luck happens. That means you just keep trying. If it's not you, it's not them, it's random, well, try again. Okay, so that's the last part about research, is I used to take it very personally, and I used to try and publish only the very best stuff and say, I'm not going to publish in not good venues, I'm not going to publish stuff. Now I recognize that it's about sales and numbers. And if I'm not trying to sell myself and get myself in front of people, they may not care about my work. And I shouldn't just try and say, here's the one best paper I can do. I am not, however, suggesting you don't work. But you will have work that you think is the best. And I can tell you, the best work I ever did has never been published. There's also a paper that was going to be with 15 people in the world. They already knew about the results. So I stopped bothering trying to publish it after the second rejection, because unless those people were the reviewers, no one else would have rejected it. It was an interesting theoretical result. So maybe not the best result I have, but the deepest theoretical sense. But no one cares. So I stopped trying. But it's also a numbers game. If I submit 15 proposals a year or 8 papers a year, I might publish 3 or 2. 30%, 20% acceptance rates, even among my peers, at least in my field of computer vision, the acceptance rates at our top conferences are 20, 25%. And lots of people are submitting them. I mean, I talk to friends in Columbia and Maryland. Most of them get the majority of their papers rejected. It's not that I'm not good and I'm here, or don't view this too personally. You'd be surprised how many people from MIT and Stanford also get their papers rejected. But they have learned one thing that many of us here have not. They submitted 8 papers to the conference. I submitted 2. Even if they only get 25%, they'll have 2 papers. I'll get 1 every other year. So there's a volume question that goes that research. It's not an excuse to say I want to do lousy work, but you need to, that's again going back to why you want to have multiple frontiers. Because one of those might be something that excites other people. If you only have one topic and one paper, then you really don't have too many choices of where to go. So now all of this may not make the most sense when you're a PhD student. You really can only have maybe 3 things in your thesis. But as you go to build your career, don't limit yourself when you're working with your own students to your ideas. Be broad enough to accept ideas that are not exactly yours. Let the students run with them, because those are more ideas than you have time to work on anyhow. If it's their idea, they'll move forward with it in a positive way. And broaden your research base, give you more papers, and make those kinds of impact. So there's a little bit of rambling from my own history about research. Questions or? Yeah, questions? Because we had like 15 minutes questions. What do you think good tools. I'm not sure what that question means. Tools don't make you a researcher. It's better to have a good background in programming. So I think you can be a good researcher independent of what those tools are, but you can only choose to work on the tools for which you have the right background. If you're not a good programmer, compilers is probably not the right area for you, right, in terms of your research, because compilers require programming. Right? I do believe that anyone who's getting a PhD in computer science should be a decent programmer. Why? Even if it's not important for your research, someday there's a good chance you'll be dealing with students for whom programming is their challenge. So if you have not yet mastered programming, and you're not a good programmer, take some of this summer, choose a project, and become a good coder. Okay? Learn to use those tools. If you don't know how to use automated tools for compiling, like Make and Automake, or Visual Studio's Build, and how to make projects that are complicated, go find a big project, open source project, and enhance it. It's the easiest way for you to get larger scale software skills, because you can't write a big project, but there's thousands of them on Git. Pick one that's related to your research, but don't just say I'm going to use it as a toolbox. Extend the toolbox for others. That'll make your work have more impact, but also you'll be surprised how much you can learn once you say, I need to make this do that. You'll learn a lot of stuff. I'm not a big fan of MATLAB as a tool. You guys, well, I haven't spent enough time in my lab yet, but for many years, MATLAB was completely banned from my lab. I now actually allow students to use it, but I found that it warps their thinking. They think about what I can do with MATLAB.
Whereas a C programmer doesn't think they can think, what do I do with C? But C is like such a bare bones thing, you can do almost anything. If you stick to what you can do in MATLAB, and limit your thinking to what toolboxes are there, what functions can I call, then you're going to be very limited in your thought process, which is bad for research. That doesn't mean MATLAB's a bad tool for research. It's only if you let it infect you and think, what can I just use? Okay? Lots of good research involves extending things beyond where they are today, which means you can't do it with a toolbox, because that's what's there today. If your research can be done by 15 lines of MATLAB, do you think many people will find it exciting and meaningful? Well, I mean, it's possible. It's not likely, because that's not much. So you have to think about how to do it. But the most important tool for research is the library or the internet. What else is out there? The biggest thing I find people lacking is looking at what is the state of the art. If my research isn't better than the state of the art, it doesn't matter. Okay? I have to choose what's in the state of the art and in which way I'm better. And nothing about other tools in the lab is going to help me do that. There is an advantage, however, to choosing state-of-the-art algorithms for which you can get direct code. And then the algorithm for what language you have to code in, well, that depends on what they coded in. Could be in C++, could be in Python, could be in MATLAB, could be in Scheme. They do all kinds of crazy languages out there. You need to know what language you're using in your research. Does that answer your question? What about saying about the MATLAB? If MATLAB gives you good results and they can concentrate on the other things, so why not? So the reason I abandoned my lab, which actually I did in '92, was because the students were coming to me during our meetings. They were thinking about what I can do in MATLAB. Okay? You shouldn't drive your research about what I can do in my tool. You should drive your research about what I should do to solve the problem, and then ask what tool will let me solve it. Okay? And the problem was it was too easy for them to go in and tinker and try stuff and not have a deep understanding. Right? By the time I go to code something, I know what I should expect the answers to be. But they weren't, because it was too easy to go play in that map and try stuff out and see, oh, does this work, does that work? You should have a deeper understanding of your research than that. That's why I'm allowing it now, because also the toolboxes in '92 were extremely limited. Now there's a lot more stuff you can build on, so it's also a little better to say, well, there is a toolbox. Back then, there was no machine learning toolbox. There was no image processing toolbox. They were just very straightforward. Actually, there was image processing, but it very limited functions. And so people were choosing linear solutions to problems for which they should never be thinking linear, because it isn't a linear problem. But MATLAB is good at matrices, so they would formulate it as a linear problem in the project. So that's why I'm allowing it now. But my caution there is more about don't let the tool drive your research. Let your research drive what tool you choose to use. What kind of profiles have you advised or have you ever published in papers, or it's the first time to publish a paper? So what kind of conferences? I mean, the quality, the level of the conference. So that's a tricky question. So it's not just a question of the conference, and it's not a question of your own work, that you've never published before. The question is, how appropriate is that work for that conference? And if the work is not appropriate, you're way behind the 8 ball. And so you can have conferences that are very good but theoretical, and other conferences that are very good and applied. And if you have good theoretical work and send it to the weaker applied conference, it may still be rejected. Right? So you have to be matching up your papers to their papers. My recommendation is read a bunch of their papers. So whatever conference you're thinking of going to, you should have read a couple of their papers and say, yes, my paper is like their papers. You should mimic them a little bit in style and whatever and feel that it's appropriate. Okay? My recommendation is you go for, especially in your first year as your PhD, go for the highest quality conference you can go for. Your second year, you're going for a high quality conference and a second tier conference. And your last year, if you're getting a little desperate, you're going to send something someplace that will get in. Right? There's always a place you can publish things. Now, I want to come back to the issue of conferences, because this is in computer science, conferences matter a lot. In other fields, they don't matter at all. Okay, in terms of quality of your reputation, in terms of your tenure, promotion, and the way universities view you, it's all about journals. Computer science is a uniquely odd field. And my understanding is that within your home institutions, for many of them, that computer science never was able to break out completely like they have a little bit here in the United States.
But conferences are more about getting your work out in front of people quickly. And there used to be a belief that conferences were faster than journals. Okay? But the world of publishing has changed so much that conferences and journals, in terms of time to publication, are often the opposite. So in the last 2 years, 2 of my most significant results we've been able to publish in journals faster than it took us to get them rejected from conferences. Right? And so you have to be a little careful. So you might not just be thinking of conferences, you should also be thinking about journals. When you look at conferences, some conferences allow you to submit the same paper to a conference and a journal. Others have a no dual submission policy. Hopefully, I don't know who's going to cover this anyhow, but if you can find a conference, if the conference you want to go to is good, and it allows dual submission, then my recommendation to you, even though it's not what I personally believe, and I don't do this, but I'm going to tell you you should, okay? And I don't do it, but I should have when I was younger. Submit to the journal and to the conference. Literally the same paper, maybe reformatted, whatever, because you increase your chances of getting something published early. Okay? As conferences have become more and more restricted, and journals are, but only do it if it's allowed by the journal and the conference. But then you have two chances. It is common in the field for people to publish a conference paper and a journal paper. It is normally published in that order, but it can go in the other order. But if your chances of getting in are low, and you try both of them, you can always change one after it's accepted to make the two different enough. But it's not a bad thing. It is an acceptable behavior, despite the fact that I don't do it. And my reasons for not doing it are because I believe it's bad for the field in the long run. But I don't believe it's bad for students. It's a problem when faculty keep doing this. Because for faculty, they should be focusing on making sure the work is going to have an impact. But when you're trying to help your students, you need publications to grow your record. I can't tell you not to do it when everyone else is doing it. And I'm a reviewer. I do a ton of reviews every year. I see it. I see the same paper. I've seen exactly the same paper, word for word, conference and journal 2 weeks apart. I'm reviewing them both, right? Now, it doesn't work out so well if I get to review them both, because I'm going to recommend one and not the other. But what normally ends up happening with that is, if the work's good enough, I'm recommending it for the conference and not for the journal, or the other way around. I've done both. So it's still your advantage to try that. So, does that answer your question? If you don't know how to check out the quality of a conference, under Google Scholar, there's a little button called Metrics. You can find out what's called the H-index for every conference. Are you going to show this? Yeah. Good. All the metrics. Good. So understand the quality of the metrics, but one word of caution that you won't find in those metrics. They'll tell you how many people are citing it. Are you also going to check about acceptance rates and how to find them? Okay, so you want to check those. Even with acceptance rates, and even with the metrics, you have to be a little careful because some conferences are so good, they've become completely self-selecting. So no one in their right mind submits a bad paper to SIGGRAPH. Okay? SIGGRAPH could have an acceptance rate half or a quarter of what it is if people would send papers to it. But they don't send papers to it. And actually, it's intentional. SIGGRAPH is one of the few premier conferences that is not double-blind. When I review for SIGGRAPH, I know exactly who you are. And they want to keep it that way because it stops people from sending bad papers. Because then you'll be publicly embarrassed when somebody calls you out on it. Don't know. But most conferences are double-blind, so you can send stuff in and hope that doesn't have a problem. So that's the only thing about looking at the metrics. Be a little careful if the conference is not double-blind. The conference might have a very high self-selection rate. But even for double-blind conferences, we often don't submit a paper that I don't think is good enough to CVPR. I'll submit it to a journal instead. There's another one? Yes. If you are my advisor, what are the things that you are in my proposal? In your proposal or in your thesis? Both. Okay. So I'll answer the question. I'll actually do the thesis first, and then I'll come back to the proposal. Okay. So what matters in your thesis is that you have explained your contribution to the field, which means, and my recommendation is your thesis has a section that explicitly says my contribution. Every paper should have a little section that says my contribution. You should make it really easy for the reviewers, the readers, the committee members to figure out what is your contribution. But your contribution has to be meaningfully stated in terms of advancing the state of the art. If you're doing something theoretical,
I proved this, which had been unknown, and had been, these people considered it an important problem. You're doing something implementationally. I solved this problem, okay, that no one else had solved by building an X. What I don't want to see is I built an X, because I don't care that you built an X. Right? I only care if X solves some problem that really matters, that other people wanted to have solved. Okay? We're a synthetic field of computer science. I can build all kinds of things. But what only matters is the things that I build advance the world compared to what we already know. If I solve a new problem that no one cares about, I've invented a new way of computing the amount of volume inside a soda bottle. Anyone care? Probably not. Okay? We have to be very careful how we phrase both our problem, but also how do we advance the state of the art. If there are 9 algorithms that people have used, and I don't compare against any of them, then my paper should be rejected. And that's the way I will look at a thesis. Now, you don't have to compare against all 9. You can choose 1 or 2 of them. You can compare, and the good thing is, it's your playing field. You get to say, here are the rules. Everyone else is focused on accuracy, and I'm going to focus on speed. Everyone's going to focus on accuracy. I'm going to focus on privacy. You can change dimensions that other people have ignored, as long as those dimensions are important. Size of soda bottles or not, privacy might be. But then you have to run an experiment that convinces me you really did that. And that's the last part. There's a lot of people that don't think about how to have an experiment that really draws a conclusion. If you don't know how to do a test of statistical significance about your experiment, then you need to ask and find out. How do I do an experiment that shows that my result is statistically significantly better than the previous result? If my answer is 10% better, is that good? I don't know, because if 10%, if the expected error is 40%, then 10% better is not much, because it's still within the margin of error. You've got to design a better experiment, do some other testing. So you have to think about how that's going to be. But the most important thing is that your thesis makes a significant contribution, and you have to define that and measure it. That's it. Now, with respect to your proposal, one step before that, the proposal is about showing 2 things. One, you have enough rounded experience to meaningfully try and answer the contribution you say you're going to do, and you have a plan of getting it. So if during the proposal you've not shown enough background, which in my view is generally about showing that you understand the state of the art well enough, right? And you don't have a plan that's how I'm going to solve the problem to make my things better. Some idea. Doesn't have to be shown. Just some suggestion of why this will be better and an experimental plan to do it, then you're still not quite ready for your proposal. Because you have to convince me that the proposal, in my view, is a little bit like, it's not a contract, but it's sort of an implied thing. If you do well in your proposal, and you do everything you said in your proposal, then we should probably give you a degree after you defend all that work. So we're not going to say, well, that's not quite enough, and then later on say, we're not going to say that's enough for your thesis proposal unless we think if you do all of that, it's going to make your thesis happen. So we want to see some confidence both what you're going to do and a plan of getting there. It is not to your advantage for us to say, yes, you're going to solve P equals NP, that's your thesis. You know what, if you solve P equals NP, we will give you a thesis, right? But we don't want to have that proposal unless you give us some idea why you're going to solve this problem. It's been open longer than most people alive. Why are you going to solve it? I have no idea, and then you have no idea, then we're not going to accept it as a thesis proposal. Even though it's a good and an important problem and would clearly be worth a thesis, you haven't shown a path to it. And so what we might be doing is encouraging you to spend a year or two wandering in the desert where there are no fruits. Right? You need to start. We need you to go in a direction where you have some chance of getting. Okay? So, one last one. The same question, but different. We said about the program cases. What do you have to avoid in cases that are affecting I'm doing my own because you may have 5 communities, everyone has different experience and different. What I have to avoid that's gonna affect me. So there's no answer. There's no end to the number of things you can do wrong. So I can't list them all. And it's not you, right? The number of things that can go wrong is just it's an unbounded question. But maybe the right way of answering this question is that for whatever committee you're doing, for whatever paper you're writing,
You should be trying to develop a mental model of what will those people ask me. And if you've asked yourselves all the right questions of what they're going to ask me, then you'll be prepared. If you're not imagining that they're going to ask me this question, and they ask you this question, then at a minimum you will be able to sit back and say, why did they ask me that question? And more importantly, why didn't I know they were going to ask me that question? So you should be preparing yourself by trying to imagine, what will Terry ask me? What will Rory ask me? Think about them, right? Now, I can tell you, there's no way to predict what I will ask you. My students continually tell me, don't ask me any hard questions. You should want them to ask you hard questions. The harder the questions they ask you now, the better they are preparing you for your career as a researcher. Okay? It's our job to prepare you, right, not to make this easy. So, but the flip side is, if you ask them what do they care about, and you talk to other people, you can get a feel for it. How many of you have attended somebody else's thesis proposal or defense or their oral exam? Okay? And for those, so you haven't attended anyone's? Well, then, see, you're not gaining the opportunity. You need to go. Okay. So one of the things you should do is the department actually announces it. Unfortunately, very often not until the day before, because people aren't done until the day before. But you should try and go to some of these so you get a better feel. I know that many students are absolutely petrified about these things, okay? And having a little fear is probably good. Being petrified is not. Okay? Our goal is not to fail you. If you are properly prepared, you probably won't fail. Right? You might get beaten up a little bit, because this way, the next time you'll be more prepared. But as long as I've been here, I don't think I've been to a single oral exam where people fail. Now, the next part of that is, you should ask your advisor, am I ready? If your advisor says no, I don't recommend you not listen to them. If they've been saying no 3 or 4 times in a row, we'll have a chat, make sure that things are okay. But the oral exam, especially for some people, seems to be like this big hurdle. Okay? It's not a book report. It is not, here's what these 10 papers say. It's about how they relate to each other, but it's not that hard to relate to papers. You should just sit down, here's the 10 papers, write a bunch of things. Here's what's related between them. Okay? I can guarantee you, other than your advisor, no one else probably knows those papers really well. During your oral exam, you're the expert in the room. Okay? Maybe your advisor, hopefully if your advisor said you're ready to go, you're good enough. The other members of your committee want to see that you know how to do research. That you've read the papers and you've analyzed them, not just superficially, here's what they said, but here's what the implication of this is. Here's how this one connects to that one, which is the beginning of research. Here's what the state of the art is. You read 4 papers in the same area. A common question that might come out is, so which of those is better and why? Why will that question come out? One, it's easy. I can ask that question about a topic. I don't have to know anything. I can listen, oh look, 4 talks. They're on the same topic. Which one's better and why? I don't have to know the answer. I want to see your thought process. I don't know which one's better and why, or maybe I do. But what I really want to see is, how do you think? How do you justify it? Okay? So you have to be prepared for questions like that and think about it. And even if you couldn't attend other people's, ask them what questions you can ask. You'll, among yourselves, have the Saudi Cultural Club's group of questions that have been asked. And once you've got all the questions prepared, you'll be better prepared for it. And all of them are good questions. Whether or not you get asked, you should be prepared for any of those kinds of questions. Well, I've eaten enough of the Phil's time. Oh. Everybody, come on He's my advisor. Okay. Thank you. Thank you. So everyone should come here to oral exam this summer. You will ask him a hard question. So your advisor may always ask you a hard question because they're bored during this talk. They know all the papers. They have nothing better to do than sit and take hard questions.
الصلاة 3 دقائق.
نبدأ يا شباب. يلا يا شباب نبدأ يا شباب بليز. اسماعيل. طيب يا شباب، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ايه عرفت خلاص. لا خلاص دقيقة. طيب يا شباب، في البداية صراحة أحب أشكر جميع الشباب على الحضور والتفاعل. صراحة جدا جدا اليوم بالنسبة لي يوم سعيد إني أشوف الشباب وجميعهم متكاتفين نحاول إن نساعد بعض، وهذا صراحة من أهم الأشياء، يعني بغض النظر عن دراسة جميع الأمور، معرفة الشباب والتعاون ومقابلة الوجيه الطيبة، هذه من أهم فوائد اللي خلال مرحلة التعاون. احب قبل ما ابدا اشكر اخوي وياد صراحه، مجهود جبار صراحه، ما قصر الله يجزاه خير في جميع الامور، في الاعداد، في التنظيم، في كل شيء. والله يستاهل. طيب راح اتكلم في الفتره الجايه، طبعا سوينا شفت شوي في الجدول، فيها مواضيع عن البي اتش دي الكومبرهنسيف اكزامينيشن، هذا خليناه في بعد البرزنتيشن حقي، لانه في ودنا نطلب منكم ساعه زياده في الوقت، لانه تاخرنا في البدايه، كنا بنبدا 10، ما بدينا تقريبا الا 10:30 او اكثر من كذا، فنطلب منكم شوي زياده في الوقت، تحملونا شوي. كيف؟ اوكي، هذا اللي الثاني راح اتكلم عنه. ببدا اول شيء عن الساينتفك ريسيرش. تعريف الساينتفك ريسيرش، مواصفاته، وش الاشياء الاخطاء الشائعه اللي الناس يعتبرون هذا ريسيرش هو مو ريسيرش. النقطه الثانيه راح اتكلم عن الساينتفك ميثود. الساينتفك ميثود، اذا لم تتبع الساينتفك ميثود فانت لا تسوي ساينتفك ريسيرش. طيب اذا يكون ريسيرش عادي ممتاز، راح اتكلم عنه في التفصيل. راح اتكلم عن تعريف الساينتفك ميثود واهميتها، ثم الساينتفك ميثود او الميثودز في الكمبيوتر ساينس. بعد ذلك راح اتكلم عن صلب الموضوع. هنا رتبت الخطوات هذه to fit all the people. ممتاز. الشخص اللي داخل في الماستر او في بي اتش دي ما عنده اريا، ممتاز، الخطوات هذه ان شاء الله راح تناسب. ممتاز. ونفس الشيء الشخص اللي حتى اللي مخلص البروبوزل حقه وجالس يشتغل، ان شاء الله هذه الخطوات هذه ان شاء الله فيها فائده. اوكي، ساينتفك ريسيرش. هنا عندي 3 تعريف للساينتفك ريسيرش. ممتاز. واحد من اكسفورد ديكشنري، كامبريدج ديكشنري، مريم ويبستر. التعريف الاول: الريسيرش هو the systematic investigation into the study of materials and sources in order to establish facts and reach new conclusions. التعريف الأول. التعريف الثاني: detailed study of subject in order to discover information or achieve new understanding of it. التعريف الثالث: careful study that is done to find and report new knowledge about something. التعريف الثلاثة هذه في two attributes مهمة. الأحمر. الشيء الأول أن يكون systematic investigation, detailed study, careful study. أنه الريسيرش لازم يكون دراسة تكون careful، بتمعن، بإتقان. ممتاز. الشيء الثاني أنه new، كل التعريف كلها new conclusions, new understanding of the knowledge, new knowledge about something، كلها new. ممتاز. طبعا هنا ما الجلسه اروع لازم تجيب شيء نيو، لكنه لازم الشيء اللي الكونكلوجن حق الريسيرش لازم يكون في شيء نيو، مو شرط نيو ثينك، ممكن نيو اندرستاندينج. زي التعريف الاخير، التعريف الثاني نيو اندرستاندينج. قد يكون انه النولج موجود، لكنه الريسيرش حقك الكونكلوجن حقه نيو اندرستاندينج اوف ذا كارنت نولج، لكنه لازم you need to produce something new. السلايدات ان شاء الله راح تكون قبل. ممتاز. characteristics of scientific research. هذه بعض الخصائص اللي تشوفها تعرف انه التاسك اللي قاعد تسويه هل هو ريسيرش ولا مو ريسيرش. الاول: start with a question or a problem.
اذا كنت الريسيرش حقك ما في كويشن او بروبلم اتس نوت ريسيرش او ساينتفك ريسيرش. لانه باي ذا واي ريسيرش كلمه مستخدمه باللغه الانجليزيه. كل شيء بتشتري سياره تسوي ريسيرش، صح ولا لا؟ تبغى تدور بيت جديد تسوي ريسيرش، لكنه هل يعتبر ساينتفك ولا لا؟ ريسيرش كيف؟ فهي الريسيرش في الحياه العامه تسوي ريسيرش، لكنه هنا نتكلم عن الساينتفك ريسيرش لازم يبدا في كويشن او بروبلم. حتى الريسيرش العادي لازم فيه كويشن. الشيء الثاني aims to enhance the current knowledge or provide better understanding of it. هذا وقتنا لازم يكون في شيء جديد. النقطة الثالثة follows the rules of scientific method. لازم تتبع الرولز للساينتفك ميثود. وراح نتكلم في التفصيل عن الساينتفك ميثود وش الساينتفك. يعني انه مو اي شخص يقدر يقول والله اوكي انا جبت ساينس جديد. طيب اذا ما اتبعت الساينتفك ميثود ما الساينتفك ميثود هذا نطلع ايفيدنس يكون في رولز. يعني اي واحد يبغى يسوي ساينس يتبع الرولز هذه. ما تبعت الرولز هذه الناس ما راح تعرف شغلك صح ولا خطا. النقطة الثالثة it's an iterative process. الريسيرش مو 1 2 3 4 5 6 لا، ممكن ترجع في نمبر 2 اذا ترجع نمبر 1 او نمبر 4 ترجع فيها iterative. ايضا النقطة الثانية often divides main problems into sub-problems. هذه من الكاركترستيك ان ما ناخذ البروبلم ك 1 بوينت نقسمها ل sub points. نقطة أخرى requires collection and interpretation of data. الريسيرش غالبا يحتوي على تجميع البيانات وتفسيرها. ممتاز. حتى لو كان بشكل بسيط جدا، مو شرط أن يكون داتا هيوج داتا، قد يكون شيء بسيط. Okay. So what's not considered scientific research? هذا good question. حتى انا سالت تيري وانا احضر قلت له ايش الاخطاء الشائعه بين عندنا احنا السعوديين والعرب بشكل عام، ايش الشيء؟ فمن اهم شيء انه it's not about building something. وهذا خطا شخصيا اقع فيه، انه وانا افكر في واقرا وكذا في الريسيرش ادور ايدياز اني افكر ايش راح ابني، ايش راح اسوي، ما انطلق من كويشن. وهذه لازم تنتبه لها. دائما وانت تسوي ريسيرش انطلق من سؤال او بروبلم، لا تنطلق من والله انا عندي السكيلز هذه اقدر احط هذا مع هذا ويطلع لي برودكت ولا سيستم ولا وات ايفر. اذا كان السيستم ما يحل مشكله او السيستم مو منطلق من مشكله او كويشن ما سويت ريسيرش. حتى لو كان جريت، يعني ممكن اسوي سيستم تعجز عنه 5 شركات، ممتاز كمجهول اشتغل عليه واتعب عليه وفي شغل وفي فن وفي كل شيء، كل المواصفات بيرفكت، لكنه ما في كويشن او انه اوريدي في انسر. ممتاز. فهنا ما سوينا ريسيرش. هو لازم تنطلق من البروبلم. حتى بعض الاحيان احنا نسويها ضمنيا، يعني ما وانت تشتغل ما قاعد تستحضر انك تحل مشكله، انه والله انا شفت الشغل هذا وشفت الشغل هذا. ممتاز. بعدين انا ممكن عندي مشكله، والله هذا الشغل فيه اكيورسي مو مضبوط، فاروح احاول اطور عليه. اوكي انت جالس تحل بروبلم، لكنه اذا كنت من البدايه انه جالس انا افكر عندي تولز كيف اني ابني something، قد يكون something اوكي يوزفول لكنه ما في ادفانسمنت للنولج. صحيح، مش ايديا، مو ساينتفك ريسيرش. السلام عليكم. اهم شيء يكون انه ساينتفك، انه ينطلق من ساينتفك بروبلم، انه في بروبلم، انه في الليترشر تلقى فيه بروبلم وانت جالس عم تتكلم عن الليترشر. في الليترشر يكون فيه بروبلم. اذا ما كان عندك بروبلم في الليترشر ما سويت. النقطه الثانيه it's not a process of collecting information from different sources. وهذه النقطه دائم المبتدئ في الريسيرش يعتقد انه والله انا جالس اكتب ريسيرش، انه والله اجيب من المرجع الفلاني من المرجع الفلاني، سوي بارافريز من هنا، سوي بارافريز من هنا، جمع الكلام مع بعض، يعني ريديوس ذا نولج. حتى بعض الايام كان انه السايتيشن ما فيها مشكله والبارافريز اتسولف انه ما في مشكله، لكنه المشكله ان يكون your research is about
نو يعني انه الريسيرش انه المشكله انه تكون انه انا هدفي اسوي كولكشن انفورميشن from different sources. information already there. انت تسوي جمعتهم في بيبر واحده. اوكي ممكن انه حلو شغل كويس ممكن في احد يستفيد منه لكنه مو scientific research. الريفيو بروديوس نتكلم عنها بالتفصيل. حتى بتكلم عن مشكله انه هذه مشكله حتى انا كنت اكتب بالسيرفي حق الشغل في الثيسيس. السيرفي صعبه كتابتها صعبه صراحه. انا اقول اصعب شيء في السيرفي. اصعب شيء اصعب السيرفي اذا كنت تفهمه انه تجمع بيبر وكلامه صحيح. انا هو سهل بس انه سهل تو جيت ات دان جود صعب. اجمع ريسورسز جمعت 4 ريفرنس ممتاز حطيتهم مع بعض وبعدين هذا البيبر يسوي كذا هذا البيبر يسوي كذا هذا البيبر يسوي كذا بعدين ما استوى شيء. ما في شيء جديد. هذا موجود كله النولج موجود. انت لما قدمت النيو اندرستاندينج ايه فهذا سمري زي ما قالوا بيان هذا سمري سنوت الانترتشيز. ايه هو اكيد هي انا بتكلم عنها السيرفي في التفصيل فيها سلايدات عنها لكن انا قصدي انه هنا السيرفي او الليترشر سيرفي هو يعتبر ريسيرش ممتاز لكنه اذا ما كان يقدم نيو نوليدج ما ريسيرش ممتاز. وراح اتكلم عن هذا بالتفصيل. بعدها it's not about rewriting existing knowledge اللي تكلمنا عنها. it's not about opinions of research. حتى لو كنت expert في الاريا حقك حاول انه تبني شغلك على scientific evidence not opinions. حتى لو انت كويس والحين بتجيب اخطاء هذه اساسا. الحين تجي بعد شوي بعد كم سلايد انه في ناس اتبعوا بدأوا يسوون ريسيرش بآرائهم وهم ناس كبار جابوا العيد مو عيد الشبان عيد الحمد السعوديين جابوا العيد صحيح. الحين نتكلم يعني شيء تضحك عليه وهو بيج نيم يعني بيج نيم نتكلم اسماء كبيره الحين راح تشوفها. فالحين دخلنا في الساينتفك ميثود. احنا قلنا انه الريسيرش او الساينتفك ريسيرش هو ريسيرش يتبع الساينتفك ميثود. حلو ركزوا معي. الساينتفك ريسيرش هو ريسيرش يتبع الساينتفك ميثود. ايش الساينتفك ميثود؟ a method to produce procedure that have characterized natural science since the 17th century. كلام هذا كله عموما consisting in systematic observation, measurement and experiment, and the formulating, testing and modification of hypotheses. كلام مفصل تفصيل ممتاز. كلام ترى قسمين. القسم الأول systematic observation, measurement, experiment. observation ألاحظ measurement experiment حلو هذا الجزء الأول. الجزء الثاني and formulating, testing, modification of hypothesis. حلو الحين بروح عليه بالتفصيل. خليني أضحك عليه. الساينتفك ميثود تبدأ من الأوبزرفيشن. خلينا نخلي كمبيوتر ساينس على جنب. خلينا نبدأ فيزيكس. فيزيكس حلو؟ عشان بس نفهم الموضوع. لأنه هنا نتكلم عن الساينس إن جنرال ممتاز. وفي أيضا ديبيت كثير ديبيت يعني في الموجود. هل الكمبيوتر ساينس ساينس ولا مو ساينس؟ في الحقيقة الكمبيوتر ساينس مو بساينس. هذه مشكلة يعني. لا هو صحيح. اوكي. فنبدا من الاوبزرفيشن. الحين انا عندي مثلا عالم فيزيائي عندي تجربه ممتاز في اللاب جالس وقاعد احط اشياء مع بعض ولا نقول الكيمستري فجالس اسوي مواد مع بعض لاحظت شيء لاحظت ظاهره معينه ممتاز ظاهره معينه هذه اوبزرفيشن شفتها بعدين اجي هايبوثيسيس اعطي فرضيه
والله الظاهره هذه سببها لاني حطيت هذا مع هذا بالكميه الفلانيه، وهذه تصير في اني واي، يعني اذا سويت الشيء هذا يطلع لك الظاهره هذه. ممتاز، هذا سببها. فانا اجيب تفسير للاوبزرفيشن عن طريق هايبوثيسيس. انا ما عندي دليل صح ولا خطا، ما حدد، اروح اسوي له تيستنج، سوي تيست على الهايبوثيسيس حقتي عشان بروفت. اذا كانت الهايبوثيسيس حقتي خطا ارجع واغير الهايبوثيسيس، ادور هايبوثيسيس فت شو اسمه الاوبزرفيشن. اوكي طلعت والله كلامي صحيح، اسوي بريدكشن على الهايبوثيسيس. الهايبوثيسيس تعطيني بريدكشن يعني الهايبوثيسيس تقول لي والله انه اذا حطيت المواد هذه مع بعض ممتاز يطلع لك الظاهره الفلانيه. ممتاز. فهنا جالس اسوي اشيك، اعيد التجربه واشيك هل الهايبوثيسيس حقتي صحيحه ولا لا، اتاكد 100% انه والله الهايبوثيسيس حقتي صحيح. في الكمبيوتر ساينس السيم ثينج، لكنه فهنا ايش اهميه الساينتفك ميثود؟ ليش؟ اهم شيء في الساينتفك ميثود تو شفناه هو شو؟ الإيفيدنس. الإيفيدنس. انا اذا قلت هذه اعطيتها هايبوثيسيس بدون إيفيدنس nobody cares. صح ولا لا؟ لازم اجيب إيفيدنس. فهي هنا كل عمليه الساينتفك ميثود مربوطه على الإيفيدنس. هدفها انه provide evidence based method. هدف الساينتفك ميثود انها تقدم لي evidence based method. ايضا it allows the researcher to reproduce the same result and the same conclusions. انا بعد ما اسوي اعطيت هايبوثيسيس وطلعت الريزولت وكل شيء وعندي evidence، اسوي ريبورت يا عالم هذا شغلي، وهذا الحين بعد ما هايبوثيسيس صارت بعد ما اثبتها فاكت او ثيري. فهي الحين خلاص صارت فاكت او ثيري، ما حد يقدر، انا اثبتها لين يجي واحد ثاني وينقض النظريه هذه. ممتاز. فهدفها انه كبروف انه يا جماعه هذا البيبر حقتي، هذا الساينس حقي، وفي كل خطوات 1 2 3 4 تبغى تتاكد دو ات يور سيلف. هنا في يعني ما حد يقدر يقول لك لا، صح ولا لا؟ aims to eliminate the researcher bias. sometimes انا ابغى اتخرج بسرعه، صح ولا لا؟ فاذا ما كان في ميثود واروح والله اعطي هايبوثيسز من عندي تخلصني وامشي الامور واسوي اكسبيرمنت واقول والله اكسبيرمنت، ما اعطي الناس وش اكسبيرمنت، صح ولا لا؟ اكسبيرمنت هذه اوكي هو هدفها. لو كانت الناس تمشي بريسيرش بدون ساينتفك ميثود ما قدرنا نقدر. حلو. فهنا انه نبغى احنا نقول كريسيرشر يور اوبينيون خليه على جنب، خلينا في الساينس. عندك بروف اعطينا بروفك، ما عندك بروف خلي كلامك لنفسك، مو ريسيرش. فزي هذا الشخص عنده اكسبيرمنت بيخلص، فواحد من العينات رماها، تمام؟ فيقول بعض الايام ريسيرشر عندهم يعني يبغى يخلص. في ناس عنده مثلا جايه فاند من مثلا من something و somebody يبغى يخلص يعطي ريزولت، فانا عندي الدافع اني العب ريسيرش او اني بخلص دراستي، فعندي الدافع اني اخلص يعني ما اتبع الساينتفك ميثود. كيف؟ ايوه بدون اي اوكي. في اي سؤال على هذا؟ ترى اهم شيء هذا الشيء. في اي سؤال عليه؟ الحين احنا بنجي كيف نطبق الكمبيوتر ساينس على الكلام هذا. يعني انا ممكن اروح من التكنولوجيات على طول على بدون ما اروح. لا هو هذا شو التستنج حقك اول شيء؟ انا شايف في رابط. هذا هو شوف حتى ترى فيها فاريشن، يعني لو ترجع تقرا في الموضوع في ناس يسوونها باكثر من طريقه، في ناس يشيلون البريدكشن يقولون على طول كذا 3 ستيبس، لكن هي البريدكشن هي عباره عن to use your hypothesis to produce the same results. هنا التست الهايبوثيسيس اشوف هي عندها هذه صحيحه ولا لا. ترى فرق بينهم بسيط، لكنه ان جنرال خلينا نفكر بالطريقه هذه. انا عندي شفت اوبزرفيشن واعطيت الهايبوثيسيس قدمت ايفيدنس. حلو. هذه الفكره.
يعني ما تسوي هذا ما تمشي على هذا السايكل كلها. هي سؤال صراحه حتى فوق مستواي. اقول لك انا قريت في الموضوع لكن يقولون هو ساينس هو الكمبيوتر ساينس انجينير هو ساينس. انت لما عملت التست لاحظت شيء جديد تبدا من اول ولا؟ هي شو خلينا نسمع السؤال مره ثانيه. تهام في الهايبوثيسيس طلعت البيت عملت تست لاحظت شيء جديد حصل يعني هذا اوبزرفيشن جديد اي فمعناته هو شوف انت اعطاك شفت كمل السايت تقدر تكمل السايت وانت تسوي اكسبيرمنت ممتاز عشان تو بروف سامثينج يعني ما اعملها اجنور اكمل برضه اكيد كل اوبزرفيشن تحاول تلقى لها تفسير. اكيد هو فولس ارجع للهايبوثيسيس. وهذا الريسيرش الحقيقي انت expected to iterate. احنا قلنا تو ان iterate في البروسيس. It's expected to iterate. ترجع مره ثانيه وهكذا هذه هي العمليه. سم. لا بريدكشن تنبؤ. اوكي احنا نجي للإيفيدنس. في الكمبيوتر ساينس غالبا في نوعين من الإيفيدنس. ثيوريتيكال ريسيرش ممتاز والإيفيدنس راح يكون ماث او لوجيك ممتاز. وهنا اذا قدرت اثبت شيء اثبت انه ديفينتلي ترو. ان خطوات اذا كانت خطواتك صح في الماث انت تثبت ان الشيء هذا ديفينتلي ترو. النوع الثاني من الريسيرش في الكمبيوتر ساينس اللي هو الامبيريكال ريسيرش. الامبيريكال ريسيرش او الاكسبيرمنتال ريسيرش انه تسوي اكسبيرمنت تو بروف يور هايبوثيسيس لكنه يور بروف اتس نوت ديفينتلي ترو اتس بروبابلي. ان تثبت انك تستخدم الاحصاء وتقول والله probably my solution is true or my hypothesis is true but it's not always true. It's accepted. إذا اتبعت rules it's probably true but not definitely. How about true? Both. Use both same word. It depends on. I think it. You start for I think it depends on your hypothesis. So some hypotheses need to be proven theoretically, and the other by experiments. Yeah. Yeah. But the answer would be in Arabic. You have to be careful experimenting. Most experiments can only disprove scientific hypotheses. Yeah. Most science is actually about things that are rejected. So if you make a hypothesis that my algorithm is no better than theirs, Not null hypothesis. the null hypothesis, then you can reject it. But it is much harder to prove that it's true. Even experimentally, you can't prove it's true. You can reject it as being unlikely. Yeah. But you know, it's not that you show it's not quite that you're proposing it's probably true. You're saying the null hypothesis is probably wrong, rejected. Yeah. Yeah. There's a slight difference in terms of how you. Yeah. If I am proving the negative, I need one example. Yeah, just to show experiment will be enough to be definitely. Yeah. You got the point? to translate just to. اوكي هنا يقول اذا انا هنا اتكلم عن البروف انه something true ممتاز. To prove something true you need to do it mathematically. اذا كنت تبغى definite solution لازم تستخدم الماث ممتاز. لكن لو انا بثبت شيء انه خطا ممكن الاكسبيرمنت تعطيني definite proof انه هذا الشيء خطا وهذا يسمونه النل هايبوثيسيس ممتاز. النل الهايبوثيسيس حقتي تقول انه الشيء الفلاني نيجاتيف او انه not true ممتاز.
لا هو سميناه الهايبوثيسيس. الهايبوثيسيس تقول مثلا فور اكزامبل انه والله اسوي هايبوثيسيس خطا ممتاز. هايبوثيسيس خطا واسمها الهايبوثيسيس، واجي في الاكسبيرمنت واثبت العكس انها صح. اجيب ون اكزامبل خلاص زي الماث يعني بتثبت انه شيء. ايوه هو لما تثبت شيء انه خطا تجيب ون اكزامبل عشان تثبت انه خطا. بس لما تثبت شيء انه ترو عندك شيئين، يا تجرب كل الحالات المحتمله، هذا ما تقدر تجرب كل السيستم كل الداتا. كيف؟ اوكي وين طيب زي قلت لكم انه في ناس ريسيرشرز بيج نيمز ما تبعت الساينتفك وطلعت اشياء شويه صارت مضحكه الان. شوف هذا الاول يقول computers in the future may weigh no more than 1.5 tons. هذا ريسيرشر ممتاز ما حطوا اسمه شكله مستحيل. computers in future may weigh no more than 1.5 tons. يقول في الفيوتشر هذا عام 1949 قال انه في الفيوتشر الكمبيوترات ما راح يكون وزنها اكثر من 1.5 طن. ممتاز. بس انه لو جيت رجعت له هل عنده هل تبع الساينتفك ميثود؟ هل جاب بروف؟ هل جاب شيء؟ هذا تقريبا اوبينيون. هذا اوبينيون. ممتاز. ايه اكزامبل ثاني يعني هذا يعتبر افتراض ولا افتراض؟ لا هو الان هذا انا اقول لك انه لا هنا يقول لك اتبع الساينتفك ميثود عشان ما تصير زي هذا. هذول خايبين. هم لا مو كلهم خايبين، يعني في ناس شوف مثلا هذا تومسون وايت نايبين معروف بيج نيم. ايش يقول؟ يقول I think there is a world market of maybe 5 computers. تمام هذا كلام 1934. فهو جالس يسوي بريدكشن للمستقبل، يقول والله في ماركت ممكن كبير مره 5 كمبيوترات في الفيوتشر. تمام. بس ما بنى نظريته، يعني نظريته الهايبوثيسيس حقته ما سوى لها بروف، ما تبع الطريقه العلميه. فهي ممكن هو الحين جريت سكولر يعني عالم كبير لكنه ما تبع الساينتفك ميثود. بس في سؤال هو قال اي شيء يعني هو برضه مو شور انه هو الكلام ده صحيح. اوكي حتى يعني انت حتى لو جيت تتكلم هو سكولر فالناس تقدر الكلام. فحتى انت سكولر حتى لو قال عليه اخ واحد ممكن ولانه اخذوا رايه ما هو لو اخذوا رايه مسلمه كان العالم وقفت ما في احد يصنع كمبيوتر. اوكي هنا واحد الاخير يقول heavier than air flying machines are impossible. هذا يقول ما فيه طيارات ما فيه. ممتاز. واللي قبله يقول ما في طيارات يتكلم عن الجراثيم يقول جيمس is ridiculous fiction يقول خيال علمي. ولا كلهم اسماء كبيره يعني مو اسماء كبيره لكن انت جيت تطلق حكم تمام خصوصا كاكاديمي كشخص يعني راي علمي اتبع الطريقه العلميه او امتنع عن ابداء الراي تمام عشان ما تجيك بالعلم. ممتاز. ندخل الان في الشابتر الثالث وفيه الاهم الامبيريكال ريسيرش بروسيس ان كمبيوتر ساينس. هنا خطوات للريسيرش بروسيس. طبعا هذا قبل ما ادخل في الموضوع هذا الساينتفك ميثود ارجع له شوي. الساينتفك ميثود ما في ساينتفك ميثود واحده، في different scientific methods. لكل فيلد له scientific method. كل هايبوثيسيس يناسبها scientific method في البروجكت. شيء يبغى له theory، شيء يبغى له experiment. ممتاز. فما في single scientific method. هنا it's not a scientific method لكن هنا steps. ممتاز. في ريسورسز عندهم اكثر لو تبحث عن الريسيرش بروسيس كل فيلد عندهم بروسيس معين. ممتاز. فهنا اخذت الستبس هذه وادابتد فروم سم ريسورسز وبحيث انه تناسب انا خليتها كطالب اللي ما عنده ريسيرش اريا يبدا من هنا. ممتاز. اللي عنده جنرال كيف تبدا ريسيرش كيف تشتغل ريسيرش. ممتاز. اللي عنده اريا ممكن يبدا somewhere else يعني ممكن من هنا فبنمشي عليه خطوه خطوه ان شاء الله وتوقف. في البدايه
identify a field of interest. هذا سؤال مهم. اول واحد ما يبدا يسوي ريسيرش اشتغل وين؟ اول security networking صح بضيع حسب الادفايزر. فهنا ما تدري يعني يعني لو شخص ما عنده اريا يبغى يدور اريا ممتاز. فهذه الخطوه الاولى انه شوف لك اريا ممتاز. راح نتكلم عن كل واحد منهم في تفصيل. انا عندي اعتراض حسب ما جبت وضع هذا الفاز مو معك على طول خاصه في الفاكولتي. انت لازم تدور الانترست لانه تبني الانترست كثير اصلا في الفيوتشر بعدين من تبدا لان هذا خلاص ليس ضيق في القرابه اللي ما تبني الانترست. صحيح. second step identify research questions. بعد ما شفت لك اريا وقريت فيها وتعودت عليها وعلى مصطلحاتها وعلى مين authors وعلى مين papers ممتاز. تروح شويه ديب وتشوف لك research questions عشان تبدا research اللي هو the question observation. تبغى observation يعني تشوف شيء في الريسيرش ممتاز يبغى انسر ممتاز. شيء ما حد مو موجود اي انسر له في الساينس او في الليترشر. بعد ما تلقى الانسر الكويشنز هذه تروح تسوي ليترشر ريفيو تقريبا هو الحين نجي الحين نحن نمشي عليه كل واحده اكثر من سلايد بطول في الموضوع هذا كل باقي كله ترى عن الموضوع هذا. بعد ما اسوي ليترشر ريفيو هنا ابغى اشوف هل الكويشن حق هذا فاليد كويشن، هل في احد حل الكويشن هذا قبل ولا لا؟ تاكد ممتاز. اشوف ايش الاعمال اللي موجوده في الليترشر وحاول تحل المشكله. بعدها شوف لي سام راجع طبعا يعني يكون الكويشن ما فاليد فاحتاج ارجع واشوف سيرش كويشن ممكن اطوره ممكن الكويشن يكون محلول ما في خلاص ارجع واشوف لي كويشن ثاني. او اذا كان والله فاليد اروح الخطوه اللي بعدها develop hypothesis ممتاز. hypothesis لو ما اطلع اليوم ولا بهايبوثيسيس ترى ممتاز. الهايبوثيسيس كلمه حلوه ومهمه. انا ابغى شفت الكويشن بعدين اقول والله اوكي انا بحل الطريقه الفلانيه. الطريقه الفلانيه تحل المشكله او الانسر للكويشن ممتاز. هذا الهايبوثيسيس حقي حلو. هنا يعتمد على كيف بتحلها. ممكن تفترض فرضيه يعني بس لازم يكون الفرضيات يسمونها educated guess. مو بس والله خلاص نسوي الطريقه هذه بحلها بالطريقه الثانيه. لازم يكون يعني عندك شويه نولج انه والله الطريقه البروبلم حلها بالطريقه الفلانيه. بعدين هاي البوزيس حقتي تكون انا بحل الطريق البروبلم اكس باي سوليوشن واي ممتاز. بعدها تست يور هايبوثيسيس هل هي صح ولا لا ممتاز. بعدها قبل ما اشوف انه صح التست هذا راح يطلع لي داتا ممتاز. الداتا لازم اتبع شو اسمه الخطوات الاحصائيه الصحيحه عشان اقدر اجيب الكونكلوجن. بعض الايام مثلا فور اكزامبل انا بثبت انه مثلا اقول انه الترافيك اللي هو نتورك ترافيك من هنا الى نيويورك اسرع من هنا لدنفر واجيب وان اكزامبل اسرع. بعدين اسوي بيبر اقول والله ترى من هنا هناك اسرع وهذا الاكسبيرمنت حقي وهذا الريزلت وانا طبقتها مرتين او 3 مرات ممتاز. او طبقتها مثلا في يوم في مشكله في اللينك اللي بين كلاود سبرينج وبين دنفر ممتاز. هل اقدر السبب انه حطيت نفسي في الموقف هذا اني اثبت شيء مو صحيح اطلاقا لانه لازم تشوف النمبرز وتتبع طرق احصائيه سليمه عشان اقدر اقول انه والله هذا كلامي صحيح ممتاز. وفي رول ثانيه يعني كل علم كل تخصص عندهم رولز يمشون عليها الاكسبيرمنت. بعد ما سويت كولكشن الداتا راح يكون عندي كونكلوجن البزنس حقتي صحيحه ولا خطا. صحيحه ببلش الريزلت. غير صحيحه ديفلوب نيو هايبوثيسيس. ارجع شوف لك هايبوثيسيس شوف لك سوليوشن ثاني حلو. النقطه الاخيره هذه نقدر نشيلها ولا ما نقدر نشيلها؟ من اللي قلنا نقدر نشيلها؟ انه ببلش الداتا. اوكي اللي يقول نقدر نشيلها يطلع
نقدر نشيل. سويت خلاص وعندي ريزولت واموري تمام وتبعت الساينتفك ميثود. هل انا لا يجب علي عشان اكمل ريسيرش حقي لو ريسيرش على الديبارتمنت خليت زملائي يدرون هل تتوقعون انه يكفي؟ يكفي؟ طيب اللي يقول يكفي بعيد عشان اجاوب على السؤال. والله لو كان يكفي ما كان حطيت. لا ممكن اشيله. لا ممكن انا حطيته ليش؟ حطيته عشان شو اسمه السكول يبغى ابلكيشن. لا انت اكيد في ريزون ما في شيء انكتب. اوكي حتى انا ما ابغى احد يستفيد ولا ابغى. اوكي اللي يقدر يقول اللي يقدر يقول شيء في الابلكيشن. واحد يقول انا احب الناس واحد اثنين ثلاثة يا سلام 4 نقدر نشيل. صحيح لكن الثيسيس لا الثيسيس يتسوي ابلكيشن يعني انت سويت ثيسيس انت تسوي لازم نسوي بروف الحين. طيب شوف انتم مرتاحين صح ولا لا؟ هاي اسمه حلو؟ يعني شيء الحين بتكلم عنه. دقيقة أنت سألت سؤال أنا كنت أفصل واحد ثاني، لما سألت واحدة من اللي في النص. شوف الواحدة اللي في النص هي علاقات مو ماتا بايب. يعني هي في الفكرة الجنرال إنه عندي ايديا جبت لها سوليوشن أو بروبلم جبت لها سوليوشن بروفايد شو اسمه الإيفيدنس. ممتاز. إذا in general إذا الثلاثة هذه عندك كويسة وفقا للرول الصحيحة يسوي يعني good يا رب. طيب السؤال هذا بنجاوب إن شاء الله ليتر. يقول لك ما لا يقال. اوكي اول شيء identify field of interest. تو عادل يقول شوف الادفايزر حقك وخليك معه. ممتاز. لو يسوي اي شيء خليك معه. اقول you should conduct your research in something you are interested in. طيب ليش interested in يعني هل هو لازم اسوي interested يعني لازم اني اشتغل بشيء احبه وانا مبسوط عليه ولا مو لازم؟ ما تعمل ما هو شوف زي ما قال حسب الظروف، لكن اذا كانت امورك في السليم وتقدر روح مع شيء تحبه ولا احد. ليش؟ لانك تقدر تبدع فيه وعندك يعني انت لو شغال في شيء ما تحبه اي هزه ترجع كويت على طول هونا لانك ما عندك باشن على الشيء هذا صح ولا لا؟ لكن لو انت مهتم في الشيء هذا وتحبه ممكن تقعد عليه ساعات وساعات وتخطي وتعيد وتخطي وتعيد. ممتاز. هذا هو الريزن. وايضا الشيء الثاني انك تعطيه وقت اكثر وتبدع فيه اكثر. الشيء اللي انت تسويه وانت مغصوب دون المغصوبه ما بالك ولا هاي صعبه. طيب لا هو فاهمه بس اوكي. هو الغصوبه ما فيها لبن. عزل الغصوبه ما فيها لبن صح ولا لا؟ انت يا عادل عندنا شاب عندنا نايفين عندنا اوكي. طيب عندنا بعض الايام ما يحصل لك انك تشتغل في الاريا اللي انت تحبها. ليش؟ ما في ادفايس. هذا كويستشن. انا اكزامبل جاي كنت اشتغل كريبتوغرافي ما حصلت ادفايس مناسب. ممتاز. فاضطريت اني اشتغل في الاريا بس انا الاريا حاولت انه ما اكون يعني اروح لاريا ديفرنت انه استفيد من الباك جراوند حقي وايضا اشتغل في شيء اكون يعني اوكي معه ما اكون شيء والله مغصوب عليه يعني كومبليت. يعني بعض الايام الطالب قد يكون انه مثلا ما عنده فند فيضطر انه يروح يدور دكتور ويعطيه فند. ممتاز. ويشغلهم على بروجكت حلو. فبعض الايام في ريزونز. بعض الايام مثلا الدكتور ممكن يغير الفيلد حقك. ليش؟ يغير جاي تشتغل معاه ويغير. في واحد شغال فيه ممكن جاء فانت على شغل معين. ممكن يقول انا والله مليت من التبك هذه شغلت تبك ثانيه. بعض الايام الطالب ما عنده كله كنترول صح ولا لا؟ في بعض الظروف تجبره. فانا ما اقول لك والله اذا اشتغلت في اريا ما تحبها خلاص ما عاد شيء كويس عادي. لا
حاول قدر الامكان تشتغل شيء تحبه، ما قدرت يمكن تحط على وقت. يمكن الله يجمع بينكم على خير. اوكي هنا possible ways to find field of interest. طيب انت جيت هنا تبدا مثلا في الريسيرش حق الماستر او في البي اتش دي وما عندك اريا، كيف تحصل اريا؟ نمبر 1 ريدنج، لازم تقرا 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 تقرا، القراءه اهم شيء. pay attention in new classes. بعض الدكاتره يدرسون كانوا جديين متمكنين في الريسيرش وهم يدرسون الكلاسز يطلعون بعض الافكار في الريسيرش. ممكن وانت جالس في الكلاس تسمع دكتور والاريا هذه مثلا يقول لك بوتنشال ريسيرش، فممكن تستفيد من الشيء هذا. consult active researchers، قد يكون عندك معارف ناس تعرفهم researchers في الفيلد حق نفس في الكمبيوتر ساينس، فانت تسالهم ايش رايكم، وين اروح في الفيلد، وين اروح اسوي كذا كذا، الجوريثمز اشتغل فيجن عاد هو جو انا بلازم بس بعض الايام لا مثلا بعض الايام انت شغال هو سد وقارب يعني افضل جواب بعض كونسولت اكسبرت، تروح مثلا تعرف واحد اكسبرت سواء دكتور في الجامعه وات ايفر في الخارج قبلته، فهو اكسبرت في الاريا، عنده يعني جود باك جراوند وعنده خبره، فتساله ايش الاريا اللي ممكن اروح دمها، ممكن فيها حاجه توبك فيها شغل، ممكن يعطيك سؤال. انت الحين لما تروح للكونسلت هل تدخل في العمل حقك ولا ما تدخل؟ لا هو بس انا اقول لك بس استشاره وين الفيلد، انا ابغى فيلد انا ادرس سكيورتي، ايش رايك وين اروح سكيورتي؟ انا في ودي اشتغل عادي انا عادي مسموح. ايه انا زي الحين لو قلت لي بعد ايش تبغى اقول لك والله في مثلا تبغى تمسك في اريا معينه فيها حلو شغل حلو، فانت تروح تقرا وتسوي شغل. ممكن شركات صح في شركات تدعم مشاريع بحثيه عندهم اوريدي عندهم البروجكت يبغون سيرفيس ممتاز، هذا بعد مو حطك هنا، هذا خلاص هذا جابك هنا خلاص يعني اعطاك كل شيء ف فيها فلوس فيها شغل ممتاز. طيب خلينا نسمع منكم، انا كنت بقول شيء في المقدمه، احاول انه اسمع منكم اكثر مما اتكلم لكم، لانه انا عارف انه في خبرات ما شاء الله، في ناس عندهم شغل وعندهم كذا وتجارب في الحياه، فشاركونا. How did you find your field of interest? Courses. Reading. تمام. Reading. Consult. ممتاز. Expert ولا researcher؟ إيه؟ أوكي. عادل كيف expert؟ كويس. ممتاز. اوكي السؤال الثاني، why did you choose your field؟ هل انت حبيته او انه دكتورك؟ دكتور عجبني السوشيال ميديا. اوكي حابب عجبك ممتاز. اوكي الان في احد عنده سؤال عن النقطه هذه؟ how to identify your field of interest. سؤال يا شباب، انا عارف انه في ناس كثير بنعطي وقت يا شباب، نبغى اسئله تكفون، ابغى اسئله اجاوب عليها يجاوبون عليها الشباب، نبغى اسئله، هي نقاش وحوار اكثر مما هو محاضره. تفضل. انا تو ما جينا بروبلم، لا احنا قبل بروبلم تو ما جت. انه موضوع الشركه خلاص ما تقدر تشتغل او اذا سوى يقول انا ما اعرف هذا يكون الشركه نهائي، انا ما اضيع وقت فيها. ايوه مثل ثاني يقول انه الناس السعوديه تقدر المنافسه معهم خلاص. صحيح. هو في مثلا في الماث تو فقط في الماث في نظريات لا تثبت، في مشاكل لا تثبت سنه ما حد حلها، فمو
مو من الحكمه انك تجي تقول والله اوه لقيت بروبلم خلاص هذا هو اللي ابغاه. طيب بروبلم 300 سنه ما حتحله. فيعني لازم تكون منطقي. الان انت عندك القدره، انا ما اقول لك لا تحل شيء صعب، لكنه بعض الايام المنطق يقول لك لا انت ما عندك باك جراوند، يبغى لها سكيلز، مو دائما يعني الامور تمشي سموث. فنقطه من مثلا قصدي هذا الفيل حاجه معينه صح؟ صح. هو سؤال الرياض ممكن ينطبق على كوتش. الفيلد غالبا تلقى فيه بعض الشغلات اللي ممكن تسويها كفيلد، ما تقدر تقول فيه فيلد كامل ميت خلاص ما في انهانسمنت، لكنه ككويشنز وكارياز ككويشنز كويشن او بروبلمز صح، لكن كفيلد لا. مثلا عكسيه يمكن هذا عن نفسي مختار نفس كل شيء فيه ليميتيشنز، كل شيء فيه ليميتيشن. يعني مو زي كلام ابو اياد انه مو دائما يعني انه يكون الامور كلها هذا الدرس كيف. بعض الايام يكون عندك اريا وتشتغل مع دكتور مو فاميليار مع الاريا تمشي امور، وبعض الايام تروح للدكتور وتغير الاريا حقك، فبعض الايام يريد يعني تودافس. انت تقول الان تصدق وقارب انت مضطر ما اوكي انا بشوفه لا على اسم الدكتور صراحه. لا اذا لو كان عندي دكتور في الديبارتمنت يقدر امشي معاه في الادرس حقي ليش اروح للدكتور ثاني صح ولا لا؟ لكن اذا ما لقيت والله شفت انا طريقي الوحيد اني امشي مع الدكتور هذا حتى لو غيرت الليله حقي ما اغير. لا هو اختيار الدكتور. لحظه انا عندي انترست في شيء معين ايام الباسل بغيت اكمل على الدكتوراه نفسها. المصادر اللي تقول عليها سويت له فليب بعد الدكتور ثاني بشكل ثاني، هذه تنقل في عمليه هو الانترست بس بشكل عام. هو يقول استفيد من الباك جراوند حقي وروح للدكتور الاقرب. يعني مو لو كان مثلا خلينا مثلا كريبتوغرافي ما رحت اشتغلت في مثلا فيجن ميتر فيجن ولا الجوريثمز شيء ما عندي خلفيه فيه صح اقدر اروح وممكن سنه اقرا في الموضوع اتطور، لكنه قلت اوكي افضل حل اروح اشوف اقرب شيء اقرب دكتور ممكن يمشيني في شيء استفيد من الباك جراوند حقي ما اكون كومبليتلي اضفت باك جراوند. اشتغلت انا كريبتوغرافي وبايومتركس مع بعض بايو كريبتوغرافي، فاستفدت من هذا في الباك جراوند في نص الباك جراوند عشان ما تضيع يعني كومبليتلي. احاول قدرت. ابو اياد نفس الشيء كان يشتغل في الويب سيستم الفيرتشواليزيشن، كان في الفيرتشواليزيشن ما قدر يكمل مع الدكتور نفسه راح وغير صار يشتغل بجانب اللي هي هيومن انتراكشن في الفيرتشواليزيشن. نفس الفيلد دخل عليه شيء جديد تعلم اشياء جديده بس انه في الاقل كصلب الموضوع موجود استفاد من الباك جراوند. اوكي بعد ما مسكت الفيلد الحين بس مسكت فيلد قلت انا بشتغل في الفيلد الفلاني ما عندك كويشن تبغى تسوي ايدنتيفاي ريسيرش كويشنز ممتاز. وهذا اصعب بارت. والشيء الثاني او الشيء الاهم الريسيرشرز اللي في العالم مميزين جيدين في الكويشنز مو جيدين في الانسر. انت اذا كنت قاعد تطلع كويشنز تشتغل تشغل ناس يعني حتى الدكاتره في القسم بعضهم جيد كويشن عندي كويشنز كثيره فاي طالب يجي يشغل هو يشغل يعني تشوفون الدكاتره الكبار اللي عندهم برودكتيفيتي ترى مو كلهم يعطون السوليوشن للستودنت يعطي الكويشن للستودنت بس ما يعطي السوليوشن وغالب الدكاتره ما يعطون سوليوشن. طبعا حتى الدكاتره ما يعطون كويشنز بس انه ان جنرال ما يعطون كويشن طلع كل شيء ان جنرال نقول ان جنرال الدكاتره ما يعطون كويشن طلع عند كل شيء. لكنه حتى الدكتور لو اعطاك كويشن ما يعطيك انسر راح تشتغل انت وتطلع انسر. ممتاز. عندك سؤال؟ انا كثرت قراءة البيبر اللي في تقريبا كل بيبر في ختامة ثانية تجي في بداية اليوم او فيوتشر بورد هل تقريبا تساعد على تقريبا كيف تفسر الناس موجودة النقطة هذه. اوكي
نمر عبر المسائل اللي بعد. Identify research questions, ideas, problems is the most important task and sometimes the most difficult. Research question comes from observation. وانت تقرا وانت تسمع فتح عيونك، لاحظ، شغل مخك. هذا ليش بطيء؟ هذا ليش سريع؟ طيب ليش ما حلوها بالطريقه الفلانيه؟ هنا تجي الكويستشن. هذه هي الكويستشن. هنا example is this good enough؟ قاعد تقرا بيبرات، قاعد تشوف شغل. هذا شغل كافي؟ في شيء تقدرون تسوونه افضل؟ can I do better؟ هنا النقطة اللي احنا نوقف عندها. هذه النقطة. ممكن اسأل كويستشن بس انه خصوصا الشخص اللي تو بادئ في الريسيرش يقول وين هذول ناس وين ببليكيشن تطلع افضل منهم، ولا مع الوقت تعرف انه ببليكيشن، انا اقول ببليكيشن فيه كثير مخربط كله بيع كلام، تمام؟ فلا تحاول والله انه underestimate yourself بناء على الاخرين. ممتاز. للاسف لانه الريسيرش ما صار فيه اشياء ثانيه تغري الانسان بحيث انه يسوي ريسيرش فور ريسيرش. فبعض الناس بيسوي ريسيرش فور ريسيرش، صح ولا لا؟ ف جود ريسيرش نوت ريسيرش ابى اسوي ببليكيشن. وبعض الناس اسمهم تساعدهم، يبغى برودكتيفيتي يعني ينتج لكنه مو منتج يعني جود ريسيرش. فهذه what if I use X instead of Y could it be better؟ جالس اقرا الجوريثم اي ابروتش اي هذا، فاسال نفسي طيب ليش استخدمهم بالطريقه الفلانيه؟ ليش ما استخدمهم بالطريقه الفلانيه؟ ممتاز. في مفهوم ثاني اسمه النولج جاب. النولج جاب ايضا يعتبر ككويشن. ممتاز. بعض الفيلدز فيها areas untouched ما حد جاها، قليله هي. ايضا تحتاج واحد يكون عنده مهارات قويه في الريسيرش عشان يقول والله الاريا هذه جديده. وانتم اليوم سمعتوا سب يعني شيء نقطه كذا صغيره حلو. اليوم سمعتوا زوج يقول انا اشتغل في ميلينكس حلو، بيقول اسوي ببليكيشن اني واي بتنقبل، اني واي راح تنقبل. ليش؟ انا استفيد ارت، انا افضل شيء خبير ما في احد. فهنا ايه فهذه حلوه اذا حصلت اليوم جاب نولج جاب ممتاز. اعطي مثال على النولج جاب، يمكن ما مو بارد مره بس يحاول نقرب الصوره. مثلا نجيب نفترض انه ناخذ من البايومتريك. تعرفون البايومتريك؟ ممتاز. البايومتريك نفترض انه انت جالس شغال تسوي ريسيرش حقك في النتورك فور اكزامبل، نتورك او في الفيرتشواليزيشن. حلو. فانت جيت في الفيرتشواليزيشن يحتاجون الاثنتيكيشن ميثودز. ممتاز. فشفت انه والله الاثنتيكيشن ميثود يستخدمون انواع محدده لكن انواع ثانيه ما جربوها. فاسال نفسي طيب بدل ما استخدم باسورد ايش السؤال؟ طبعا المثال ترى التوضيح بس مو يعني جود ريسيرش كويستشن. هل لو استخدمنا البايومتريكس في الموضوع هذا هل ريسيرش حلو؟ جود ريسيرش كويستشن؟ بعض الايام يس هذا ريسيرش ممتاز، هذا ريسيرش. مو لازم انه ريسيرش يكون يعني انه شيء something هو نيو الحين صح، نيو ما في احد يستخدم هذا، بس مو يعني نيو انه يسوي ادفانسمنت للنولج انه يخترع نظريه جديده ولا تجيب شيء هيوج شيء، لا عادي حتى زي كذا ليتل انهانسمنت ممكن. ايه هي شوف بعض الايام مع اسال السؤال هذا هل الحين موجودات السلايد اللي بعده خلينا نرجع ذكرني هذه الاسئله السهله. حلو. هل الريسيرش كويستشن سيجنيفيكانت ولا لا؟ فهل له اهميه؟ فمثلا تو يقول لك زي المثال انه اشتغلت في اريا فيها اللي مهتمين فيها بالعالم 12 شخص وانا كنت افضل واحد. هل هنا سيجنيفيكانت ولا لا سيجنيفيكانت؟ انت جالس تشتغل اولاد وشغل 12 شخص في النهايه فما في اهميه. انت تسال سؤال اول شيء هل
انا الان لو جيت ومثالي هذا عاطي مثالي بيس مثالي قلت بستخدم بايومتركس في الفيرجواليزيشن ما بدي كيس احد سالك اصلا عنه يهم ولا ما يهم ولا ما حد ولا هي مشكله اساسا يعني صح انه ممكن في مشاكل في الاثنتيكيشن بس انا ما حليتها بالبايومتركس ممكن في مشاكل في الاثنتيكيشن احلها بطرق اخرى بس اليوم انا طرحت السوليوشن ممكن اعقدها زياده فهنا اول شيء شو اسمه significant الشيء الثاني انه ناتري ما اجيب شيء بسيط فور اكزامبل خلينا ناخذ اكزامبل في الكريبتوغرافي في شباب توهم مختصين في الكريبتوغرافي انا رحت مثلا في مثلا داتا ستورج سكيور داتا ستورج ممتاز ورحت شفت بيبر من افضل سكول في امريكا والله مستخدمين الكونسبت حق مثلا دي اس ما استخدموا تريبل دي اس ولا اي اس دي اس قديمه صح ولا لا؟ مو كويسه لانه فيها مشاكل ما سكيور فانا اروح اطلع بيبر نفس شغلهم واقول سوينا 3 دي اس حليت مشكله صح اني سيجنفيكانت لكنه تريفيال يعني هم ما سويت شيء يعني هو شيء بسيط وناس قالوا نات سكيور وسويت كذا وبدا السوليوشن عديت عليه شيء بسيط انهاس متى تكون اي لكنه هنا يعتمد هو بعد ايضا لازم تعرف ايش النت تريفيال نان تريفيال ولا تريفيال لازم تفرق بين نان تريفيال صح اوكي ف اذا كانت شيء بسيط فما ما يطلع لك برد الناس او اللي سويته شيء تريفيال او كومن سنس كل العالم تعرف انه هذا ما سكيور وهذا سكيور ما سويت شيء ما في شيء بس لو كان السبب يسوي سيف تايم وماني هذا يعتبر من تريفيال السؤال صعب اجاوب عليه sometimes على حسب المشكله بعض الايام مثلا انا اسوي انهانسمنت ملي سكند يعتبر بقى انهانسمنت في بعض البروبلمز وبعض الايام اسوي انهانسمنت اختصر الوقت ساعه ويعتبر انه ننتبه على حسب الابلكيشن ممكن هو الماني ممكن الريسورس بطريقه اخرى نقول ريسورس مثلا لو مثلا اسوي مثلا زي الشغل الدكتور جو عنده شغالين على الجرين كمبيوتر فإن كيف نسوي الداتا سنتر يوفر لنا فأجهزة ما تشتغل في ساعة أجهزة اللي ما تشتغل نطفيها الشغل زي كذا في توفير مالي ممتاز بس إنه هو ماني وإفشنسي وأيضا كانفايرمنت يعني أتستبل إذا كان السؤال حقي ما أقدر أسوي له تيست وأقول والله الجواب صح ولا خطأ أو الحل صح ولا خطأ it's not valid في أحد عنده مثال؟ كلام سريع بعض الأيام ما تقدر تسوي تيست قلت انك تقدر تسوي ايفالويشن لليور هايبوثيسيس او يور كويستشن انه هل يور سوليوشن كذا كويستشن اذا كان سوليوشن حقك ما اقدر اقيس يمكن صح يمكن خطا زي مثال القياس هنا it's not good has not been already answered هذا شيء يعني basic انه يكون الكويستشن not and feasible to study sometimes your question is not feasible to study within your scope as in today's example. There are questions that are almost binary. Can I do this? Key equals N key. The answer is yes or no. Then there are other questions like, can I improve the performance of it? For which it's yes or no, but don't think of them as yes or no. Better to think of those questions as how much questions. How much can we improve this? How much can we do that? Because the answer to how much is always answerable. Whereas can I is often assigned the question that you don't know for sure where you're going to get. And the questions that we're getting about like this cost and work, those are valuable if the problem makes them valuable. There's no way to answer. It's a function of the problem.
know, within finance, or time, even a millisecond. Yeah. Could be really important. But it's not most. The same as my example. Yeah. Exactly. When you go to those things, you look at them like, how it becomes not, is it more expensive or less? How much more expensive? Becomes a more meaningful question. Is it enough to make a difference? اوكي، النقطة الأخيرة انه هل هو feasible في سبايك ولا لا؟ السؤال هذا زي ما قال مثلا ابو الياس، انا عندي مثلا نظرية او ريسيرش كويشن وجود الماء في المريخ. انا كشخص ما عندي ريسورسز، ما عندي ماني، ما انا في ناس انا اروح اسوي عندي اكويبمنت ولا عندي بعض الايام ايش؟ بعض الايام تايم نقطة مهمة، انت تخلص الريسيرش حقك ودين عندك ليميتيشن، انت جالس تسوي ديجري عندك 3 سنوات 4 سنوات عندك سكولرشيب، فقد يكون انه التايم ما يكفي، انه الكوشن حقك جود لكن انت هاف تايم. نصيحة انت ايش تنصح؟ كيف؟ النصيحة حق السؤال اللي انت ممكن تسأل نفسك. يعني اوكي، الأسئلة اللي سألوها انه ما حتفكر إن في موت في المريخ ولا ما في، فما عندك، بس ايش الأفضل سؤال انك تسأل نفسك عشان تقدر تزود في الريسيرش؟ ما فهمت صح. يعني زي انت كده بتقول ايش افضل سؤال جاب نفسك اللي خلاك تروح لهنا؟ يعني ما رحت مثلا نتورك؟ لا هذاك فيلد اوف انترست، يعني مو كوشن. احنا كوشن انا الان مو انت وسيله تنقل انترست بعدين تسال نفسك الكوشن. اوكي، فانت ايش اللي يخليك تسال نفسك الكوشن؟ اوكي هذه اول شيء كيف انك تطلع ريسورس كوشن، كيف تطلع الاسئله هذه؟ ممتاز. اول شيء اوبزرفيشن، حاول دائما تكون تلاحظ الاشياء اللي حولك، يعني اي شيء تقراه لاحظ ايش الشغل، ايش استخدموا، ممكن تطور، في مشاكل ما في مشاكل. ايضا النقطه الثانيه literature review papers. ممتاز. انت بعض الايام تروح تقرا literature review papers وتلقى فيها research questions، ممكن تبدا من هناك. ممتاز. عن موجود لكنه غالبا الريسيرش يحتفظون الكويشن بنفسهم، ما يحطونه في فري. بعض الايام بعض الريسيرش يكون بطران فما عنده مشكله يحطها في البيبر، ما عنده مشكله، بس غالب الريسيرش خصوصا الريسيرش الصغير في كونفرنسات كثير من الناس يقول هذا فيوتشر ريسيرش وكذا، يعني موجود بشكل كبير. النقطتين الاولتين في نقطه مهمه، يقول شباب الصوت يعني لو سمحت بليز لا تزعلون عليه. في نقطة بين النقطتين هذه، بي كريتيكال. دائما كريسيرشر بي كريتيكال في حياتك، لا تكون كريتيكال، ما يصح، بس بالريسيرش خليك كريتيكال، لا تمشي اي شيء. ممتاز. لا تمشي اي شيء وقف عليه، نوقف نقطة هذا صح هذا خطأ، ليش هذا صح، هذول يلعبون علينا. اسال اسئله هذه ترى بلد عشان تكون في الحياة العامة. لا لازم تحسن الظن في الناس وتكون تمشي كل الامور وتكون سموث، تكون شخصية طبيعية. لكن في الريسيرش وقف على كل شيء. الريسيرش ما في مشكلة، ريسيرش يعني عادي، ما وحتى الريسيرش انت ما تنتقد الاشخاص، تنتقد شغلهم. يعني ما تكون طبيعة الريسيرش ولا اكزامبل عند ابو ياتي في ريسيرش كان يتكلم عن تجربة يجرب على الناس بلايند، لما لقى الناس بلايند ربط عيون الناس وخلاهم يجربون. ايوه شفت سبوتي رايت بطلت موجودة غير بطلت لكن هذا انت كذا كمان هذا غير صحيح. عندك حاجة كان يتكلم عن بايت المشروع يتشافوا هذه اللي بتشاف إنه هذا كله راسين كذا. والله شبلك البوز حقي يبروفت في كمان يعني التست طلع مو ريسيرش تجربة، ركبوا كاميرا الناس برضو بيشوفوا وبرضو السيس ما هم قادرين انهم يلاحظوا انه في تاثير ثانيتين، فبرضو هذه يعني ما في ايفيدنس انه الكلام ده صحيح. صح. تشوفوا ورق هل تستخدم الشخص اللي ولا لا نشرها، لا استخدمها 5 خلاص بابليك، يعني نشرها بابليك نوليدج. لكن مثلا في بروبوزل حق PhD شخص لقيت فكره لا. ايه يعني لا. ايه النقطه الثانيه في الكونفرنسز، دائما في الكونفرنسز الناس يسوون برزنتيشن
يسوون برزنتيشن الناس نفسهم ريسيرشرز، فيكون هو ما عنده الوقت، لقى شاف مشكله فيصير ما عنده الوقت، او ما عنده طلاب او وات ايفر، او انه مهتم في اريا ثانيه، فيطرح اسئله زي كذا، يقول انا في الريسيرش حقي حصلت كذا وكذا وكذا. فاذا حضرت الكونفرنس ركز في التوك، غالبا راح تلقى افكار، راح الناس تلتقي افكار. ايضا الورك اكسبيرينس، بعض الاحيان يكون الريسيرش ريليتد تو ذا ورك بليس او الاندستري، وفي في القطاعات مثلا زي في الكيمستري، في الفيزيكس، هذه اغلب الريسيرش الان من الشركات، تجيب شركات مثلا حقت البترول، حتى في البتروليوم ولا هذا، يجيبون مشاكلهم من الاندستري. فانت ممكن من ورك اكسبيرينس ولا من الاندستري ايضا تجيب ريسيرش كويشنز. ايضا الاكسبيرتس زي ما قلنا، ممكن بعض الاكسبيرتس يعطيك بعض الريسيرش كويشنز. اني كويشنز؟ سؤال. اوكي خلينا نسالكم كذا. Do you have an example of research question؟ إذا كان عندك research question تبغى تشارك فيه فأعطينا research question. استخدم. أنا موضوعي ببساطة إنه يعني يذكر الآن في جاب بين الناس with disabilities أو disabled people والتطور اللي صار في الاختلاف في المطلوب. المرحلة هذه سبب تأثير بعد ذلك من observation ما تشوفهم في الاي تي. هذا كان الاي تي، هذا observation لو رجعنا للتشريح ما يوصل فيه. لذلك بعدنا الكويشن، بعد ابي الكويشن. ايوه الكويشن كان هل اذا واحد انتر اكشن ضمن السيف بيبل ضمن الجزء هذا ولا لا؟ ما اخذنا عيد السؤال مرة ثانية. السؤال هل اقدر اني اخلي الناس البلايند واللي عندهم مشاكل اعاقات اخليهم يشتغلون في اقسام الاي تي؟ مثلا واحد اعمى، هل اقدر اخليه يشتغل في قسم الاي تي؟ هذا سؤالك. هل اقدر اخليه يشتغل في الاي تي؟ واحد اعمى، واحد ما يسمع، واحد، هل اقدر التكنولوجيا ممكن ما يسمع على طول لكن مثلا ما يشوف وابغى يسوي لي مثلا عندي ويب سيرفر ابغى اسوي له مانجمنت ويب سيرفر. ف very good research question. يعني كامباكت كsignificant very significant question. موجود السؤال عندي. السؤال هذا سؤال يكون طريق. هل أقدر هل بس ما في حل، ما في حل. لا أنا أقصد إنه لو هذه نقطة من بعض الأجزاء الصغيرة صارت أوريدي موجودة، فإنهم شركة فهنا نرجع على إيش السؤال تطور. هذه النقطة الثانية جاء آخر. ممكن الكويشن لا السؤال راح يكون ايش؟ راح تعرف هل اقدر اجيب حل افضل من الحلول الموجوده؟ ايه هو نفس الفكره بس انه حل، لكن طريقه ممكن هو في حلول بيسكس الان مثلا اللي هو الريدرز والاشياء هذه اللي هو السكرين ريدر ناس يقولون حل، بس اني بقول لك يعني كمثال هل واحد اقول له والله عندي مثلا زين سيرفر، واحد يسوي في السكرين ريدر يسوي له مانجمنت زين سيرفر مستحيل انا نفتح يعني. بس برضو لما احنا بنسوي حاجه ما نبدا من البدايه، ما نجي نصنع سياره مثلا نبدا حيث انت الاخر. فحتى لو انه الافكار موجوده حاول ان انت تبدا يعني تبدا الحين طلعت سيارات ثلاث عجلات، طلعت سياره تطير، يعني في اشياء غريبه اللي قاعده تصير يعني هم مطولين. فانا الفكره حقتي برضو كان شيء في الديسابيلتي بس ما قدرت اوصل له، فهم قالوا لا هذا لوحده توبك فيلد كامل في الدكتور. رجعت انا صراحه وبدات اتوسع يعني كويس بس كويس طبعا. لو تصورنا ان الوقت ما راح تسوي البلان هذه وتأتي زي اشعه الشمس، لو تصورنا اشعه الشمس كان هذه الافكار يعني البلان هذه كان
السكيورتي اللي بنعملها. اوكي. نعم. زي الفايروال والبروتكتور اللي بس فأنا نقدر نستخدم خاصية التصور الكبير كان نفسه موجودة في الغرفة. النفط هذه لو تعرض لأشعة شمس كثير ممكن لو تعرض لشمس مو دائما. نقدر نقارن الموضوع الفيزيائي والطاقة الشمسية وتعرض امتصاص النبات بالشمس والكمبيوتر وتعرض للهجمات يعني. والله هذا في فيلد اسمه نيشر 5 ميثودز او ريسيرش. هذه استيحاء من الواقع. نيتشر يفضل من خلايا الجسم، كيف خلايا الجسم تدافع عن ممكن عندك موديلز انه اذا في اتاك نفسها تتحول تحاول برضه تنشر السيارات وتحاول فهذا فكره الفيلد هي بحر هذا ممكن تستفيد منه. هذا تصور اسمه تنظيم شرف للناس. انا اقول لك شيء غالبا الدكاتره يبغوا شيء واضح وضوح الشمس. فانت يبغى له واحد يعني عنده الباشن انه اوكي اني اقرا ما اعرف والله اثبات انه والله يقول الفكره هذه ممكن تحاول مع الدكاتره ترتيبها بشكل كويس. اتوقع ممكن تحصل احد، لكن كفكره كايديا يعني انه انالوجي لا فعلا كان فرنسات على الموضوع هذا كان فرنسات سكيت على الموضوع هذا. بس يمكن تصل نفس الحاجة إن هي تمنع الوقت والإمكانيات أرض الوقت اللي الواحد عنده صار وقت طويل. بس ممكن أنت تجيب سب يعني الفكرة العامة التكتيس حقتك هذه، لكن جيب سب ايديز. ممتاز. مثلا افترض بسيط الشمس خصائصها كذا، أنا أسوي سيستم خاصيته كذا. أوه. أوكي أعطينا. أعطيني. أنت إيش فكرة؟ الفكرة لو هل خليها هل ايوه هل يمكن نستخدم خاصية البلند ولا بس لا الكويشن كذا ما مو هو ممكن ايديا وتطلع منها كويشن، لكنه ككويشن اتس نوت كويشن، لكنه كايديا تطلع منها كويشن. فهمتني؟ يعني ممكن تاخذ اكزامبل الاطار العام هذا تطلع منه كويشن. ايش هو الفيلد؟ هو في السي ممكن انت تقول انه طيب انت نفتح نمط سؤال عند نايف يا شباب، عند نايف تفضل. نقطة عن واحد المجلس نايف. أنا عندي نقطة على الفيزيبيليتي. إنه هل ممكن الريسيرش ممكن يحل القصة؟ أنا بدأت قبل ما أوصل للجامعة هنا كان عندي الموضوع جاهز وعندي كويشن وبدأت أشتغل فيه، لكن لما وصلت هنا عملت دراسة مادية. كم راح يكلف بالعرض؟ كم راح يكلفني؟ وجدت إنه التستنج لوحده راح يكلفني مبلغ كبير. ورحت بدأت الفكرة هذه كلها جاهزية واخترت موضوع خيري وطيب أكيد وجدت ممكن إنه الجامعة تساعدني في التجهيزات. أنا أقول لك إذا كانت الفكرة حقك وورث راح تحصل ناس يدفعون لك وهم هذا. بس ما تغطي مبالغ لا، لكن لا أنت تحصل هنا لو كانت الاريا حقتك يعني كان significant، أنت بتوصل الريزولت حقك significant وكان الهايبوثيسيس اللي عندك make sense، يعني الجس حقك اللي هو السوليوشن not just guess لا يكون educated، يعني عندك لا كسوليوشن لا هو يتكلم عن فيزبل التستنج not feasible، انه ما عنده ماني للتستنج. حلو. فانت اذا كان السوليوشن حقك تحس ان السوليوشن بيوصل لل يعني ونرجع هناك احنا صح بنروح للتستنج. اذا كنت انت تتوقع احتماليه كبيره انه التستنج راح يكمل ما راح يرجع للهايبوثيسيس والاريا سيجنيفيكانت، اتوقع راح تحصل حاجتك. ما اعتقد اني سمعت انه اذا انت تحتاج تول بالبروجكت حقك تاخذ خطاب من الفايزر تدفع له تقريبا التولز يعطونك لابتوب وزي كذا ما
$1000 اختيار مدة. تمام؟ اوكي let's move on. النقطة الثالثة الليترشر ريفيو. حلو؟ الليترشر ريفيو. أهداف الليترشر ريفيو 4. زين يوسف؟ بتزعل مني. زين 4 أهداف. أول شيء إنه familiarize the researcher with the literature of the research question. أنا عندي question الآن ما أعرف هل في أحد حله ما حله. أروح أقرأ عشان أعرف الناس إيش سوت في ليلة، أكون familiar مع ليلة، إيش لغتهم، إيش التولز حقتهم، كيف إيش يستخدمون الإكسبيرمنت، كيف يسوون إكسبيرمنت، كيف يكتبون بيبرات. فتحتاج إنه familiarize yourself with the literature. الميثودولوجي ما جت تو الميثودولوجي. اوكي الميثودولوجي تستخدم غالبا استخدام خاص. ميثودولوجي وعندنا ميثود، عندنا ريسيرش ميثود وعندنا ميثودولوجي. الميثودولوجي اساسا هي دراسه الميثود، علم دراسه الميثود، والميثود هي كيف نسوي ريسيرش، الستبس حق الريسيرش. ممتاز. الميثودولوجي بعض الايام يقولون عنها كوانتيتيف وكواليتيف. ممتاز. مثلا في البزنس فور اكزامبل ما عندهم نمبرز او ما عندهم اكسبيرمنت تطلع نمبر، يستخدمون كواليتيف. يروح مثلا فور اكزامبل يروح يسوي انترفيو، اروح بشركه كبيره واسوي معاه انترفيو. تمام. طبعا هذا عندنا ممكن ما في احد في الكمبيوتر ساينس، قليل جدا انه يروح يسوي انترفيو، لكن الميثودولوجي تسمى كواليتيف ميثودولوجي، وفيها طرق كثيره، فيها ميثودز تحتها ميثود. والتصنيف الثاني هو الكوانتيتيف من ناحيه الكمبيوتر ساينس، انه اسوي اكسبيرمنت يطلع لي ريزلت، نفس الشيء الفيزيكس والاشياء كلها اسوي اكسبيرمنت يطلع لي. فهذا الميثودولوجي والميثود احنا شرحناه. النقطه الثانيه identify the state of the art. the state of the art في احد ما يعرف ايش معنى state of the art؟ اوكي ترى عادي، انا يوم جيت ما اعرف. يلا اوكي ابى اشرحها بس انا عشان ابغى احد عشان تناقش ما تعرفها. تمام محمد السلام عليكم. اوكي حلو. state of the art انت تخش في اري في كويشن. ممتاز. وفي سوليوشن. افضل سوليوشن للكويشن موجود اسمه هو state of the art. تقدر تسوي انترفيو. هدفك من الفلتر ريفيو علشان تطلع state of the art. ممتاز. ليش نبغى state of the art؟ كومباربل، ونبغى انه يصير افضل من state of the art. فاحنا نطلع state of the art اللي هو افضل سوليوشن اكزيست علشان يصير افضل من state of the art. حلو. ممكن يكون في اكثر من state of the art، لانه يكون ممكن في اكثر من دايمنشن للسوليوشن. ممكن state of the art افضل في السرعه، في افضل في السكيورتي، في افضل في الافشنسي، فممكن يكون في اكثر من دايمنشن. وممكن في يكون ما نقدر نحكم، يعني فيها state of the art افضل في اشياء وفي state of the art افضل في اشياء، فمو دائما يكون one state of the art. تفضل. اذا قارنا بالموبايل الان عندك الابل وعندك الجالكسي، دائما نقارن واحد يفضل هذا واحد يفضل هذا ولا حسابات في هذا، لكن الاخير لازم تختار واحد، يعني تحتاج جهاز واحد. صح. حاول تشتغل فيها وتختار صعب. صح. النقطة الثالثة ensure that the researcher question has not been already answered. النقطة الثالثة انه اتأكد انه ما في احد جاوب السؤال هذا. انا لو كان سؤالي في احد جاوبه already وين انتبهت؟ تخيل بس اعطيك انه ايش الصناعة في الموضوع. افترض انه جيت انا وسويت السيرفي بس ما اهتميت فيها، انا على السريع ممتاز واشتغلت وكملت اكسبيرمنت وامبلمنتيشن وزينت الدنيا كلها هذه وارسلتها. الريفيورز غالبا يعرفون استفادات، يعني ما في ريفيور الا يعرف استفادات، فيرد عليك هذا محدود قبل 20 سنه وانت ضيعت الشغل. لانه اللي قبل كذا ما اتوقع انه في كوست كثير، يعني الكويشن ممتاز. هنا الريفيو هو اول خطوه، بعد ما لقيت الكويشن اول خطوه اتاكد انه ما في احد حل. لو عديت هذه ممكن تخسر خسائر كبيره. مفروض بس مو بداية ستيديو ريسبونسبل لانه بعض الدكاتره مو في الاريا، صار مو في الاريا ما ممكن يعرف. النقطه الرابعه identify the difference between your vendor and the state of the art.
انت الحين وانت جالس تسوي ستيت ارت غالبا بعد ما تبدا الكويشن غالبا راح يكون عندك جواب مبدئي، غالبا يكون عندك جواب مبدئي. قبل ما تشتغل على الجواب هذا قول خليني اسوي ليترشر ريفيو. ممتاز. من الفائده وانك تسوي ليترشر ريفيو وتقرا البيبر وتقرا العالم، تشوف انت كيف تفرض حلك اللي ممكن تسويه او اللي تفكر فيه كيف يفرق عن الاستثمارات. تتاكد انه والله اوكي يعني تو ميك شور جو اهيد، ما في شيء يمنعك انك توقف، ما في احد افضل منك، ما في احد سوى سوليوشن، او انه فكرتك ستيل فاليد. ف الليترشر ريفيو يساعدك عشان هو الليترشر ريفيو ان جنرال familiarize yourself، ما في احد سوى شغلك قبل. ممتاز. تعرف ايش ستيت ارت وتفرق بين نفسك وبين ستيت ارت. هذه هي. اوكي بس انه هنا مو هدف واحد. هنا في كريدنج في نولج، لكن هنا ليترشر سيرفي انا ما راح اسوي ليترشر سيرفي عشان اخذ نولج. familiarize myself يشمل نولج، لكنه مو هدف الرئيسي زي الريدنج مثلا في الاريا حقتك اني انا اكسب نولج طلع ايدياز. لا هنا تعرف كيف تبدا. وفي نقطه مهمه sometimes الادفايزر اول ما تروح عندك اريا في الترست ما عندك كويس يقول لك سوي ليترشر. قررت تبين شيء تو في اريا جديده بتجيك الدكتور يقول سوي ليترشر ما عندك كويس. اوكي هذا بلد يعني دائما يسوون. فهذاك هدف وهذا هدف. في اشياء متشابهه يعني في اشياء في بينهم عناصر، بس كلهم انك ايش تسوي؟ انك ترجع للليترشر وتقرا وتشوف ايش الشغل اللي موجود فيه. بس هنا انت عندك كويشن، هناك انت ما عندك كويشن، ممكن هناك تدور على كويشن. ممتاز. شيء مهم جدا في الليترشر سيرفي بي كريتيكال. هذا اهم شيء. وانت تقرا لا يضيع عمرك وانت تقول اسوي ولا ما اسوي. هذا الشغل مش فيه، هذا الشغل مش فيه. هنا الكويشن هذا ايش الايجابيات وايش السلبيات، ايش علاقه الشغل هذا بالشغل هذا، هذه الكويشنز. لكنك تفهم ايش سووا اوكي جود، لكنه ما سويت يعني مو ليترشر. لازم تكون يعني تنتج تكون كريتيف. ايضا نقطه ثانيه note that not all published material are valid. في جمع سكوير جاي راس كذا عادي. وانت بعض الايام وانت تبحث تطلع لك بيبر. ممتاز. فانت قبل ما تقرا البيبر وقبل ما تهتم فيها وتضيع عليها وقت اعرف وش البيبر، هل هي فاليد ولا ما فاليد. ممتاز. لازم تعرف هل البيبر هذا تستاهل انك تعطيها وقت ولا ما تستاهل. في بعض البيبر ممكن لو تسوي سايتيشن هارم يور ريبيتيشن، صح ولا لا؟ لانك جالس تسوي زي اللي يحتطب بالليل ما يعرف يعني. ممتاز. لانه في انت تعرف لما في جورنالز تدفع لها فلوس تسوي ما يقرون اصلا شغلك ما يقرون. ونفس الشيء في كونفرنسز ادفع ريجستريشن يقبلون شغل، لكن شغلك كويس مو كويس بروبلم. فانت لو مسكت كبير والله يعني عادي انك تشوف بعض الناس عندهم يمشوا هو كلاستات كيف؟ الحين بتكلم عنها بس خليه يشرح. كيف ها؟ اوكي فانا اقول لك هنا select your sources carefully. ممتاز. في النهايه راح اتكلم اوكي هنا اتكلم عن ال possible sources. افضل sources in general التكست بوكس. التكست بوكس غالبا يكون افضل ريفرنس. اذا حصلت اذا تبغى ريفرنس وموجود في التكست بوكس لا تدور عليه.
لا جورنال ولا، لانه غالبا ما يالف كتاب في فيلد الا الناس اللي اكسبرت في الفيلد، وايضا يمر على مراجعات ومراجعات، فهو يعتبر دائما تكست هاي ان جنرال. في ممكن فيه استثناءات. بعدها الريفير جورنال بيبرز والبير ريفيود كونفرنس بيبرز. في كلمتين مهمة. ريفريت جورنال يكون محكم، وبير ريفيود كونفرنس يكون فيه ريفيو، كونفرنس يكون فيه ريفيو. الكونفرنسات ما عندهم ريفيو او الريفيو حقهم ضعيف. ممتاز. فاي شغل فيهم ببلش يعني ياخذ الريجستريشن. ما الساينس ما يكون جيد غالبا. ايضا شو اسمه الريفريت جورنال بيبرز، لانه في بعض الجورنالز اوبن اكسس وغير الاوبن اكسس، بعضها اوبن اكسس وما في اي ريفيو. ف مشكله هنا، مشكله انت جالس تسوي ريسيرش سيرفي تطيح لك على البيبر، مثلا البيبر هذا في كليمز انه انا انسر للضغط، هو ما سوى شيء ولا ما عنده هو افترض سوليوشن بس ما سوى شيء. ممتاز. فهو هذا بعدت عن الريسيرش كله. ممتاز. او انه ممكن انت تسوي تبحث عن بيبرز او تبحث عن مشاكل وانت جالس تسوي ريفيو، تبحث عن مشاكل انه والله في الاريا فيها مشكله فلانيه فجاي تجيب اكزامبل، فتجيب اكزامبل من الناس هذول ترسلها للريفيو، بعدين يقول لك الريفيور طيب هذا اصلا هو انت تسوي سيتيشن، هو اصلا هو تعبان من الاساس، فانت ليش تسوي له ريفيو؟ من الاساس قبل ما اعطي البيبر 5 دقائق اعرف كيف انها كويسه. على السريع كيف تعرف البيبر كويسه؟ عندنا اذا كانت البيبر في كونفرنس في شيء اسمه الاكسبتنس ريت. ممتاز. مو بكل شيء ما نقدر نقول هذا الكونفرنس افضل من هذا بناء على الاكسبتنس ريت، لكنه انجينا ما يعطيك سم ايديا انه اذا كان الكونفرنس الاكسبتنس ريت اقل كويس، جنرال نقول نقدر نقول كويس. ممتاز. هذا الكونفرنس. ممتاز. كيف نحسب الاكسبتنس ريت؟ نمبر اوف اكسبتد بيبر على نمبر اوف سبميتد بيبر. في السنه الفلانيه ممتاز 2000 مثلا اي كونفرنس اي اكزام الكونفرنس الفلاني السنه الفلانيه نقول اكسبتنس ريت 20%. كيف حسبنا 20%؟ تقدر 100 وقبلنا 20. كل ما قل كل ما كان افضل. حلو. الشيء الثاني الامباكت فاكتور. هو كويس بس مو دائما. اليوم زو يتكلم عن نقطه في كونفرنس جديد، حتى انا سويت فولو بيبر حقتي وما عايزه في نفس الكونفرنس. فال 13% اكسبتنس ريت 13% اكسبتنس ريت كويس. 13% يعتبر افضل من هذا، لكنه ككونفرنس جديد من عمره السنه الثالثه او الرابعه. فهنا سالت يعني اوكي اذا كنا الاكسبتنس ريت نوت everything، ايش الكرايتيريا الثانيه اللي نعتمد عليها؟ فالكرايتيريا الثانيه تشوف الناس. اسمه الكوميتي ممبرز، بروجرام كوميتي ممبر، الناس اللي دائما يسوون بابليكيشن وكذا، يعطيك انطباع انه هل هو كويس. في الجورنال امباكت فاكتورز هذا نقيس فيه هاو جود از جورنال. كيف نحسبها؟ الامباكت فاكتور number of citation in the year على number of papers in the last 2 years. example 2014 مثلا conference IEEE TIPS transaction security and forensic security. السنة هذه مثلا عندهم citation نقول 100 citation جت في السنة هذه. حلو. السنة اللي راحت كم بيبر مقابلة السنة اللي راحت؟ السنتين اللي راحت. حلو. مثلا السنتين راحت قبلوا 500 بيبر، فيصير 100 على 500. حلو. فهنا كل ما كان اكبر الامباكت فاكتور كل ما كان افضل، عكس هذا. راحت الامباكت فاكتور شباب ترى صعب يعني كلكم فاهمين ها؟ فهمت؟ اشرح لي بس. كيف الامباكت فاكتور؟ اوكي.
السنه هذه احنا بنحسب الامباكت فاكتور 2014. نجيب اول شيء عدد السايتيشن في 2014. 2014 على البيبرز 2013 12. وضحت؟ بعد ما واضحه. لا ما فهمت كذا صح؟ لا مو كومبلكس جورن كيف بنقرا؟ اوكي مثلا لو قلنا الكونفرنس عشان اكزام مثلا كونفرنس فيري جود حلو عنده السنه هذه السيتيشن 3 السنه هذه كم في نيو؟ انت تعرف كل سنه في ناس يسوون سيتيشن. اقدر اسوي سيتيشن اليوم خلاص تحسب سيتيشن. السنه هذه كم ناس سووا سيتيشن؟ لكل السنين اللي راحت اي بيبر مرت على فيهم مرت على الجورنال هذا. فالسنه هذه جاتهم 3000 نيو سيتيشن. هم السنتين اللي راحت سووا مثلا 50 2014 و2012 سووا مثلا 23 حلو. فهنا عدد راح يطلع 50 100 فإذا يكون الباك فاكتور 300 ما اتوقع في اي كونفرنس. هذا عدد يعني مرتفع جدا وغالبا اقل من 10 30 حتى 30 كتومات 30 يعني ممكن انه انا ما ادري انه في 30 ولا لا بس انه 30 ممكن ذا بيست كونفرنس ما ادري والله جورنال ممكن 30. الحين ناخذ صوره على الامباكت فاكتور كل مكان. كونفرنس ثاني ممتاز نفس هذا بس انه السيتيشن حقه جورنال ثاني 20 فيصير point something point 0.something فهذا يكون الباك شو يعرف انه بس غالبا في good journals 1 point something 2 3 good still good. صح؟ هو يقيس مدى انه العالم السيتيشنز كم السيتيشن تاثير امباكت. هل هذا في امباكت هو امباكت فاكتور؟ هل في امباكت على الجورنال هذه؟ هل مسوي امباكت في الفيلد؟ ايوه فكل ما كان هذا اكبر كل ما كان افضل لان الناس مهتمين ترجع الشغل يعني الشغل اللي ينشر في الجورنال هذه يهم الناس يرجعون يسوون له سيتيشن شغل كويس شغل طيب فالجورنال كان كويس حلو. اخر شيء الاتش اندكس. الاتش اندكس هذا معيار ثاني يشمل كله حلو. الاتش اندكس the largest ليش شوي انت غريب خلاص الاتش اندكس is the largest number h that يبغى لها درس قضيتك such that h articles published in the last x years have at least h citation h. اوكي هو اتش اندكس ما ادري ايش يسموه الظاهر هي جايه من الاحصاء جايه من الاحصاء في اتش. اوكي الاتش اندكس في اتش 5 اندكس اتش 3 اندكس اتش 7 اندكس ممكن حلو. النمبر اللي بعد الاتش اليوز حلو. فهنا نقول it's the largest number h such that each article published in the last x years اننا راح ندرس x years حلو. فنقول h5 اندكس زي مثلا جوجل سكولر ميتريكس عندهم ال H5 H5 احنا ندرس السنوات الخمسه الاخيره. ال H largest number H such that H articles published in the last X5
5 years او x years have at least h citation. يعني اكبر عدد نقدر نطلع نقول انه مثلا 20 بيبر جاها 20 citation. اكبر عدد x اللي هو 20 هذا. فكل ما رفعته كل ما كان افضل. كل ما زاد عدد البيبرز ممتاز كل ما كان افضل. اعيد ممتاز. خلال اخذ 5 سنوات H5 يساوي حلو H5 يساوي مثلا 20 60 70. ايش معناته؟ يعني 60 بيبر جاها 60 سايتيشن ان افريج 60 بيبر او 60 بيبر جاها لارجست مو افريج لارجست نمبر. يعني 60 بيبر جاها 60 سايتيشن خلال 5 سنوات. كل ما كان فوق كل ما كان افضل. يعني الكمبيوتر ساينس اتوقع الافضل 60 اتوقع 60. الكمبيوتر ساينس افضل جورنال كمبيوتر ساينس بعد 60 بعد سنجار 60 الاندكس. الحين بنروح الماتريكس سكولر ونشوف سؤال. يس. Conferences in journals that publish more papers will have a higher bulk impact factor of each index. So you have to be a little careful if you're looking at a journal that only publishes like 4 times a year. It will naturally have a lower number. The same is true for each index. If you have less papers, there's just less there for the way they work. So you want to be a little careful saying that it's like a number of 17 is good. Depends on how many papers there are. Yeah. How explain? إذا كان عدد البيبرز اللي هو عدد البيبر الببلش إذا كان كبير بعض الجورنالز يكون once a year يسوون عندهم issue once a year. بعض الجورنالز twice a year 4 times a year. بعض الأيام يكون كل سنتين. بعض الجورنالز كل سنتين مرة. فهنا العدد يكون يأثر. إذا كان عندهم publication كثير يأثر فيعطي أقل H index وإمباكت فاكتور. لأنه هم يسوون publication كثير. عشان كذا العدد اللي هنا البيبرز يزيد. هم كويس في سيتيشن بس إنه مقارنة بالكونفرنسات الثانية. هذا احنا ننشر 5000 بيبر والكونفرنس الثاني ينشر 100. ممتاز. فهنا احنا صعب انه نرفع الاتش اندكس حقنا لانه عندنا مور بابليكيشن. لا هو حتى كذا كنسبه يتاثر عليه. فعشان كذا هو كل المقاييس هذه عشان كذا نقول ما اقدر اقول الكونفرنس الفلاني افضل من الكونفرنس الفلاني علشان اكسبتنس فيت، ولا اقدر اقول الجورنال الفلاني افضل من الجورنال الفلاني علشان الباك. يعطيني انديكيشن اوكي، وبعض الاحيان انديكيشن او غالبا يعني most of the time الانديكيشن يعني فيها شيء نفسه او كثير من الصحه. صحيح صحيح. واضح. ايضا شيء مهم انه لازم تعرف ايش الجود كونفرنسز والجورنالز في الفيلد حقك، لازم تعرفها. توزوا عندهم 500 كونفرنس وبعض واسمائهم واختصاراتهم، شيء طبيعي لانه هو في حياته اليوميه يمارس يتكلم مع الطالب يعطيه الاكرونيم حق الكونفرنس لانه هو متعود على هذه، فلازم انت يعني كنت فاميليار مع الاسماء هذه الكونفرنس الفلاني الفلاني الفلاني. فاذا كنت ما تعرف الكونفرنسات ولا الجورنالز في الاريا حقتك يعرف ان في مشكله، لازم تعرف في مشكله يعني خطيره. لازم تعرف انه والله الكونفرنس الفلاني كذا، هذا افضل من هذا هو التوب. لازم تعرف ايش التوب وايش الفلسطين يعني. لازم تكون عندك نوع من كلاسيفيكيشن الجورنالز والكونفرنس. هو صح لكن نتكلم ولا بس كوتو هو الاول ستيب احنا كنا ايدنتيفاي يور فيلد. ممتاز. من ضمن انك ايدنتيفاي يور فيلد والفيلد والكويشنز لازم انك تعرف ايش الكونفرنسز. تقرا بيبر لازم تعرف ايش وين هذا الببلش، هل هي بيبر ولا هي جورنال، وايش الجورنال،
مين الاوثرز، لازم الاشياء هذه تركز فيها. تعطيك good indication. هذا ممكن تسال الادفايزر حقك عن الكونفرنس ستيج. ممتاز. وصلنا للهايبوثيسيس. ستيب نمبر 4. سويت الفيتشر سيرفي والامور تمام. حلو. سيرفي الكويشن تاكدت منه فاليد، ما في اي بروبلمز، ما في احد سوى انسرز قبل، فسوي الهايبوثيسيس. تعريف الهايبوثيسيس بالعربي فرضيه. A tentative assumption made in order to draw out and test its logical or empirical consequences. ممتاز. هو tentative assumption فرضية. after هدفها انه اوصل ل logical or empirical consequences اللي هو conclusion. ايش اللي حلو؟ فانا غالبا ايش هي؟ عندي question فكرت في solution، فغالبا الهايبوثيسيس انه my solution will enhance state of the art. هذا in general my solution will enhance the state of the art. هذه هايبوثيسيس فرضيه. ليش؟ لانه ما تقدر تثبتها انت الى الان، هي مجرد فرضيه. اوكي بما انها انا قلت انها educated guess، لو كانت guess عادي كم احتماليه انها تكون صح؟ لا guess عادي في الاحصاء 50%، صح ولا لا؟ 50% انه صح. لو قلت والله هذا زي الكوين، يعني لو قلت مثلا انه هيد ولا تيل 50% صح هذا. لكن educated guess educated مو guess عليها educated، فاحتماليه انك تكون صح اكبر. تمام. وكل ما زاد السكيلز حقك والمهارات والنولج تقدر تقول والله قبل ما تبدا، قبل ما تسوي الاكسبيرمنت، تقول هذه الهايبوثيسيس تشتغل. وكان بريدكتد مع الاكسبيرينس مع النولج. بعض حلو. هنا الهايبوثيسيس need to be falsifiable، قابل ان تكون صح ولا خطا. ما اجيب هايبوثيسيس نقول والله يعني الهايبوثيسيس لازم ما اقدر اقول هذا قابل للصح والخطا. ممتاز. يعني انا ما ادري ايش اللي يجيب هايبوثيسيس ما تفلسف. كيف اجيب هايبوثيسيس ما تفلسف؟ كيف؟ It's possible for المهم انها يقول ان الهايبوثيسيس تكون قابله للصح والخطا. حلو. النقطه الثانيه تستبل. انا اقدر اسوي اذا كانت الهايبوثيسيس حقت ما تستبل شو اسوي؟ ما اسوي شيء ساينس، يعني ما اقدر ابروف. لازم تكون الهايبوثيسيس انها تستبل. يعني زي مثلا انه السيستم حقي افضل من السيستم الثاني او السيستم الثاني. اذا كان عندك واي انك تسوي تيست وتطلع الكونكلوجن دور كمل. ما عندك تيست ما تقدر تسوي تيست او شيء ما يقاس، خلاص ما وقف. يعني ما في فائده حتى لو كملت ولا ما في فائده، صح ولا لا؟ ايضا كلير تكون واضح، ما فيها وورد مو واضح. يعني اي واحد متخصص في الموضوع يقرا الهايبوثيسيس حقك يعرف بالتمام ايش بتسوي. ايضا تكون بريسايز دقيق. حلو. فالكمبيوتر computer science hypothesis is usually about whether a proposed approach fits for a certain purpose. دقيقة اختيارك محددة. يعني أنا مثلا أنا بقول أنا my approach improve the safety. دقيقة ولا مو دقيقة؟ لا improve the speed, improve the accuracy, improve يعني لازم تكون precise. إيش تبغى يعني improve what؟ ما يعني فهمتني؟ لازم يكون بالتمام محدد. Example. Usually using algorithm X we can reduce the number of memory.
assist and make the program faster. نقدر نختبر يعني او تستبل ولا تستبل سوي implementation وقيس السرعه هاي fast time faster not faster. falsifiable اقدر اسوي تيست واقول والله صح او خطا، صح ولا لا؟ عندنا clear يعني واضحه، وايضا precise والله عندنا انه faster والبروجرام اكس والالجوريثم اكس والميموري يعني دقيقه وكلير. ما في احد والله يقدر يقول اوكي وش هو ولا كيف، يعني انتم كلكم كمبيوتر ساينتست اتوقع ان الجمله هذه واضحه جدا، صح ولا لا؟ واضح. example ثاني sorting algorithm Y can be improved if we replace a tree-based structure with an array-based structure. حلو؟ algorithm انا عندي اقول السورتنج algorithm كلكم تعرفون السورتنج، اطورها بدل ما استخدم tree-based structure استخدم الاري-based، بدل ما استخدم tree استخدم array. وانا اقول هنا انه يكون ايش؟ improve كل improve هي في مشكله ترى مو واضح. improve ايش؟ sorting improved what؟ improved what؟ sorting بس sorting هذا يكون ما فيها memory efficient استخدام memory اللي what؟ فهنا فيها مشكله بعد. اخذها من السورس هذا واحد. فهنا فيها مشكله لازم تكون اوضح. لا بس ما واضح هنا sorting algorithm واحد. اوكي طورت استخدام الطاقه improved استخدام الطاقه ولا السرعه ولا استخدام الميموري وش طور؟ بروفات لازم تكون بساس. هو يمكن هنا قصده السورتنج لا لا مو قصده، انا ما راح ندخل هذه مش ما ادري قصده ولا قصده اكتبها قصده السورتنج يعني ما جاب كلام السورتنج سريع بساس نفس يطور ايش؟ يطور ايش بالسورتنج؟ يعني هذا ما هو هنا مثلا example my performance system can improve the performance over the set guard. هنا اوكي لازم اسمي set guard وش بعد؟ بس الغارت ممكن يكون مو لازم تسميه، يمكن يكون في اريا معروف. بعدين في الاكسبيرمنتات راح تجيب الست. اوكي questions. طبعا هنا في المرحله هذه بتوعنا الكمبيوتر ساينس غالبا ايش طريقتهم في الحياه؟ introduction design implementation experiment testing، صح ولا لا؟ وهذه وين نحطها؟ الهايبوثيسيس الستيب هذا ديفلوب هايبوثيسيس. لا عندك لا في ست ايش تشمل اي ست؟ اوكي انتروداكشن اجابه اعطونا راي. وهذه الهايبوثيسيس هذه بعد التستنج خلص التستنج تشوف بعدين. احنا متعودين في كمبيوتر ساينس نبدا في انتروداكشن ديزاين حلو، بعد الديزاين عندنا implementation experiment experiment conclusion. هنا develop hypothesis ايش تشمل؟ تقسيم هذا ستاندرد في البروسيس introduction design implementation experiment هذا كله انت نايم وانت تصحى تقول لي قصدي صح معاه. لا بس انت كاتب ديفلوب يعني شيء ادفانس هنا بالرياض يقول ديفلوب هايبوثيسيس. اوكي الرايتنج موضوع الجواب انه احنا نكتب بعد ما تونا كتاب مجموعه ممتاز، لكنه في الرايتنج في الريبورت الهايبوثيسيس تشمل الانترودكشن والديزاين والامبلمنتيشن تشمل الثلاث. فانت تخيل انه الامبلمنتيشن اللي نسويها ممكن يكون امبلمنتيشن شغل 2-3 شهور فقط تبروف يور هايبوثيسيس. حلو؟ فاحنا الان عشان نديفلوب الهايبوثيسيس لازم اسوي سوليوشن
عشان اقول سوليوشني افضل من السوليوشن الثاني، افضل من الثاني. فهاي تشمل انترودكشن والديزاين والامبلمنتيشن. انت قلت متى تنتج يعني بعد ما تخلص الامبلمنتيشن صح؟ لا هي تشمل الامبلمنتيشن صلب الامبلمنتيشن اني اسوي ايه. اوكي خلينا نستعجل شوي. لا تفجر علينا تفجر في مكان. احنا نعتذر والله. اوكي التايم حقي ماشي عليه يا ابو محمد، التايم حقي ماشي عليه ما تاخرت عليك. احنا نروح مع البيت. اوكي خلينا نستعجل في المقال الثاني. بعد الهايبوثيسيس، بعد ما اسوي لها اكتبها احاول اسوي تيست للهايبوثيسيس. اسوي تيست للهايبوثيسيس. ممتاز. الهايبوثيسيس مشكلة خلاص اسمها كذا القسم اللي بتسوي حاجة هي هل فعلا انا اقدر اسوي شيء how much اوكي خلينا نستعجل شوي. هنا بعد ما سويت الهايبوثيسيس احاول اسوي لها تيست. اسوي ديزاين التيست حقي. كيف اقدر اسوي تيست للهايبوثيسيس؟ زي ما قلنا ممكن اسوي تيست اكسبيرمنت، سوي امبلمنتيشن ديزاين وامبلمنتيشن عشان اقدر اسوي لها تيست. حلو. ممكن ان اسوي لها تيست بدون امبلمنتيشن بدون شيء، هذا حلو صح، ما في امبلمنتيشن ما في ديزاين ما في شيء، لكن بعض الايام صعب. ماث تقدر تسوي كل شيء، تقدر تسوي له بروف في الماث. sometimes no you cannot. حلو. طبعا هنا الاكسبيرمنت كيف تصممها؟ need to be representative. representative اللي تمثل السامبلز اللي تختارها، تمثل اللي الشيء اللي انت رجعت تختبره، صح ولا لا؟ ما تختبر something else. انت تسوي بروف للاكسبيرمنت للتايم، تسوي بروف للتايم، اكسبيرمنت على التايم. كوانتيتيف تطلع ارقام، اكسبيرمنت تعطيك ارقام. حلو. ريبيتابل اللي لازم اكتب بكل سبيسيفيكيشن ايش الجهاز اللي سويت عليه اكسبيرمنت، ايش الاكويبمنت، ايش الميموري، ايش البروسيسور، اي شيء استخدمته في الاكسبيرمنت لازم اوضحه علشان الناس الثانيه الريسيرشر الثانيه لو بغوا يعيدون الاكسبيرمنت حقتك يعيدون. بعد ما اسوي التيست هنا اجمع الداتا، حلو، واسوي لها اناليسيس. اخذ الافريج، اخذ الماكسيموم والمينيموم على حسب البروبلم حقك ايش البروف، اسوي له اناليسيس وغالبا تشتمل على فيجواليزيشن. حلو. فور اكزامبل هنا يعني هنا فيجواليزيشن تساعد. يعني مثلا هنا هذا التاني افضل الاحمر ولا الازرق؟ الازرق افضل. حلو. فتشوفها كذا لو هي نمبرز ممكن تاخذ لك 3 دقائق عشان تحدد صح ولا لا. الفيجواليزيشن تساعد. نفس الشيء هنا اللي كل ما كان هذا في البايومتريكس فورس اكسبت وجينوم اكسبت، كل ما كان فوق كل ما كان افضل. فحتى الريسيرشرز في الاريا اول ما يفتح في البايومتريك يفتح البيبر يروح المصنع ويشوف حقهم وين مكان البروبوزد ميثود فوق ولا لا، لازم يكون فوق انه عشان يكون افضل. فالفيجواليزيشن تساعد. اوكي كيف نسكيب شوي النقطة بس بسيطة. إذا الريزولت ما وافقت الهايبوثيسيس حقك تسوي ترجع للهايبوثيسيس. طبعا هنا تخيل إنه your implementation your design كله راح، ممكن تعدل عليه وترجع مرة ثانية لكنه كل اللي سويته ما سوى سوليوشن. طبعا هنا بنت بالك لأنه هذا هو الريسيرش. إذا كنت ما تتحمل إنك ترجع فمن الحين أنا ديور ترى بعض الأيام تحتاج إنك ترجع، فمو الوز. وأيضا في ثاني لا تحاول إنك تلعب في الداتا،
هذا شيء خطير. لا اقول لا تهون يعني لا تدور. طيب الداتا حاول تعدلها عشان تمشي الهايبوثيسيس حقك. كيف؟ تغير بارامترز ولا شيء عشان بس تجي الهايبوثيسيس الصح. هذا مشكلة تضرك يعني. ممكن القسم يمكن يعتبرها اسمه فابريكيشن. ممكن يقولون اسباب ليش وصلت. لا انا الداتا اللي تعدلها يعني الداتا افضل منها. ايه تطلع منها اسباب تطلع الى شيء اخر. اوكي نرجع سؤال الببلشنج سوالف. وصلنا. اوكي انا سويت وطلعت لي very good results. ممتاز. طبعتها ووزعتها للدكاتره في القسم. حلو. هل اعتبر اني سويت ريسيرش ولا لا؟ جواب مكتوبه. هو جواب هنا لا، لانه هدف الريسيرش انه to improve the knowledge and to improve your knowledge. You didn't improve the knowledge. فرق بين your knowledge والknowledge. فهمتوني؟ الهدف الريسيرش ارجع على اول سلايد، احنا قلنا انه نسوي ريسيرش وستدي وانفستيجيشن بهدف انه improve النولج او produce new knowledge. انا سويت كل الشغل وطلعت ريزولت وخليت النولج، فما حققنا في الريسيرش. اي ما استفاد. فهنا الببليكيشن هو جزء من الريسيرش لا يتجزأ. حتى لو انت ما عندك ما لك فائده، انت مثلا رجعت اخذت البي اتش دي حقك رحت جامعتك وقعدت تسوي ريسيرش تقول لا انا ما ابغى اسوي ببليكيشن، انا مرتاح ما ابغى ترقيات كذا مبسوط. اوكي مرتاح بس ما تسوي ريسيرش. حتى لو الريزولت حقك افضل ريزولت في العالم ما هو ريسيرش. الريسيرش تو امبروف ذا نولج. واضحه النقطه هذه يا شباب؟ تفضل. يقول السائل هذا السائل يسأل ويجيب. الله يسعدك. هدف القسم الباحث الدكتوراه انه يعمل مع باحث اخر في السعوديه مثل الجامعه المصريه او الجامعه يشرف نفس البحث يشتغلوا مع بعض. طبعا باحث مش دكتور دكتور. الجواب البسيط انه تشتغل كرسمي لا. كرسمي لا، تشتغل معاه ما حد يمنعك تشتغل معاه. ممكن تكلم دكتوره وتقول انا بشتغل معي واحد اكسترنال احنا نشتغل مع بعض. اذا كان دكتورك يعني اذا لقيت دكتور وافق ما اتوقع. ينطبق يعني على الشخص اخر بس الى ثاني يشتغل معك نفس بس المشكله انه هذا ما يعرفونه وبعض الدكاتره لكن اول ترجع للماجستير. لا بعض الدكاتره يتوقع ان الشخص الثاني بيشتغل شغل. هذا اللي يخاف منه، يقول الشخص الثاني بيشتغل شغل وانا ما اعرف ايش تشتغل وانت اللي تشتغل الطرف الثاني. فاذا كان هو ما يعرف الطرف الثاني غالبا يقول لا، لكن اذا حصلت دكتور يقول اوكي ما اتوقع ترجع. اوكي تفضل. يكون بحث موحد. كيف؟ هذا وش ماستر بي اتش دي؟ لا بي اتش دي. شوف البي اتش دي حتى اللي عندنا في الريسيرش اللي في الطلاب في اللاب بعض الايام يشتغلون كتيم ممتاز. التيم يصير فيها الفيست اوثر هو اللي يعتبر بحث يدخل الفيس حقته. السكند اوثر ما يدخل. فهنا يعتمد على تكنيكال رايتنج. موضوع كبير جدا وانتم مره مليتوا فما ادري شلون اغطيه، لكن احاول انه نمشي بسرعه. جزء مهم ممتاز. بعض الايام ناس عندهم بيرفكت ساينس بيرفكت ريزولت ولا يقدرون يسوون ببليكيشن، مشكلتهم في الرايتنج. بالمقابل في ناس اوكي الساينس حقهم يمشي حاله وعنده تو ماتش ببليكيشن يسوونها الامريكان في الكلاس. الرايتنج انت الرايتنج هنا انت عندك منتج لازم تسوق المنتج، لازم تظهره اظهار ممتاز حلو، تظهره بشكل ما اقول لك غش زي الماركتينج. هو ماركتينج انا ما اقول لك غش بس اظهر الاشياء الطيبه في البرودكت حقك صح ولا؟ عندك ريسيرش وعندك جود ريزولت، حاول تكتب بيبر يكون مقنع ممتاز مقنع. وهنا اقول لك اول شيء بي برسويسيف لازم مقنع، لازم يكون كتابك برسويسيف. تكتب من اول سطر لاخر سطر
وانت بذهنك انك قاعد تقنع الريدر انه جالس شغال صح. انا شوف هو في ناس عندهم جود ساينس ممتاز ورايتنج حقهم تعبان ممتاز. واكزامبلز كثير يعني مثلا تيري كان عنده مشاكل في رايتنج وكذا، فعنده بيبرز يقول فيها ريزولت مره بيرفكت مره ممتازه ولا تقدر تسوي فيل انه يوصل الفكره. نفس الشيء عندنا واحد في اللاب عنده بيبر شغال عليها كلها ما في كل شيء، شغال عليها شغل جبار، فيحاول يسوي ريبليكيشن ما ادري. الناس اللي شغالين معاه عندهم عارف ان الشغل صح، الريسيرش صح ممتاز، الريزولت المفروض تكتب لكن الرايت فاخذها من اعطاها واحد ثاني يكتب ممتاز وقبلت رايتنج. فالرايتنج مهم جدا، الرايتنج مهم. ايضا emphasize the importance of study، يعني اركز انه ليش البيبر هذه والريسيرش حقي ليش مو بس تذكر الريزولت وانا سويت كذا وتكون يعني تكون علمي بحت، لا حاول انك تركز على الامبورتنس. سموا الرايتنج سنتر يساعدك في الجرامر ولا البديل انه توقع يعني الا اذا احد دكتورك ياخذ شغلك ويصح لاين باي لاين حلو، بس انه في دكاتره يسوونها في دكاتره انا على فكره ترى الطلاب يخطئون، انا جربت معاهم في عقد بسيطه ارجع للدكتور قال لي ترى ما احد يقول لا صحيح، انا حتى جربتها مره ما استفدت. لا هم تصحيح حتى يمكن سوري هي مو مشكله السبيلنج ولا هذا، السبيلنج والجرامر وعبد الرحمن السبيلنج والجرامر تعطيه ما يوقف تنسى توفيق ممتاز. في ناس بفلوس ويزين لك ما عندك مشكله، المشكله الفكره وترتيب الافكار وترتيب الافكار وما ادراك. هذه الكارثه الكبرى، ترتيب الافكار. احنا تشوف انا هو لازم نتكلم عنها، كل باراجراف لازم نتكلم عن وان تايم حلو، وكل سنتنس لازم تحمل ولا عديد، ولازم كل من السنتنس للسنتنس لازم يكون مترابطات، حتى لو كان اندر تايتل سين تايتل لازم تكون في فلو، وانت كانك قرأت روايه في روايات انك تمسكها ما تفكها ليش؟ مترابطه وشدك هنا لا كانك في الروايه. وهنا اقول لك تيل ا كونكريت ستوري، خلي اعطي ستوري مترابطه. اهم شيء في الستوري انه مترابطه ولا فيها يعني انت في ستوري واحده بس ستوري لو مثلا فيها جانب ضعف او الحبكه الدراميه ما كانت مضبوطه تكون في بكاش في مشكله. فهنا تضبط الستوري، لازم الستوري مو كلها بكش لكن الستوري يعني تكون مترابطه. يعني انت القارئ يكون بس ممكن انه في اللغه الانجليزيه ممكن انه اذا كان شخص يكتب كانه يكتب بالعربي مشكله. اوكي كيف؟ ايه مهم. هذه موجوده هنا. اوكي قبل ما باخذ نقطه على السريع. اول شيء قبل ما تكتب بلان اوتلاين ديتيلد اوتلاين. انا اسوي ديتيلد اوتلاين، امشي اسوي اوتلاين على السكشنز وعلى الباراجراف. كل باراجراف اكتب فيه 1 2 3 4 5 6 النقاط اللي بتكلم عنها في الباراجراف. ممتاز. اخذ وقتي تقريبا اخذ من 20 40% من كتابه البيبر كلها بلاننج للرايتنج. خلي الامور مفصله تتعب، بس لا تحط مجال انه تحط فكره هنا او في غير مكانها، او تحط سنتنس ما في ترابط مع السنتنس اللي بعده، او الباراجراف ما فلو مع الباراجراف اللي بعده. اعطي وقت. هذا انا اتوقع والله اعلم الشخص اللي بينتبه للموضوع الفلو بيطلع قدرات برضه يخليه اكسايتنج، يعني مو كاني اقرا شويه كلام خلاص طول. ايه صح. في ناس تحب انه لما تقرا
بس دوره كلمه الثانيه حتى لو كان فيها عندك اخطاء في الفلو دي ولا اجنور. بس كيف تسويها في حاجه علميه؟ الحاجه العلميه عاده البلان. لا بلان اقول لك كلامك هذا يبقى بنتكلم عن حاجه علميه بس مو شرط بس انت تحب عادل لو ترجع للستوري تيلينج هذا ستوري تيلينج حق التيل اخذ كورسز في السنه الثانيه. يعني ابغى الحديث هو يتكلم ما بيحط لازم تكون كريتيف. اوكي النقطه الثانيه ان الرايتنج از ايتريتيف بروسس. لا تتوقع انك يو دو ات وانس ويبان. ما في احد يسوي رايتنج كذا حتى البروفيشنال ما يكتب مره واحده ويسلم. يكتب فيرست دراف يرجع سكند دراف والايديا هذه كويس هذا عند المكان هنا هذا كلمه كويسه يعني يبغى ترجع عليها. الشيء متعب صراحه. بعض الايام مرتين مرتين خلاص هو اللي شكله وان شاء الله تجيك بتصل في الحاله هذه. هذا صعب صراحه لكنه كل ما اعطيتها وقت ورجعت مره ثانيه كل ما احسنت من الرايتنج. make sure that your ideas flow smoothly. زي ما قلنا لازم تتاكد ان الايديا تمشي smooth. use drawing to communicate your ideas. الدروينج مهمه جدا. وبعض الريفيور تمام اول ما ياخذ البيبر الفيرست امبريشن the most important impression صح ولا لا؟ ياخذ البيبر ما فيها دروينج او انه اذا كان محق يعني ورد انسان منصف يقرا بس انه هذا الفيرست امبريشن اثر بيبر هو drawing tables numbers هو تسهل وفي ناس يحبونه في ناس ترى قرايتهم يقرأ في ناس يقرون الكتب وايضا بشكل عام انت وان جنرال شباب في نقطه ابحث في الانترنت هاو تو ريد بيبر. هذه نقطه مهمه اللي ما مرت عليه المعلومه. هاو تو ريد بيبر هاو تو ريد ممتاز. هاو تو ريد بيبر بعض الناس ياخذ البيبر ويمسكها من اولها الى اخرها يجري العجل هذا خطا وانا بعض الايام تضيع وقتك تمام. فلازم تعرف كيف تقرا البيبر كيف تحكم على البيبر قبل ما تضيع وقتك. هل هي مهمه مو مهمه اشياء زي كذا. من ضمن الاشياء انه اول ما تقرا بيبر وهذا كثير يسوونها اول ما تقرا بيبر تتصفح. فالتصفح هذا يعطيك انطباع عن البيبر هل هي حلوه صح ولا لا؟ او لا كلها دش كلام. انت بعض الايام تقرا بيبر اوه 8 صفحات كلها دش كلام تفقدها فيعيد باقي الاشياء. ايضا تذكر انه الرايتنج سكيل تتطور مع الممارسه. ممتاز. السكيل تتطور مع الممارسه فانت كل ما كتبت اكثر كل ما كان رايتنج حقك افضل تتطور الرايتنج. read good papers to improve your writing. تمام يوم احنا بس يقولون اسمع كويس اقرا كويس تكتب كويس. فانت اذا كنت تقرا good papers مع كثرة القراءة راح تكتب good papers لانه راح تتعلم الناس كيف تكتب. وانت لو قعدت مع ناس تسمعهم راح تتكلم زي. فمهم انك تقرا good papers. اوكي بعد اتكلم عن الابلكيشن بشكل سريع. انا كان ودي اني اعطي الموضوع وقت اكثر لكنه راح اختصر فيه بحكم طولنا. الماستر ثيسز اند ديزرتيشن هذا اول نوع من هو يعتبر حلو. فعشان كذا قلت لك انه ليش ان الجامعه تسمح لك تتخرج بدون ما تسوي الجورنال او الكونفرنس برزنتيشن. لانه بالنهايه انت راح تتم ريسيرشك في الببليكيشن انك تكتب الببليكيشن الفيس حقك صح ولا لا؟ تببلش في الفيسس. معليش ايش الفرق بين الدسكشنز والريزلتس؟ في ناس تسميها سيبريت بين الدسكشنز في ناس تقول لك دسكشن اند ريزلتس. اعتقد انها تعتمد على الفيد. بعض الفيد يحطونها كذا بعض الفيد يحطونها كذا بعض الايام الاول يقول انا ريزولت اوكي انا بس بعرف الريزولت بعدين الدسكشن راح تسوي دسكشن ريزولت وبعضهم يجون يعتبر الريزي يلا تك دقيقة. طيب يا اخوان في الفورم هذا اللي تعبونه عشان يستفيد من خبرات بعض.
اللي هو ايش اللي تبغى يقدم لك وايش اللي تقدر تقدم. لا ترمي شيء شيء فوكس كله بس الكلام تقول انا ما افهم يتفسر مجرد ان انا سويت دراسه الناس يعني مجرد اني انا سويت دراسه ما تكتبها خلاص. حتى لو احد جاء صار تكرار خلص الدقيقة تاي ما ابي شيء. اوكي شباب خذوا راحتكم كلوا ولا عادي كمل وانتم. اول واحد اصلا قلت هذا موضوع كفايه. هذا موضوع قضايا بلاش الخريطه الثانيه. ما بس انا باقي يمكن لا حال خذ صار تسمعون يلا احنا تاخرنا هذا انا ايش اخرنا حصل بوستر اليوم ابو ياد نكمل. اوكي تحملوني يا شباب شوي بس ها شوي بس خليني اخلص اللعب. اوكي الثيسز يا شباب ممتاز تحتوي على تفاصيل للريسيرش حقك في مرحله الماستر او في البيتش. هذه الثيسز حلو. طبعا سؤال ايش الفرق بين الماستر ثيسز والبيتش في ديزرتيشن؟ سؤال ثمانيات شبه بعض بس الفكره ممكن نمبر 1 سكول الفكره والسيجنيفيكانت يعني هل هي سيجنيفيكانت ولا لا. فممكن في البيتش دي الفكره تكون مور امبورتنت والادفانسمنت للنولج يكون اكبر. هذه نقطه واحده. ايضا في السكوب زي ما قالوا انه يكون السكوب حق الستدي اكبر حكم التايم اللي 3 سنوات والسكوب حق البي اتش دي يكون اكبر. لكنه المفروض ككواليتي من ناحيه كساينتفك ميثود المفروض يكون نفس الستاندرد. حلو يا عادل؟ نفس الستاندرد من ناحيه كرايتنج وكساينتفك ميثود يكون نفس الستاندرد. اوكي طيب هل تعارض اني اسوي ببليكيشن كثيسس وببليكيشن في مكان ثاني يعني في جورنال وثيسس؟ هل في تعارض؟ هل في تعارض انا بسوي ثيسس حق هاي ثيسس حقتي اقدر اسوي ببليكيشن في جورنال؟ اوكي تقدر شغلك تقدر ما في تعارض. بعض الجورنالز سياستها يقول لك اوكي اقدر اسوي عمل ببلشت في كونفرنس ايضا. فانت ممكن تلقى نفس الشغل طالع في ثيسس وفي جورنال وفي كونفرنس. لكن نقطة مهمة تأكد من الجورنال هل هو يقبل انه يكون فيه دول سبمشن دول سبمشن اوكي يكون دول سبمشن يعني اوكي يقول لك اقرا السياسة حقت الجورنال
اذا قال اوكي اذا كان عملك submitted somewhere else we can accept it still لكن لازم يكون في conference مو في جورنال فاتس اوكي. some question اقرب هنا طيب اوكي. لا المايك هذا هنا يوجع راسنا بس. ابى اقرب انا عند اللازم. انا اشوف ترى معيار الصوت هنا الحين هو عادي الله يهديه يزعجنا. طيب اوكي النوع الثاني من الببليكيشن في جورنال. ان جنرال كساينس شو لكم كساينس ان جنرال الجورنال يعتبر افضل من الكونفرنس ان جنرال. في الكمبيوتر ساينس الكلام not totally true. sometimes في journals افضل من conferences وفي conferences افضل من journals. حلو؟ فانت اذا جيت تقرر اروح الجورنال ولا كونفرنس قيم هذه وقيم هذه وروح للافضل او الانسب للبيبر حقتك. هو كريفيوينج الجورنال ايضا ان جنرال ياخذ وقت اكثر من الكونفرنس. هو الاعتقاد العام انه الكونفرنس تسوي ببليكيشن اسرع لكنه في كونفرنسات يعني في كونفرنس في جون هذا الديدلاين حقه كان في سبتمبر السنه اللي راحت وفي كونفرنسز وفي جورنالز يردون في 6 أسابيع وقد جورنالز يعني مو دائما. فهي في الكمبيوتر ساينس ما تقدر تحكم تقول هذا افضل ولا هذا افضل لا الحكم حكم فرد. كونفرنسز ايجابيتها على الجورنالز انك تروح تقابل الناس تسوي كوميونيكيشن مع الناس وهذه شغله مهمه جدا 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 انك تبني لك سمعه في الكوميونتي. ممتاز سمعه في الكوميونتي. لا ترسلها خلاص تشوفها بس هنا في الكونفرنس الشيء اللي انا اقوله ممكن الحين واتوقع انه في ناس يقولوا اوكي مو مهم جدا جدا مهم تقابل الناس جدا. الكونفرنس تروح خصوصا اذا كان كونفرنس في الاريا حقتك راح تقابل ناس قريت لهم وتقابل ناس دكاتره كبيرين في الفيلد وراح يعرفونك وراح تعرفهم وراح تسوي كوميونيكيشن مع البيبل وتستفيد. هذا الريسيرش جزء منه انك تسوي كوميونيكيشن مع البيبل نتورك مع البيبل وتعرف هذا ويعرفك هذا فتكون علاقات في الفيلد حقتك. بعدين في المستقبل اسمك يكون تبني اسمك من الطريقه هذه. لو جالس في بيتك جورنالز ممكن ما حد يعرف اذا كان ما في علاقات ممكن شغلك كويس بس ممكن ما يوصل للمرحله اذا ما سويت كوميونيكيشن مع الناس. اي نقطه مهمه اللي هو الباتنتس. باتنتس هي براءه الاختراع. اذا كان الريزولت حقك او الابروتش حقك لها كوميرشال فاليو ممتاز ممكن تكون برودكت. القانون في الدول متعدده يتيح لك انك تسوي احتكار لمده 20 سنه زي بامريكا 20 سنه. فكرتي ما حد يستخدمها الا بعد وتبيعها. حلو؟ وهذه انت قرر شوف فكرتك هل لها فاليو كتجاره ولا لا؟ ممتاز. في السعوديه عندنا اقول لك ما ادري عاد ليبيا ما اعرف لكن didn't care about the commercial value. ما شاء الله. لا هو هناك يقول لك سووا باتنت هناك encourage people to do patent even if ان الفكره ما لها commercial value. هنا يقول لك لا تضيع فلوسك لانها تكلف يعني مبالغ يبغى لها محامي يبغى لها شغل ممكن تكلف الى $20,000 انه باتنت. بالمقابل هل ال $20,000 تطلعها ولا ما تطلعها؟ هي بزنس في النهايه. السعوديه ما يشوفونها بزنس ولا هي بزنس. حلو بس نشوف فكرتك. وايضا الباتنت يا شباب اللي يبغى باتنت مو شيء مستحيل شويه فكره لازم تكون فيها نوفيلتي وتقدر تاخذ باتنت مو شيء مستحيل. يعني احنا نحس انه بعض اختراع شيء واو لا دوبل اذا كان عندك جود ريسيرش. يور سوليوشن قبل ما تسوقها تروح وتسوي عليها براءة اختراع. براءة اختراع ايش فكرتها؟
تعطيك حق الاحتكار لمده 20 سنه في امريكا. 20 سنه ما حد يستخدمها غيرك الا بعد ذلك. فانت هنا اذا كان هو برودكت تقدر تبيعه تلزم الناس، لكنه لو كان سويت ببليكيشن في بيبر اي واحد يروح يسوي له امبلمنتيشن ويشغل، ما تقدر تلزم احد انه ما يستخدم. النوفلتي اللي هو يكون جديد، انه الفكره تكون نوبل يعني فيها نوبلتي. ادور لها عرض تكون فكره نوبل، روح للقاموس وترجم نوبل. وغالبا البراءة اختراع يقول لك يعطونا اذا كان عندك مثلا بوينت اوف نوبلتيز 3-4 بوينت اوف نوبلتيز يعطونك اياها، بس تاخذ وقت يعني انا افريج من 18 الى 24 شهر بعد الابلكيشن. 18 ممكن تسوي في شيء اسمه بروفيجنال ابلكيشن يعطيك سنه انك تقدم الفاينل ابلكيشن او اليوتيليتي ابلكيشن. if you are interested ممكن تستفيد تجرب من التجربه، لانه خصوصا هنا بالحقيقه تغطي تكاليف براءة الاختراع. اوكي ايضا انت من النقطه في الببليكيشن لا تحاول انك تسوي ببليكيشن في اماكن تعبانه، ممكن تضرك، ممكن تنشب لك البيبر اللي سويته في مكان معين تنشب لك طول حياتك. ما انت ممكن ما تحطها في السي في بس العالم تبحث تقول شوف هذا مسوي ببليكيشن في مكان معين. بعض الايام يقول لك اذا كان الكونفرنس الناس تقول لك يا راح تمشي ما في مشكله، لكن جورنالز دونت دو ات. كونفرنس تعبان لا تقرب، لانه في كونفرنس يسوون ببليكيشن بدون ريفيو، فانت ما ودك تضر سمعتك انك تروح لمكان تعبان، الناس تروح اللي يدفعون فلوس ويسوون ببليكيشن هذه مضره لسمعتك. ايضا في نقطه بسوي الحين اكسبيرمنت ممتاز براكتس للموضوع، بسوي هايبوثيسيس ممتاز ونسوي يعني. انا اقول انا شفت الاوبزرفيشن انه الناس تقول الببليكيشن صعب، حلو ولا لا؟ انا هايبوثيسيس حقتي انه سهل ممتاز. انا بسوي بروف قد ما يكون احصائيا صحيح بس انه يعطي نوع من الصحه او انديكيشن انه حلنا صحيح. كم واحد ما سوى ببليكيشن؟ ما سوى ببليكيشن. اوكي 1 2 بس بعدكم عشان انه في احصاء. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. كم واحد اوكي كم واحد ما حاول؟ اوكي كم واحد حاول؟ خلينا عشان نسهل. اللي حاول اوكي 1 2 ممتاز. يعني 2 من 17 حاولوا ممتاز. 2 من 17 حاولوا. فانت اوكي اعطيكم تجربتي الشخصيه. حاولت 4 مرات، حاولت اكثر من 4 مرات، حاولت 6 مرات و4 ببلش ممتاز. 4 ببلش. اللي الشباب اللي حاولوا كم مره حاولت الموليات؟ كم عندك بيبر ببلش؟ كم مره حاولت؟ 5. اوكي حمدان كم حاولت مره؟ ما في ولا فيل ولا مره واحده، ما جاء ولا ريجكشن ممتاز. فالان الكونكلوجن حقتي انه الببليكيشن سهل، صح ولا لا؟ صح ما بس حاول. لا انت ما حاولت. انا طيب انا بعطيك يقول اوكي شوف طيب انا بقول مو دائما اللي فاز. انا عندي بيبر ممتاز، حاولت المره اللي حاولت فيها في كونفرنس اكسبتنس ريت حيكون في 5% من رفض. جتني ريفيو عدلتها. رحت الكونفرنس الاكسبتنس ريت 25% من رفض. رحت الكونفرنس الاكسبتنس ريت 13% وقف. محاولتين نفس عدلت، اخذ الريفيو وعدت في تطوير تمام. بس انه بالنهايه انا اول مره جاني ريجكشن جتني حاله نفسيه خلاص يعني استغرب فكرت في الانتحار. نفس اكزاكتلي انا اسم بتيري موجود حتى ما شغلي كله الرايتنج حقي ما في تعديل، يعني تعديل انا عدلت الرايتنج وكذا ممتاز. بالنهايه او شيء يعني صراحه احمد الله انه رجعت حمدا كثيرا. ليش؟ السبب الاول تعلمت شيء كبير. المشكله كانت في جود ساينس ما في جود برزنتيشن، ما في رسمات كله دش كلام
قاعد اتكلم كانه اللي قدامي كاني اسولف على نفسي، ولا اكلم على واحد يشتغل معي في بروجكت، كل شيء مفترض انه يعرفه يصير. فاشياء كثيره. في المره الثانيه جلست مع ديري فقال المشكله في البرزنتيشن، انت ما الناس هذه، انا مشكلتي بعد ثانيه اني صح. لا صح بس اوكي مو كل شيء. طيب لا طيب اوكي احنا نمشي في الساينتفك صح ولا لا؟ الساينتفك لازم بروف. انا جبت لك بروف انه الببليكيشن سهل، انت بتقول لي انه الببليكيشن سهل بس مع تيري ولا مع اكس ولا واي؟ لا ما تقدر. انا اقول لك الحين حاول. انا اقول اوكي ابو ياد يطرح نقطه السمستر بروجكت. اوكي حتى السمستر بروجكت يا شباب حاول تراي. انت تسوي ترسلها ترى ما في رياض تدفع، ترسل ان قبلت فوت، ما قبلت ما تروح، ما انت خسران شيء. اي شغل سمستر بروجكت روح ارسل وحاول تجيك ريفيو وعدل عليه، لا تفوت شيء صح ولا لا؟ ولا تحس انه لا تحس ان الشغله يعني صح انه كونفرنس جورنال وتبع ايوه تبع. بالنسبه للكونفرنس او عفوا على حسب نسوي ما ندور على سما ابو ياس. ايه كان مشكله في البرزنتيشن، ما غيرت فكره ولا غيرت شيء. يعني غيرت ايش؟ كان زودت رسمات، كان فيه رسمتين حطيت اثنين رسمات حلو. حاولت ابسط وقاعد اشرح كاني اشرح، كنت اول اشرح كاني اشرح اكسبيرت. انا قاعد اشرح كاني اشرح الطالب اول سنه في كمبيوتر ساينس او في افريج في كمبيوتر ساينس. يعني حاول انه اي كلمه تجي لا تستخدم ووردز صعبه، حاول تبسط الامور تمشي سموث الامور، مع انه كستايل نفس ستايل الرايتنج ما تغير شيء كبير. بس اني حاولت اني اكون اشرح. ايضا نقطه ثانيه انك لازم تعرف الكونفرنس والبيبل في الكونفرنس ايش الباك جراوند حقهم. في شيء اسمه في الرايتنج اسمه سكيما. السكيما انت والريدر ايش الباك جراوند حقهم، الباك جراوند المشترك. فانت لازم تبدا تعرف ايش السكيما. الريدر حقك ممتاز اكسبرت ما تكتب له زي واحد عادي تكتب بابليك مثلا. تكتب البابليك لازم توضح كل النقاط، ما تستخدم كلمات صعبه في الكمبيوتر ساينس، توضح كل شيء. انا فور اكزامبل قاعد استخدم كلمات مثلا في البايو كريبتوغرافي والكي بايندنج وما ادري ايش، وانا جالس مسوي سبمشن كونفرنس سكيورتي ما عندهم باك جراوند بالبرايفسي انهانسمنت. فرجعت وعدلت المستيك هذا ووضحت بالتمام ايش معنى برايفسي انهانسمنت بايومتريك بالتفاصيل ورسمات مره كاني اشرح لواحد ما عنده خلفيه عن الموضوع، والحمد لله نجحت. يعني حتى الاختصارات نحتاج في السنه هو ايه على حسب وين. مثلا في كونفرنسات مثلا تروح الفيجن ممتاز، كونفرنس في الكمبيوتر فيجن ما تروح البيسكس مره، البيسكس تشرح لهم اللايت ولا مثلا كونتراست ولا وات ايفر. اذا شرحت لهم هنا يقولون هذا ما يفهم. انت تعرف ايش الريدرز ايش الاكسبكتيشن حقهم ومش معاهم، لا تصير فوقهم ولا تصير تحتهم، خليك مع الريدرز. عشان كذا مهم انك تعرف الكونفرنس مو بس تسوي سبمشن على باخذ وياك ابغى شو اسمه هذا هذا بسوي اونلاين. اوكي نختم يمكن يشوفون اسئله هذا بس عشان نقارن بين الكونفرنسز والجورنالز كل انواعها ناخذ اونلاين شويه. طيب شوف في موضوعين مهمين. حلو
موقعين هم اوكي. مثلا الناس اللي تعرف اوكي اللي ناخذ فيه نبغى فيه ناخذ اكزامبل في سكيورتي. اوكي سكيورتي. هنا في السكولر تعرفون سكولر كلكم صح؟ هنا ماتريكس. ماتريكس طلع لك الجورنالز والكونفرنسز او الفينيو تجمعهم كلهم. اللي هو الفينيوز اللي فهنا في different sciences تعرفون نيتشر الجورنال هذا أفضل جورنال في العالم. فهنا شوف جنبها H5 index خلال 5 سنوات الأخيرة 349 بيبر عندها على الأقل 349 سنة. شفت يعني هنا very good journal يعني عندهم 340 بيبر كل بيبر عندها 300 سنة. ممتاز 309 فهنا يعطيك انديكيشن انه الكونفرنس او الجورنال قوي جدا. 500 نفس الشيء 50 صار بين هو لا اجزاء ميديان الا الابيض ميديان الابيض متوسط مو الابيض لا مو الابيض. طبعا هنا لسه هذه كمبيوتر ساينس بينهم اول 50 ماده كمبيوتر ساينس له علاقه بالكمبيوتر ساينس. اول واحده تظهر في علاقه بالكمبيوتر ساينس الاي كونفرنس اون كمبيوتر فيجن اند باترن. هذه اسمها CBR. CBR the biggest conference in the computer science. بعده في المشين ليرنينج والكمبيوتر انتليجنس في اكثر من في بعدها تقريبا اسمها تيكاري الجود جورنال وفي يعني بعدها يعني. طب نشوف السكيورتي مثلا ايش اكتب السكيورتي ممتاز يعطيك ايش السكيورتي. اول واحده ليس في موقع ثاني الشباب اللي يبغى يمشي موجود اللي يمشي ما بيستطيع يطول عليكم واللي انا باقي يقول اوبشن عشان ما نتكلم ولا صح اوكي ده معليش انا ممكن اتكلم خلاص شباب انا اللي لا ما عندي شيء ما شاء الله لا تحتاج الشباب يبغى اكسبيرينس ما شايف يعني احنا كل شيء هذا شايف بس الموضوع هذا اللي الشخص اللي يدرس فيه بعد ما خلص البويات حتى عنده فتره بسيطه. ابو احمد الحين بيعطينا فقرته بعدين فقره بسيطه. طيب بعدين بعدها اللي يبغى يكمل ولا عنده اسئله في البرزنتيشن او اللي يبغى يشوف الماتريكس والاشياء هذه بنتكلم الان من اكسبيرينس نتكلم عن اورال والبروبوزل ايش اللي صار. طيب السلام عليكم باختصار ايش تبغى تتكلم عن الاورال؟ لا ما عليك عشان كذا ناخذ راحه نتكلم عنه. جاب الصوت لا ما عليك. طيب يا شباب بس الاورال زي ما قال خيري منهم تاخذ 10 بيبر وتسوي عليها برزنتيشن. الفكره ما هي انك تاخذ 10 بيبر، الفكره كيف توصل لل 10 بيبر، كيف تكتب الريبورت حقك وتستفيد من الريبورت من الاورال اكزام في البروبوزل.
في خاص فيها في جزئيه الريليتد ورك سيكشن او الريليتد ريفيو. انا ايش كنت اسوي؟ يعني الفيلد كان جديد علي بالنسبه للبايومتريكس، ما عمري درست بايومتريكس ولا مره ثانيه. ف اول شيء كنت اسويه اني ابدا مثلا بويكيبيديا. ويكيبيديا كنت اقرا في ويكيبيديا، مثلا اقرا مثلا بايومتريك تمبريتشر بروتكشن، مصطلح ما اعرف ما ادري وش هو اصلا، فاقرا في ويكيبيديا. لكن صراحه كنت اتجنب سكرول داون، لانه البيبرز المنشور في سكرول داون هذا يتكلم عن اساس انك فاهم خلاص الموضوع ده يعني ماشي معانا. انا بالنسبه لي جدا الناس اللي تتكلم في ويكيبيديا تتكلم مثلا في الجنرال بلوجز في الفورums يتكلموا بمصطلحات عامه. كنت انا اهم شيء اني اخذ المصطلحات الهامه اسجلها في ورقه خارجيه، كنت اسجل بعض الاحيان كوبي بيست في الديفينيشن في الوورد زي ما تقول اشكل لي لايبرري خاصه. بعد كده خلصنا من ويكيبيديا ومن صرت انتقل اسكرول داون، ادور من ويكيبيديا ومن الجنرال، صرت اطلع الترمينولوجي واحطها في الوورد. بعد كده خلاص انا عرفت التكنيكس اللي يستخدمونها في التمبريتشر بروتكشن مثلا في شغل يعني. حلو؟ اوكي. في سكرول داون صرت خلاص انا ابحث بالتكنيك. التكنيك اللي مستخدم مثلا في التمبريتشر بروتكشن صرت ابحث فيه. يطلع لك اكثر من بيبر. صرت ادور سيرفي بيبر، ريفيو بيبر عشان اقرا فيها، لانه هذه تعطيك لانه انت ما تقدر تسوي سيرفي من سيرفي. تاخذ السيرفي بيبر تقراها سريع وتشوف انت ايش التكنيكس. اوكي دحين تدخل ساينتفك اكثر، تبدا تقرا اكثر. لما تلقى البيبر اللي مثلا انت انترستد فيها من اول صراحه زي ما قالوا كنت اقرا البيبر كامل من اول سطر لاخر سطر. تايم كونسيوم وتضيع وقتك ولا تستفيد. افضل شيء او افضل طريقه وصلتها تناسبني انا not the only way واحده تناسبني. كنت اخذ كنت اخذ اسم البيبر احطه في سكولر دوكيمنت، ما اقرا البيبر نفسه، اقرا البيبر اللي سووا لها سايتيشن. يعني مثلا بيبر اكس وصار فيها مثلا 10 سايتيشن، اقوم اقرا في ال10 سايتيشنز هذول ايش كتبوا على البيبر هذا، لانه البيبر اللي سووا سايتيشنز يعطيك ملخص الفكره. البيبر هذا يعطيك الفكره مباشره، اقوم اخذها. اذا والله عجبني الكلام هذا حطيته على جنب البيبر، ما عجبني خلاص البيبر هذه طنش. لا بس ليش الريفيو في يعطيك نبذه بسيطه. ايوه بس انه هذا البيبر اقل شيء في السايتيشنز يعطيك فكره البيبر، يقول لك هذول البيبر استخدموا التكنيك الفلاني 1 2 3 4 5 وصلوا الريزلت كذا، اعطاك اياها في 3 اسطر. هذا انت اللي تبغاه. خلصت الان البيبر والله هذه ممتازه. ما صرت ارجع اقرا البيبر نفسها، صرت ابحث في البيبر كي وورد. اقول هم مثلا البيبر هذا استخدموا انكريبشن هاشز سوي لها سايت اندكس، كل واحده مثلا في وورد دوكيمنت. مثلا كل البيبرز اللي استخدمت الهاش هذه هي مخصوصه. البيبر اللي استخدمت ممكن البيبر تدخل في اكثر من كاتيجوري، سيمتريك انكريبشن، سيمتريك انكريبشن، هاشنج، نون لينير ديستورشن زي مثلا عندك البايومتريكس في الفينجر برينت. خلاص كل بيبر عرفت ان البيبر الحين ما تقراها كامله، اقرا الجزئيه هذه. انا خلاص عرفت البيبر، لانه البيبر قبل ما اقراها انا قريت ايش؟ الريفيو عليها، الناس اللي سووا لها سايتيشن ايش كتبوا عنها. خلصت ارجع اقرا ابحث في البيبر هذه ما اقرا البيبر كامله، ابحث سيرش، اسوي الاندكسنج للبيبر. بس لما البي دي اف تسوي باك اكتب هاشنج، يقول لك السكشن في البيبر هذه فين استخدمت الهاشنج تكنيك. اوكي والله استخدموا الهاشنج تكنيك، ما يهمني كيف استخدموه، يهمني بس استخدموه ولا لا. حطيتها هنا في البيبرز استخدمت الهاشنج، بيبر استخدموا انكريبشن حطيتها في وورد دوكيمنت جديده سميتها البيبرز اللي تستخدم الانكريبشن. خلصت
دحين عرفت اقل شيء عندي 6 7 بيبر استخدمت هاشم، 6 7 بيبر استخدمت انكربشن. خلصت الحين ارجع اشوف البيبر هذه اللي استخدموا هاشم، فين استخدموا الهاشم؟ يعني مثلا في جزئيه معينه في الالجوريثم ولا في البروبوز وورك حقهم استخدموا فيه الهاشم، بس برضه لازم تعرف ليش استخدموا الهاشم. ليش ما استخدموا مثلا انكربشن؟ من خلال قراءتك حتعرف انه حتبان معك انه ما حتجي معك من اول مره. عشان كذا انا انصح قبل ما تبدا تروح سكرول جوجل اي موضوع جديد روح على ويكي ولا روح على مثلا على جنرال بلوت. اذا ما عندك ولا مثلا موضوع جديد عليك، مثلا انت الحين شغال في الفيس ريكوجنيشن بس في فكره جديده في الفيس ريكوجنيشن ما عمرك سمعت فيه، لا تقرا عنها في سكرول جوجل اول شيء. خذ باك جراوند بسيطه بس من الويكيبيديا، الويكيبيديا ما تسوي سايتيشنز عندنا في ولا حتى في الدسكشن مع الدكتور ما تقول والله اخذتها من ويكيبيديا المعلومه، بس هذا لك انت شخصيا. فهمت؟ عرفت؟ ويكيبيديا ترى ممتاز الاكسبلانيشنز حقتها. بعض الاحيان المواقع العامه العاديه تكتب اكسبلانيشنز ولا اذا حصلت اكسبلانيشنز حطه على جنب، حطه في وورد كذا حطه على جنب كذا. انا احتاج الجزئيه هذه استفدت منها، يعني انا اقول لك الى 40% في الريليتد ورك سيكشن حطيتها هنا اللي هو الريليتد تصير تطور بالذات فكره الاندكس، لانه تقرا بيبر صعب انك تقرا بيبر، الناس ما تعرف كيف ما تعرف كيف تقرا التكنيكس ما فاهم. اهم شيء انك تقرا اذا البيبر حسيت انها كويسه شوف الناس ايش كاتبينها اللي يسووا له سايكيشن. بعض الناس اللي مثلا ما يكتب انه يقول لك والله this techniques has been done by those guys حط لك الرقم، انت ما تستفيد منه شيء، خلاص ارمي البيبر هذه كلها. لكن تحس الناس يقول لك والله this technique has been used by this people ويعطيك مثلا والله بعض 2 باراجراف يقول لك هذا ستيت اوف ارت. صراحه كان في مساعده بالنسبه لي. لا انا اقول لك في لا شوف في مساعده وفي بيبر قال لي طيب في بيبر هذه التكنيك لانه في تكنيك هي موجوده ثابته معانا، في تكنيك ثابته خلاص اللي مثلا ما بكون انا بما امثله دقيقه لكن في تكنيكس مستخدمه خلاص هي معروفه. التكنيك هذا في ناس سووا له ايش؟ تطوير تحسين. كان في مشاكل في الفيرست فيرجن الناس قالوا لك اوكي لا هنطور هنا في الجزئيه هذه نطور في الجزئيه هذه. خذ البيبر الاساسيه والتكنيك الاساسي هذا عندك بالنسبه لي كان تقريبا 3 او 4 تكنيكس. عندي 4 بيبر يجي لي 6 فعليا ما وصلت 10 فضلت 16 بيبر. من بعض الحين تحتاج تقول اوكي انا احتاج اشوف الديفينيشنز اصلا في ستاندرايزيشن كيف عرفوه. هذا البيبر رقم 5 في ناس انتقدوا الستاندرايزيشن بيبر 6 في ناس سووا امبلمنتيشن للتكنيك هذا دحين اقل شيء عندك 2 بيبرز. بعض الحين ما تحتاج اي فكره الفكره اللي خلصت منها انه خلصت فكره انك اقرا بيبر كامله. لما صرت اخترت البيبر النهائيه الريليتد ورك سيكشن حقه ما صرت اقرا لانه قاعد يقول لك احنا سوينا هنا وهذول سووا ما يهمني هم يهمني ايش سووا. لما قسمت انه والله البروبوز ورك حقهم نستخدم والله جزئيه الهاشم مثلا والانكربشن صرت اقرا الهاشم او والله نستخدم الهاشم في الفكره الفلانيه والفلانيه. بعدين اشوف ليش استخدمها. بالنسبه للشيء المشترك ما بين البروبوزل والاورال اكزام اختيارك للبيبر الاورال اكزام اختيارك للموضوع في البروبوزل لازم تكون مترابطه. لازم تربطها بالنسبه للاورال واند اب باي انه something this is my future work والله هذا اللي حاشتغل هذا يكون عليه شيء. وفي في البروبوزل انه لازم يكون عندك والله انا عندي 3 contributions 4 contributions ليش حتنتقل. هذا اول سؤال حيجيك في الكوميتمنت واي ليش انت تحتاج تسوي لي هذا اول contribution. second contribution ليش تبغاه؟ ليش تبغى second contribution؟ first contribution ما هو كفايه لك لازم تعطيني ريزن انه والله first contribution ما هو كفايه
مثلا الاكيرسي ليميتد، انا احتاج اسوي امبروفمنت للاكيرسي. بس اذا كان الفيرست كونتريبيوشن داخل خلاص خلص، السكند كونتريبيوشن حاجه جديده بلشت فيها حلو ليش ماركس. اوكي؟ عاده انه هذا يصير بينك وبين الادفايزر حقك انه في ليش تبغى تسوي الثلاث كونتريبيوشن بالذات في البروبوزل. بعدين نرجع طيب الان الموضوع طويل، لكن عشان الاخوان اللي يتابعونا في نقاط مهمه بدنا نركز عليها لان موضوعنا غالبا يخص البي اتش دي والاورال بنطبق الموضوع فيه، لكن بدنا نبلغ الاخوان اللي يشاهدونا اونلاين استخدم التولز المتاحه لك في الجامعه. لا تفكر يا اخي عندك تولز كثيره، من ضمنها السوفت وير. واحد من الشباب فتره يسال يقول ابغى البرنامج الفلاني يعني كان يسال عن فوتوشوب ولا يبغى ادبي ولا ادبي كذا كذا. فهذا هو موجود فيرتشوال، تدخل اونلاين فيرتشوال موجود في ابلكيشن ماتلاب، ما حد يعطيك ماتلاب اللايسنس حقك، تدخل على الماتلاب عن طريق اللي هو اس كلاس. كذلك في سيرفرات لينكس ممكن تستفيد منها مرتبطه بالدومين حق الجامعه، تقدر تستخدم اللوجن حق الجامعه نفسها عشان تدخل على السيرفرات فيها كل السوفت وير اللي تحتاجها واللايبريز انستول، فاستفيد منها. ايضا حتى ويب سايت متاح اللي هي السكلاود. هذا الريسيرش، اي واحد عنده ريسيرش اعلم ان ادفايزرك له اكونت وهم يعطونك المساحه الكامله اللي تسوي ايش؟ فيرتشوال اب. نفترض انه يكون تبغى 50 ماشين، هم يعطون احد يعطيك 50 ماشين، لكن 50 فيرتشوال ماشين بسيط. الاخ حمدان طلب سوبر كمبيوتر، اعطوه سوبر فيرتشوال ماشين كم خياليه، يعني يمكن لو يعني سيرفر عادي بيكلف الاف. هذا كله فيرتشوال ماشين. السوفت وير لاحظ هذه كلها فري تستفيدوا منها، والان ما شاء الله الاوفيس اصبح ايضا فري، هذا شيء مشجع جدا. الاخ عندنا كان يبغى يتكلم عن التول هذه اللي خاصه بالانترشن ريفيو والتاكس مهمه، لكن ان شاء الله نوعدكم بالاشياء التكنيك نوعدكم فيها تريننج. كذلك الفاضل الاعتراف اللي وش تستفيد وش ممكن تفيد بدنا تعرفونه. الريفرنسنج الاخوان ايضا يتكلمون عنه في اللي هو التريننج. ماتلاب ان شاء الله حمدان بيوعدنا يعطينا سيشن عن ماتلاب كيف استفاد منه في البحث. هذه نقطة وجاء عليها السؤال تقريبا على الحساب حق النادي اللي هو الاي ار بي ابروفل. هذا لما يكون عندك تيست عن يوزابيلتي وفي هيومن سبجكت بتحتاج الابروفل هذا عشان تسوي فورمال تيست تطلع منه داتا. اذا سويت فورمال تيست طلعت منه داتا مو زي لما تاخذ داتا حق الناس، تاخذ داتا وتواثق منها. ولما تسوي فورمال ما حد يقدر يعترض على الداتا حقك، لان فورمال فعلا في ناس يكونوا موجودين في اوبزرفيشن في يعني ما هي مساله يعني شخصيه ولا مايكليز الى اخره. في بيبرز كثير ببلش على ايش؟ مايكليز صح؟ لكن هذا فورمال هذا ممكن تستخدمه في اللي تحتاج. لازم تاخذ تيست هذا موجود اونلاين، وايضا تعبي الفورم حق الاي ار بي ابلكيشن والكونسنت فورم هذا حق الموافقه الاجريمنت. في فورمات ممكن تحتاجها على حسب نوع التست اللي بتسويه. ايضا لازم توفر اللي هو الريسيرش حقك، لازم توفر البروتوكول ايش راح تسوي بالضبط، وكل يعني اللي هو الدوكيومنت. ايضا الفاكولتي هو اللي راح تسوي السبمنت مو بنت، ولكن نفس الفاكولتي لازم يختبر الاي ار بي تيست. فالمساله غير بسيطه. في ناس يعني قبل فتره تفاجأ في البروبوزل انه لازم يسويه ومخطط انه يتخرج في الصيف. انا ممكن تكون السابع عليه ما كان عنده يعني وعي بسبب انه اذا في هيومن سبجكت يسوي تيست خاصه فولنربل زي الديسابيلتي الى اخره يحتاج عنه. فكيف المايك على حسب لما الريفيو عاده هو له ديدلاين تسوي سبمنت على الديدلاين
بعدين يمر على البورد الى اخره، فما اعتقد، لكن بدون مرمى يطلع لك اللي هو يس او نو او يعني تشينج على حسب. طيب وش استفدنا من الميتنج هذا؟ يساعدنا نسمع شوي اللي هو اهم شيء فيه الان اللي هو لجنه استشاره بحثيه اكاديميه الى اخره. تكون مجموعه من الطلاب اللي عندهم ريكوجنايز ريسيرش انهم يساعدون الشباب اللي يحس انه كونفيوز، يحس انه مو متاكد من معاه، ما وده يقدم على الدكتور يقول له شيء ولا الى اخره ولا يقدم شيء، ما وده يعني ممكن يحاول يسوي برزنتيشن وهذا الى اخره، ويجيب له ناس يعني بقوه الدكاتره. يعني الاخوان شباب نحن اسمائهم قريبا، اي شيء يخص الابحاث ممكن تتكلم معاهم، خاصه الابحاث يعني الرولز هي ديبارتمنت، لكن اشياء يعني ما ودك تتكلم او احيانا كيف توصلها للدكتور حقك، كيف تتاكد انه انت قاعد ماشي صح، ممكن يسووا لك يعني دعم بشكل تطوعي، فجزاه الله خير. راح يكون ان شاء الله عندنا فيوتشر ورك شوب وريسيرش، عفوا ريسيرش ورك شوب سيشنز ايضا وتريننج. كذلك ان شاء الله راح نسوي سكجول مثل هذا الميتنج. نعرف هالمره طولنا، لكن المره الجايه ان شاء الله راح نكون ايش؟ نوضح لهم انه في يوتيوب نسوي الدوره اللي سويتوها حقت لينكس، ممكن في احد نعم في ايضا دوره لينكس جزاه الله خير، يعني نتكلم عن كثير من اوامر الشارعه ايضا يمكن تستفيدون منها، موجوده ايضا في المكان حق النادي. جزاكم الله خير. لعلنا بس عشان نختم اللقاء ودنا ابو حسين بوسنادي يستخدم كلمته يختم عشان نسوي دوري. طبعا اول شيء نشكركم على حضوركم يعني كان مهم لنجاح الورك شوب. ثاني شكر طبعا يتوجه للشباب اللي شاركوا في الورك شوب وقدموا الاكسبيرينس اللي واجهوها في سواء في البي اتش دي او الماستر. طبعا ايضا شكر للاخوان في النادي السعودي المجاني والشباب، وشكر خاص لابو اياد وعبد العزيز عبد الله على جهدهم وحرصهم على انهم يفيدون الشباب من خلال السيمينار هذا. شكر الاخ عادل على حضوره. لا العشاء ما اقدر اقول. طبعا هذه شهادات بسيطه بس للاخوان اللي شاركونا. حمدان تفضل. هذه شهادة بسيطة الأخ حمدان على مجهوده. الشيباني عمر يتفضل. عمر تعالين عشان عند الباك جراوند. دقيقة البروجيكتور بس انا مكتوب صراحة كاميرا عبد الله عبد العزيز بهدل. يلا انت صف قلبه بعد يستاهل ابو عبد العزيز. يستاهل. يعطيك العافيه. فهد السلمي. معلش هذا بسيطه رياض. يستاهل. عبد الله سعيد المريح. يستاهل والله يعني يستاهل والله يستاهل اكثر.
عندهم شيء يعني. اسماعيل مع كريم خالد طبعا اللي مش موجودين ان شاء الله راح نوصل لهم. طبعا احمد الحارثي فارس كاتب ايضا يعطيه العافيه. من بعد كان فراس تاروتي ايضا ايهاب اشعري هذا ما كان اليوم صار عنده ضغط جامعة كنا نتكلم عن الفيديو. في النهايه نقول لكم الف يعطيكم العافيه مشكورين. جماعة النادي لهم تكريم ثاني. يعطيكم العافية يا شباب ما قصرتوا والله. والحقيقة اللي وراء حياتي الضمون اكل وهذا مصلحة راسي مصلحة